Go ahead. اوكي. امبار اذا معلت زي 14 نوفمبر حدا ناي حزن معلتي بإرترا انتاي ترخيبون تدعلنا ابزا معلت زي ايوم عم يصوم دمسي كي يغبروا ابا بارلما إرترا كيد مسئل ببزح دمسي بايتو إرترا مس إثيوبيا أدينا تحشرنا إلو تسمام عيلون بعالمن خالنا أدنا ديروم زي قبر ومعالتين يرس لذي اتز تدالوي قرب بعرب سلازي نبرة صحفي أبتانا عرب انتا أشوف بيلا حسرات بيلا بإنجليز كدقموه هذه اليوم 11 من نوفمبر هي يوم حداد بالنسبة للشعب الإريتري، فتسمى في الذاكرة الإريترية الحداد الوطني. إذن في مثل هذا اليوم 14 من نوفمبر عام 1962 شهد المقر التاريخي الكائن وسط مدينة أسمرة، من منا ما يعرف هذا المبنى، حدثا مفصليا في تاريخ الشعب الإريتري. هذا المبنى طبعا كان يسمى كان في العهد الإيطالي مقر للحزب الفاشي الإيطالي أو المقر الرئيسي للحزب الفاشي الإيطالي، ويقع على شارع وكلنا نعرفه لكن للجيل الجديد يقع على شارع واسع تصطف حوله أشجار النخيل، وهو أيضا هذا الشارع بدوره تم تعميده أكثر من مرة في إريتريا وفي حقب مختلفة. في فترة الحكم الإيطالي بالتحديد في عهد أول حاكم مدني إيطالي اللي هو فرديناندو مارتيني، أطلق عليه على هذا الشارع كورسو فيتوريو أمانويلي نسبة لملك إيطاليا، ثم تحول اسمه في أحد هذا في أحد الفاشية بعد أن أجا موسوليني، تحول اسمه إلى فيالي موسوليني أي إلى شارع موسوليني. ثم تحول اسمه بعد ما جاءوا البريطانيون قالوا لا هذا لا يصح انه نحن ازلنا موسوليني ونتمشى على شارع يسمى باسمه، فبالتالي لازم ان يتغير هذا الاسم. وبعد مجيء الاداره الايطاليه اذا البريطانيه اذا تحول اسمه الى كورسو ايطاليا. اما في احدى الاستعمار الاثيوبي الفادح كان يعرف باسم شارع الإمبراطور هيلا سلاسي، وبعد بعد عودة إريتريا إلى أهلها وإلى أصحابها أي بعد تحرير إريتريا تحول اسمه إلى شارع الحرية. إذن المقر الكائن في هذا الشارع في عام 1962 حدثت جريمة، وبالنسبة لإريتريا كانت يوم أسود. لقد تم احتلال إريتريا من قبل إثيوبيا بعد فرض الاتحاد الفيدرالي القسري بين دولتين، وهو الاتحاد الذي تم دون إرادة الشعب الإريتري بتواطئ واضح من القوى الدولية. وجاء ذلك رغم المبعوث الأممي أنزي موتينزو كان قد عد الدستور الإريتري، لذلك دخل حيز التنفيذ هذا الدستور في عام 1952 بموجب قرار الجمعية العامة للأمم المتحدة 1390 في ديسمبر عام 1950. مع تصاعد الانتهاكات الإثيوبية والتجاوزات ضد الكيان الإريتري، أبلغ القنصل البريطاني في أسمرة حكومته في لندن تدهور الأوضاع في إريتريا. كما عبر عن هذا الوضع آنذاك رئيس البرلمان الإريتري الشيخ علي راد آي، حين قال: لقد تم ربط الضبع مع العنزة، النتيجة هي واضحة. إذا ربطت
العنزة أو الحمل الوديع مع الذئب المفترس، فالنتيجة لا تتوقع نتيجة أكثر مما رأيتهم. هذا كان مقولة الشهيرة للشيخ علي رادهاي. في ذلك اليوم الأسود من تاريخ إريتريا، استدعى الرئيس التنفيذي الإريتري السيد أسفهاول ميكائيل يوم 14 من نوفمبر عام 1962 في وكان في سباق محموم مع الزمن قبل انعقاد المؤتمر التأسيسي لمنظمة الوحدة الأفريقية، التي كان مزمع عقده في أديس أبابا. وقد كان الهدف من الاجتماع إلغاء الاتحاد الفيدرالي وتحويل إريتريا إلى الإقليم الرابع عشر الإثيوبي، قبل بقيت حرمانها من صفتها من صفتها الدولة ذات كيان مستقل في اتحاد مع إثيوبيا في نظام فيدرالي التي أقرته الأمم المتحدة. في اليوم الذي سبق هذا الاتحاد، والأخ برهان أكثر يتذكر هذه المسألة كثيرا، في اليوم الذي سبق يوم الاتحاد ساد جو غامض امتزج فيه الهدوء بالترقب القلق، بينما نفذت القوات الإثيوبية عرضا عسكريا في شوارع أسمرة رافع شعار يختصر برمته امبيالسو إيتاغروسو، أي رصاصة لكل من يرفض. هذا كان قبل يوم الرابع عشر، يوم الثالث عشر كان. وعندما استدعوا النواب إلى اجتماع، ظن العديد منهم بسذاجة أو بحسن نية إنهم دعوا إلى الجلسة لمناقشة الميزانية، كانوا يفتكروا إنهم دعوا إلى مناقشة الميزانية، بينما كان أولئك الأكثر اطلاعا يدركون تماما ما ينتظرهم. فبالتالي حاولوا بعضهم التهرب من حضور الجلسة، فأدعى عدد منهم إجازة، وآخرين أدخلوا أنفسهم إلى المستشفى مدعين أو متظاهرين المرض. وهذه كانت محاولة لحرمان الرئيس التنفيذي السيد أسفها من تحقيق النساب القانوني لعقد الجلسة. غير أن الشرطة اقتادتهم من منازلهم ومستشفياتهم واحتجزتهم طوال الليل لمنعهم من مغادرة أسمرة. وفي صباح ذلك اليوم الرابع عشر من ديسمبر 62 وقف السيد أسفهاول ميكائيل دون أي مقدمات وقرأ بيانا قصيرا أعلن فيه ما يلي: إن الاتحاد الفيدرالي قد فرض على الإريتريين كوسيلة للتفريق والانقسام، لذلك نقر من هذا اليوم إن الاتحاد من هذا اليوم بالإجماع من هذا اليوم إن الاتحاد الفيدرالي بكل ما يحمله من دلالات ومعاني قد ألقي نهائيا، وسنعيش من الآن فساعدا في اتحاد كامل مع وطننا الأم إثيوبيا. ساد القاعة هدوء وصمت، لحظات من الذهول قبل أن تنطلق تصفيقات محدودة من دون إجراء تصويت. فهنا طبعا أن احنا بنقول أنه صوتوا البرلمان، ما حصل تصويت، من دون إجراء تصويت رسمي على القرار، لأنه لم يرقب الإمبراطور هيلا سلاسي ولا رئيس السلطة التنفيذية السيد أسفهاول ميكائيل لم يريدوا المخاطرة والمغامرة في عملية التصويت الغير مضمونة العواقب،
أستاذ أو قرماي، غير مضمونة النتائج المرجوة. أستاذ قرماي، هاي معلش والله، لأنه أنت عارف الضيوف جايين من بدر، من قبل نص ساعة، وعندنا برنامج. الموضوع مهم جدا يعني ويعني نقطع يعني. يا ريت، لأنه ما ظريف أن احنا نوقفهم على أساس نقدم شيء آخر. يعني ممكن احنا في النص نقدر نقدم أنا أرى استراحة. غير شو اسمه، لأنه هذا شيء كان مهم، حتى هم ممكن حيتناولوه في كلامهم. ولكن إذا رأى الغرفة والإدارة إذا كان رأت إنه يوقف، ممكن نوقفه، ما فيش مشكلة. أوكي، إذا نواصل. معلش يا اخ، في نظر خليه يكمل وترجم الكلام اللي قلته يا حبيبي، قاعد يستجل يا امين يا حبيبي. معلش، ده تاريخ اريتريا، ولازم الشباب زي ما قلنا يعرفوه. في نص نص لو خليناه هيكون مشكله. في نظري يواصل وترجم الكلام ده، ناخذ 10 دقائق ولا 10 من الضيوف يعني، أو كمان ونواصل في ممكن كلام. شكرا. نستأذن ما فيش الضيوف، مش مشكلة، ما فيش مشكلة. مشكلة. من ممكن جهتنا ما في نستأذن مشكلة والله، كلام مهم ممكن وكلام نستأذن جميل. الضيوف. من جهتنا ما مشكلة، ما مشكلة، ما واصل. في أي إشكالية، كلام حقيقة. احنا مستمتعين حقيقة. التوقيت ممكن جابه، لأنه اليوم موافقة التاريخ ل 14 نوفمبر. ما في أي مشكلة من جهتنا. ممتاز. ياخذ طالما الوقت. الضيوف ما عندهم مانع، وأنا كنت من اللي يتحسسوا مثلا أوكي وهم ضيوف، فتقدر تكمل الأستاذ. أوكي، وفين كنت أنا؟ ويذكر العقيد داوود ولد قرقيش الذي كان حينذاك ضابطا في الجيش الإثيوبي المتمركز في إريتريا، وأيضا كان حاكما لإريتريا في عهد الدرج أعتقد، أن قوات إثيوبية مدججة بالسلاح كانت قد انتشرت حول مبنى البرلمان في اليوم في اليوم الرابع عشر، هو لبث الرعب ومنع لبث الرعب في نفوس النواب، ومنع أي محاولة للمعارضة لهذا القرار. أما الصحافة الغربية التي كانت قد غطت باهتمام كبير هذا التي كانت تغطي باهتمام كبير عملية الأشياء اللي كانت تعتجل في في الأمم المتحدة في ولم تغطي ذلك اليوم إلا بعدد قليل من الأشياء. وفي تقرير زوسيلا بعث القنصل الأمريكي في أديس أبابا إلى واشنطن وصفا ما جرى بقوله إن التصويت بالتصفيق كان مسرحية هديلة بالكاد أن تخفي غياب الدعم حتى من جانب أعضاء الجمعية الإريترية الذين اختارتهم الحكومة. ومنذ ذلك اليوم أطلق على هذا اليوم اسم يوم الحداد الوطني في الذاكرة الجمعية الإريترية، إذا مثلت بداية فقدان السيادة الوطنية وبداية عهد من القهر والنضال والطويل من أجل إعادتها. تمسك الإريتريين الأحرار الرافدون الذين كانوا يمشوا إلى الأمم المتحدة بعد ذلك، الرافدون للوحدة، بالأمل الأخير لإنقاذ ما يمكن إنقاذه، معتمدين على التعهد الرسمي الذي قطعه المبعوث الدولي أندي ماتينزو، الذي حاول وفي تقرير الأمم المتحدة الذي حاول مستشار الإمبراطور سبنسر ورئيس وزراء إثيوبيا أكليلو هابتولدي عبثا شطبه، وقد نص ذلك الدمان بوضوح على أن الاتحاد الفيدرالي بين إريتريا وإثيوبيا لا يمكن إلغائه إلا بعد الرجوع إلى الأمم المتحدة التي أنشأت الاتحاد الفيدرالي وحدها، فهي وحدها من تملك سلطة إلقائه. هذه هي مسألة مهمة جدا حتى في اليوم الذي قاعد نواجه فيه. إلقاؤه كان يجب أن يتم من الأمم المتحدة إذا كان حيلقاه، لأن هي صاحبة الحق لإلقائه، لكن لم يتم الرجوع إليها. هذه كلها هي يعني أشياء قاموا بها الإثيوبيين، وحتى اليوم لا يخجلوا أن قاعدين يتكلموا كثيرا. لكن رغم هذا النسى السريع أقدمت إثيوبيا على إلغاء الاتحاد من جانب
واحد، وهو تصرف لا تملكه لا تملك له أي شرعية قانونية. اكتفي بهذا القدر. ما تبقى هو يعني ليس كثير بسلب التاريخ. فنواصل في اليوم في ايش اسمه. ممكن ترجمته بالتقرينيا ممكن ناخذها بعد ما ضيوفنا يعني نودع ضيوفنا تقريبا. اوكي. اذا اليوم يعني ضيوفنا هم الاستاذ حسن عيسى والاستاذ سيد عبد الرحمن. والورقه او الموضوع الذي حيتحدثون عنه هو دور العصر في المعضله في معضله البحر الاحمر. هو يعني موضوع مهم وكبير. فنايلومي أدايشنا أتو حسن عيسان أتو سيد عبد الرحمن أب معريت كيح بحري أب تحت الزبل أرستي سفح زبالة مجلسي كهبونايم تقول أقداسيو. سلزي أغايشنا كليك أتوم حدا دحري حدا مس نفسهم مسلاليونا ويون بزعبا ناتهم دحر بايتان تدا أمين حسكاي الليخة كتقرب لنا. طيب الأخوة الضيوف الأستاذ حسن عيسى والسيد حسن عبد الرحمن، طبعا بعد أن التعريف بأنفسكم أو ما نسميها البطاقة الشخصية هي ضرورية، ممكن ندخل في الموضوع مباشرة. وإذا كان الأستاذ سوري قرماي تستزارب كيف تقرنيا يتقلصون يا كنقلصينا دحري لنا كنقلصينا اوكي كنقلصينا تي صحف بعرب سلز نبرن بتقرنيا غروب ستاين نعون داري اخو يستاي كبلو سلز تاين دمجيو ابتي كالاي تاشنو نابو كن ابتي ناب تقرنيا استاذ قرماي أي. لو ترجمته بالتقرينيا بالمختصر المختصر يكون افضل. يا اخي ما اعتقد. خلاص خير ان شاء الله نواصل. اسكدي احاول. طيب اوكي مباركه ستي بعرب كنبلو صنحنا ازلوم معلتي ازي كذكر زلو معلتي اب تاريخ ارترا دما حدا كم ناي حزن معلتي زفلت معلتي 10 حدا نوفمبر 1940 1960 كلتن اب حدا ابتي ببرلمان اثيوبيا لو زفلت اب تفعل وانات وانت بتفعل سموز تلوت ابي هنسا كلها انا فلتو حدا أبي قبل تفسم اللو بوتا يزوج معلت زلمة بسلم معلتي إرترا تباهيلو يذكرن باركس إذا سازي بزح جزية سمونا تلاوت أزمة هنسايو كموين أب حدا بزح جزية سمونا تلاوت أزمة من بدي ويعبي قدنا ناي إرترا يزركب تنساتي أب جزية إليان وانا بصحبة ناي فاشيستي سلفي نيرو بحريو جن أبتي نسوز ركبلو كبابي تون ويت قدنا تون قال خلت سلسة جزية شموس تلوت أيو أب جزية تي سبيلاو مراحي إنا إيطاليا أب إرتراز نبري أب جزية فرديناندو مارتيني كورسو فيتوريو أمانيولي تبعي سوى عنيرو سقى باسم تنوغوسيو دحريو فاشيستي موسوليني مسمس أدما باسم بيالي موسوليني سوى عنيرو دحريون إنجليزاويان مسمسو بز اسم سوى عدا سايبولومن باسم موسوليني أب إرترا كهلو أبتي سئيرو مزمسو كريو وصل زي دليو
كورسو إيطاليا تباهي تسوي دحريو عبد زي هاي السلاسي بقدنا قدموا هاي السلاسي نيرو دحري إيرترا نابوانا تاتا ناب إيرتراويان مستمر سدما بقدرنا نحل النتي مباركس إيرترا أبتحتي قصصر إثيوبيا زأتوت وي قبطا زقاتمي دحري إتي حسدنا إتي زنبري فيدرال سرعات بحبرات منغستات زتواهبه كم هون بأنظمتين زي زندفو وان زي صدقه بشحن شعات ميتن سسان كلتن نتوساني شحن شعات في 309 بناي شحن شعات ميتن 50 نزي تختيلو نزي تحسات زي مستتحسي إيرترا أبز شجر زي كده وي أبتو قبض أزود دخل التقنيات قسيلونا مع بلز مسين مس قس بقس معلت بمعلتي تحستن قستن أنها تفسمي أبز خده اللون أبتو أنتي قنصل ناي إنجليز نبرة أب إيرترا التقنياتنا كفو يخيد كم زلون منقصتو أب لندن أفليتو نزخناتات زي أملكيتهم ون نايت أوانتي توم قدامي ناي بايتو أبون برزنبرو الشيخ موسى علي شيخ علي راد آي انتاي يبلو انت دعا زبئن إلن بحنساب أسيركم مو تصبيو تصبيو سيسي فلوتيو إلهم الرقاقي صوم نيرهم بار زي سليم معالتزي ويزناي حزن معالتزي إلنا نسوعه بعسرت 4 نوفمبر 1960 كلتن أجمعمرو كم زي مسلمين نايتو وانتي نا إيرترا مراحي وي تشيف إكزيكتيف الكاز سوعة نبراس فهول ده ميكائيل ني أخيبا يسوعوا قال كابتن أخيبنياتات ويكم أبالات بايتو بصبغ بسنايد اللي يتم بوهنتن إذا أخي بازيل نخدو زلنا ما إيرترا باجت مصداق يوزبل نيروم أتوم بقربا زفلتو زنبرو جن ويقريبهم زفلتو ونتو قداي جن انتاي سبيهم كم زلو سلا زفلتو نفسهم كابتا معلتتيا كاب أخي باخ بلولو فتينهم من السخاء قليهم بحمام مخنيات قليهم بمدشا مخنيات تقولوا فتينهم أبتا أخي بان خير كوبو جن زقبروا زنبرو زفلتو سلا زنبرو كوبياوين كاب كجزء من كاب هوسبيتالين أب حدا بوتا حيزهم أبتا معلتتيا كم زركبو غيرهم متناتهم فتنة كروم نخلا ويكا تحقاوي قصرينا بارلما نمخلا يونيرو جن كعوتو أي كالو كم زيلهم بعرب تنوبهوتي تي جبائي مستخفته بزي قال مقدم أتواس فهول دميكائيل بدد يلوم هذا حدث أواجيهم أوجيهم نسخ أن تعملهم تي قبل علينا قبل الإيرتراويان زت زورده زي قنوعن زي قبؤن فدريشن زبهل نعنا نمبقالن بتاتن إلو زتقبل سلازخونه كابزا على تزيئة بملآت دمسي نزي مسؤول تحستون ملكتاتون فدريشن زبهل الجسنايو علنا إلهم بدحريون حسير جزية أبتي الدراش مالت تاسفينو سنبادي وانتراعيو قال قرب تاقعيد دحر مقبار كم زيلو فسيمو مالتيو إذا زخونا له مخنيات كا فسيمهم دمسيك حتو أيدليهم مخنياتو هاي لسلاسي يكون أبدو وانتي وين أسفهول دميكائيل أبناي ريسك ويكا أبناي دمس حدا داخل أطوي دولين تي دمس انت دا أتواهبو كمس زخل وسيد تزي تدلي وسيد كخون سلا زخل نتدمسي كمزي إلهم الجسمه وي أتريفمه نوزعي جن انتايلو بالله هاي لسلاسي بتي أب لأخاتنا راباويان غازيتانياتات أب أديس أبابا زنبرا بايتو إيرترا حدا ناي معراب غازيتان
ናይ ለንደን ጋዜጣ ዝሃቦ ህዝቢ ባይቶ ኤርትራ ብምሉእ ድምፂ ንፌደሬሽን ደው ኣቢልዎ ወይ ንፌደሬሽን ውዱቕ ገይሩ ፍጹም ምስ ኣዲኡ ኢትዮጵያ ሓቢሩ ዝብል ልክዕ ከምታ ሃይለ ስላሴ ዝደልያ ዝነበረ ገይሩ ኣመሓላሊፍዎ። ስለዚ እቲ ኩነታት ነዚ ይመስል። ብድሕሪኡ እውን እቲ ዝተረኣየ ምንቅስቃሳት ነይሩ። ዝተረኣየ ምንቅስቃሳት ካብ ሕቡራት መንግስታት ዝተዋህበ ውሕስነት ስለ ዘሎ ነቲ ውሕስነት ምርኩስ ብምግባር ገለ ኣባላት ናይ ባይቶ ብዝተፈላለየ ምክንያታት ናብ ሕቡራት መንግስታት ወይ ጠቅላላ ባይቶ ክበፅሑ ፈቲኖም ግን ኣይ ዝኾነ ውፅኢት ኣይውፅአን። ምክንያቱ እቲ ዝነበረ ስምምዕ ከዓ ወይ እቲ ዝነበረ ከዓ ኣንዚሞቶን ዘውን ገዲፍዎ ዝኸደ እቲ ፌደሬሽን ብዝኾነ ይኹን እንተደኣ ክልወጥ ወይ ውዱቕ ክኸውን ኮይኑ ብዘይ ናብ ሕቡራት መንግስታት ቅድሚ ምምላሱ ክፈፂሙ ክኸውን ኣይክእልን። ምክንያቱ ሕቡራት መንግስታት እዩ እቲ ነዚ ፌደሬሽን እዚ ዘንቀለ ንሱ ከዓ እዩ እንተ ክቕይሮ እንተ ውዱቕ ክገብሮ ዘለዎ ካልእ ብዘይኩ ዝኾነ ይኹን ኣካል የለን ዝብል ውሕስነት ነይሩ። እዚ ውሕስነት እዚ ግን ኢትዮጵያውያን ጥሒሶም ገይሮም ክትሕስቦም ከለዉ ግን ካብ ነዊሕ ግዜ ትሒዞም ገለገለ ናይ ሕቡራት መንግስታትን ዓበይቲ መንግስታትን ብዛዕባ እቲ ፌደሬሽን ብዙሕ ከም ዘይግድሶም ይገልፅሎም ስለ ዝነበሩ ድልየቶም ክገብሩ ይኽእሉ እዮም ዝብል እውን ምልክታት ተዋህቦም ስለ ዝተዋህቦም እዮም ከምኡ ገይሮም። ስለዚ እቲ ኩነታት ብሕፅር ዝበለ ከምዚ ይመስል። ብድሕሪኡ ናይ ህዝብና ብየዋህ መንገድን ብክስታይ እውን ገና ነዚ ውሕስነት እዚ ከም ደሎ ገይሩ ስጋብ እቲ ሰውራብ ዝኸደሉ ዝነበረ እውን ገለገለ ንእሽተይ ዛንታታት ኣሎ። ብዓረቢ ናይበልክዎም ትግርኛዊ ናይበልክዎም ኣብቲ መወዳእታ ግን እተን ዛንታ ምስ ውግዕ ዓዲ ገብሩን ዓዲ ተኽላይን ተተሓሒዘን ሓደ ገባርና ዝበሎ ስጋብ ክንደይ ህዝብና እውን ብከምኡ ይርድኦ ከም ዝነበረ ክንርኢ ክንፍትን ኢና። ስለዚ ብሕፅር ዝበለ ይኮነን ኩላታ ዝበልክዋ እያ ተርጉማ ያቐን የለ ወዲየ ኣለኹ እምበኣር ኣሚኖ ከምቲ እንተደኣ ናይ ዞም ክልተ ኣጋይሽና ድሕረ ባይታ ኣሎ ኮይኑ ወይ ከዓ ድሕረ ባይትኦም ባዕሎም ገሊፆም ኮይኑ ከምቲ ዝተገልፀ ኣብቲ ቀጥታ ዛዕባ ናይ ዝሎም ምሸት ክንኣቱ هي بغضت نساتهم دحين يغربوا زدالنا اللي تفضل. اوكي. اذا يا استاذ حسن طبعا ابدا بالاكبر عمرا اذا واعتقد استاذ حسن هو اظن اكبر عمرا فممكن تبدا لنا بالسيره الذاتيه سلازي بتزعابي عدمه كم تباهلنا نجمره وي كم تلمدنا بعيني حسن بعد ما زمرح كويس لسترأني بو نيشتي دحر بايتو يهبو كم وين كسلو عبد الرحمن دحر بايتو يهبو بقد تابتو قداي كناتو تفضلوا. لست بالأكبر عمرا حقيقة، يعني ممكن هذه عوامل اختلاف المناطق باعتبار أنه سيد عبد الرحمن موجود في أوروبا وممكن شوية باينة عليه الراحة، وإلا أنا أصغر منه عمرا يعني من ناحية العمر، وأترك له المجال باعتبار أنه هو الأكبر مني عمرا حقيقة. نبمع مرحبا. فعلا حسن عيسى سامعني يا أخوانا؟ بس الكاميرا ما صورة الكاميرا اوكي الصورة ما قاعد نشوف. اوكي مرحبا. حسين عيسى في النهاية أخوي الصغير، وإن كنت أبدو أصغر منه سنا في كل الأحوال. اسمي عبد الرحمن أحمد محمود من مواليد أنكاليا. عشت ونشأت في ما بين جيبوتي وفي جيبوتي أولا، وبعد ذلك لاحقا إلى اليمن حيث أكملت الدراسة الثانوية هناك. بعدها بعد عام من استقلال إريتريا عدت إلى أرض الوطن، حيث عملت مدرسا لسنوات في مدينة عصب.
وكانت لي أول مشاركة سياسية في عام 1999 أثناء في أول مؤتمر تأسيسي للتنظيم الديمقراطي لعفر البحر الأحمر، حيث كنت عضوا للجنة التنفيذية فيها، كما كنت ممثلا لهذا التنظيم في التحالف الوطني الإريتري ما بين عام 2003 إلى عام 2005 تقريبا 6 يعني. وبعدها لسبب ما لا يسعني يعني ذكره هنا انتقلت إلى اليمن. وفي أثناء وجودنا في اليمن أنا وحسين وبعض الزملاء الرفاق أسسنا الحركة الديمقراطية العفرية الإريترية، وذلك في عام 2014 في 15 من مارس. وبعد يعني بعد اندماج هذا التنظيم، والتنظيم الآخر كان يدعى اسمه دولة عفر إريتريا في المنفى، كان يعني اسمه على هذا الموال. في وحدة اندماجية حيث نتج منها تنظيم المؤتمر الوطني العفري الإريتري، وذلك في عام 2018 في السويد في مدينة أوبسالا. أترك المجال للأخ حسين وشكرا. اوكي طيب نترجم هذه. ممكن حتساعدني في الاسامي في الاخير. انا سمي سيد عبد الرحمن اب دنكاليا توليدي تابعو اب تمهرتي اب يمن تماهيري دحر ناصرነት نኤርትራ تمليسه اب ኤርትራ اب عسب كم ممهر اገልጊለ ድሕሪኡ ኣብ ፖለቲካዊ ምንቅስቃሰይ ጀሚረ ማለት እዩ። ዴሞክራሲያዊ ምንቅስቃሰይ ጀመርኩሉ ድማ ኣብ ዴሞክራሲያዊ ውድብ ቀይሕ ባሕሪ እዩ ነይሩ። ኣብ 2003 ስጋብ 2006 እውን ከም ወኪል ዴሞክራሲያዊ ውድብ ቀይሕ ባሕሪ ኮይነ ኣብቲ ናይ ኤርትራ ባይቶ ወይ ምሕዝነት ኣገልጊለ ነይረ። ድሕሪኡ ግን ንክዝክሮ ዘይደሊ ምክንያት ንየመን ተመሊሰ ኣብ 2014 ድማ ኣብቲ ምስራት ናይ ዴሞክራሲያዊ ምንቅስቃስ ዓፈር ነይረ። بدحريو بعد ذلك هل كنت عضو في دولة العفر في المنفى؟ لا، قلت انه الحركه الديمقراطيه العفريه الاريتريه ودوله العفر في المنفى عمل وحده اندماجيه في عام 2018. ايوه السويد. ايوه بدحر زي ኣብ 2014 ዴሞክራሲያዊ ምንቅስቃስ ዓፈር ምስ ሃገር ዓፈር ኣብ ስደት ምስ ዝብል ውድብ ኣብ 2018 ኣብ ስዊድን ኣብ ሳላ ዝተገብረ ውህደት ሓደ ኣብቲ ውድብ ነይረ። ሓደ ውድብ እውን ኮይኑ ክፍያቱ ካብዚ ቀፂሉ كيف حتكمل انت ولا يعني كل مره حتتناوب؟ لو ممكن اذا ما عرف الاخ حسين نفسه كيف انا حبدا، انا حكمل احسن كده. مرحبا. بعد تعريف قبل الخوض في التفاصيل وفي دور العفر في المعادله البحر الاحمر، كتبت بعض الأفكار التي قد تكون مدخلا لنا في المناقشة في هذه الأمسية. وهذا طبعا بعد الشكر هذه منصة حوار لوعي مشترك والأخوة الحاضرون معنا في هذه الأمسية. وبعد ذلك انتقل قبل الحديث عن الدور العفري في معادلة البحر الأحمر. من المهم أن نتوقف عند هذا الإنسان العفري، نبدأ من تاريخه وكيف عاش ومع ماذا تفاعل، وماذا بالنسبة له ماذا
يكون البحر الأحمر بالنسبة له حقيقة العفر من أقدم الشعوب التي استوطنت هذه المنطقة الممتدة من جنوب شرق إريتريا المعروفة بدنكاليا إلى شمال جيبوتي، ويمتد من ذلك إلى خليج عدن، وجنوبا يتجه إلى مصب نهر أواش في سوربيا. إذا ارتبط العفر مع البحر الأحمر ارتباط الروح بالجسد، وهو بالنسبة لهم لم يكن مجرد ممر مائي، بل كان وما يزال جزءا أساسيا من كيانهم الثقافي والاقتصادي والتاريخي، وقد كان مصدر رزقهم ومجال تحركاتهم وجسر للتواصل بينهم وبين الشعوب الأخرى. تفاعل العفر والتفاعلات الخارجية عبر البحر الأحمر. منذ قرون كانت هذه المنطقة مركزا للتبادل التجاري والتأثير الحضاري، حيث تفاعل العفر عبر البحر الأحمر مع الهجرات والموجات التي أتت من الضفة الأخرى من البحر الأحمر. منهم من أتى لغرض الدعوة، منهم من جاء لغرض التجارة، ومنهم من جاء لغرض الاثنين معا، ومنهم أيضا من جاء لغرض الاستكشاف، حيث تفاعل العفر مع اليونانيين والبرتغاليين والعثمانيين. ومع مجيء ومع دخول القوى الاستعمارية الغربية دخلت المنطقة مرحلة جديدة من التدافع الدولي على النفوذ في المنطقة، سيما قبل افتتاح قناة السويس عام 1869. في هذا العام تحديدا وصلت شركة روبوتينو الإيطالية إلى شواطئ دنكاليا، حيث وقعوا عقد إيجار مع زعماء محليين من سلاطين أنكالا أصحاب الأرض الحقيقيين. وفي ذات الوقت في هذه المنطقة تزامن ذلك قبلها ب7 سنوات وصلت قوات الفرنسية إلى منطقة أوبخ، ما يسمى الآن في الوقت الحاضر جمهورية جيبوتي، واستوطنت هناك وعقدت أيضا عقد إيجار مع سكان المنطقة المحليين، تحديدا مع سلطنة رحايتا، حيث كانت المستعمرتان جنبا إلى جنب، أحدهما فرنسية والأخرى إيطالية. ولكن ذلك العقد التجاري تحول إلى احتلال رسمي في عام 1890 بإعلان مستعمرة إريتريا الإيطالية. بعد ذلك نأتي للموقع الجغرافي ودلالته. اوكي، نكمل هذه. اوكي. مباركة قدمي أبت زرزر مؤتاوي أبتي قدع عفر أبتي معريت قيح بحرين زبل بزعبا مننت ناي عفرن نايتي عفر حبرة سبن قلت نقرات كتكس يفتو نعفر قيح بحري راح حدي ماياوي متحلالفي وماياوي كبابي زي كونه كله مننتومن بهلومن منشي منبابرؤمن كمون مسكالوت زراخبلون زتحنافصلون يونيرو مبار عفر حفرتسب كابتي دبوب مبرق تحيزو نسمين سقاب جيبوتي نسمين سقاب جيبوتي كمون ندبوب قصون وشت إيرترا سقاب مايكعو أواش زي داوب بوتا إيو إذا بوتا زي كمتي أقدم أبيلو زغلصو قيح بحرين عاتاتهم مأكل منبابر أمن أتوتومن مراخبي أمن مستكبابي مزامدي أمن
እዩ ስለዚ ኣብ ዝርዝሩ ብዙሕ ከይኣተኹ ኣብቲ ቦታቲ ናብቲ ቦታ ምስ ዝመፁ ንዝተፈላለየ ምክንያታት ምስ ዝመፁ እንተ ኣብቲ ቦታቲ ንምንባር ወይ እውን ኣብቲ ቦታቲ ንምንጋድ ከምኡ ምስቲ ቦታቲ ብምንጋድ ወይ እውን ምስቲ ህዝብቲ ንምርኻብ ካልኦት እውን ብዛዕባ እቲ ቦታቲ መፅናዕቲ ንምግባርን ከምዚ ዝኣመሰለ ምስ ኣህዛብ ዘራኽቦም መጻእትን ከየትን ኣህዛብ ንሰውን ናብቲ ካልእ ናይቲ ከባቢኦም ቦታታት ከየትን መጻእትን ምንባሮም ዝዝከር ኮይኑ ኣብ ቅድሚ ናይ ካናል ስዌስ ምኽፋቱ ኣብ 1869 ሓንቲ ናይ ጣልያን ናይ ባሕሪ ንግድ ኣብ እትነጥፍ ካምፓኒ ሪባርቲኖ እትበሃል ውዕል ክራይ ምስቶም ናይቲ ከባቢ ደቀባት ምስ ቀቢላ ኣንካላ ውዕል ፈፂሞም ቅድሚኡ እውን ብ7 ዓመት ንዑ ተመሳሳሊ ውዕል ፈረንሳውያን ኣብ ጅቡቲ ፈፂሞም ነይሮም እቲ ዝተፈፀመ ውዕል እውን ምስ ናይ ረሓይጣ ሱልጣን ረሓይጣ ዝተፈራረመ እዩ ነይሩ ስለዚ ከምዚ ኢሎም ፈረንሳይን ኢጣልያን ናብቲ ቦታ ክፅግዑ ክኢሎም ብድሕሪዚ ኣብ 1889 እቲ ናይ ክራይ ውዕል ናብ መግዛእቲ ተለዊጡ ስለዚ ተኻራያይ ገዛኢ ናይቲ ቦታ ኮይኑ 89 ጣልያን እኮ 90 1990 على كل هي نأتي للموقع الجغرافي ودلالته الجيوسياسي والاستراتيجي. شكلت منطقة عفر حلقة وصل بين الدول الثلاثة في القرن الأفريقي إريتريا وإثيوبيا وجيبوتي. هذا الإقليم الممتد من جنوب شرق إريتريا إلى شمال جيبوتي واللي يمتد لخليج عدن وإلى نهر مصب أواش. هذا الموقع يضع العفر في قلب الخطوط الجيوسياسية الحيوية الذي يربط المنطقة بالشرق الأوسط والعالم، كما يطلون على الممر المائي الأكثر أهمية للتجارة الدولية، وكما يمتلكون عمقا بريا يصل إلى مصب نهر أواش. وبالتالي وجود العفر في هذه المنطقة في هذا الموقع الجغرافي الحساس يمنحهم دورا طبيعيا في أي ترتيبات تتعلق بالأمن والتعاون عبر البحر الأحمر. بعد ذلك نجي ثانيا للدور السياسي. الدور السياسي والإقليمي الممكن في ظل صراعات دول المنطقة حول البحر الأحمر يمكن أن تلعب العفر الأدوار التالية. أولا، قد تكون جسر تواصل إقليمي بحكم امتدادهم عبر الدول الثلاث أن يكونوا حلقة وصل إنساني وثقافي يسهم في تخفيف حدة التوتر الإقليمي وتعزيز التعاون المشترك. 2، قد يكون العفر عنصر توازن داخلي إذا ما تم تمكين العفر سياسيا واقتصاديا وتنمويا. 3، يمكن أن يكون عنصر استقرار الداخلي للدول الثلاث، مما ينعكس إيجابا على أمن منطقة البحر الأحمر. بعد ذلك ننتقل اللي هو التحديات والفرص. اوكي مس ودحري ازري إنا بعرف جغرافيكاوي أقامامتا نايت بوتان تداخلنا الجغرافيا أقامامتا ملكتاتون كونتاتون تدارينايو زي بوتازي سلسته
ዝተፈላለዩ ሃገራት ዘላግብን ዘራኽብን ቦታ ይንስተንካ ኤርትራ፣ ኢትዮጵያ፣ ጅቡቲ ከምኡ እውን በቲ ካልእ ሸነኹ ድማ ምስ ናይ ወሽመጥ ዓደን እዚ ዘራኽብ ኮይኑ ስለዚ ኣብዚ ኣገዳሲ ናይ ንግድ ቦታ እውን ስለ ዝርከብ እቲ ጂኦግራፊካዊ ኣቀማምጣ ወይ ጂኦፖለቲካዊ ኣቀማምጣ መሬቶም እምበኣር ዓፈር ብርግፅ ኣገዳሲ ይገብሮ። ኣገዳሲ ቦታ ከም ምህላዎም መጠን ድማ እቲ ዝግብኦም ግደን እቲ ዝግብኦም ተራን ክፃወቱ እንተደኣ ዕድል ተረኺቡ ናይዚ ቦታ ናይ ምርግጋእን ናይ ፀጥታኡ ናይ ፀጥታኡ ናይ ምርግጋእን ሰላሙ ናይ ምውሓስን ግደ ክህልዎም እዩ። ስለዚ ግዲኦም ዕዙዝ ይገብሮ እዚ ጂኦፖለቲካዊ ቦትኦም እዚ ብዓይኒ ፖለቲካ መራኽብን መላግቦን ናይቲ ከባቢኦም እዮም። ስለዚ ብኡ ደረጃ እውን ኣብቲ ናይቲ ቦታ ናይ ሰላም ከም ናይ ሰላም ባእታን ከም ናይ ፀጥታ ባእታን ናይ ቀይሕ ባሕሪ ግዲኦም ዕዙዝ እዩ። ብናይ ፖለቲካዊ ድዘምፃ ተርጉም ከያ ዲኻ ወላ? هو يزارب كيقول لي سمع افتح المايك استاذ سيد، افتح المايك. الفرص والتحديات. نبدأها بالتحديات. التحديات التي قد تواجه الدور العفري. هذا الدور الذي تحدثنا عنه آنفا لا يمكن أن يتحقق إلا بتجاوز العفر بعض التحديات الجوهرية، منها التهميش السياسي والاقتصادي مما يقلل من قدرة العفر من المشاركة السياسية الفاعلة في رسم السياسات الوطنية. 2. الصراعات الإقليمية القائمة التي تستغل البعد العرقي لهم لتحقيق مكاسب سياسية. 3. ترجمة 2 هي 2 الصراعات الإقليمية التي بين الدول الثلاث القائمة والقديمة التي تستغل البعد العرقي لهم لتحقيق مكاسب سياسية. 3. ترجمة التحركات السياسية للشعب العفري الساعي لنيل حقوقهم المشروعة على أنه محاولة لتأسيس كيان سياسي خاص بالعفر. وفي ذات الوقت تتباين مواقف هذه الدول من تلك التحركات بين الدعم المحدود بهدف السيطرة عليهم أو قمعه انطلاقا من مصالحها المرتبطة بالموانئ والمنافذ البحرية، وبين السعي تارة أخرى إلى استثمار ورقة العفر لتحقيق مكاسب تخدم أجندتها الإقليمية. 4. الفرص التي قد تستفيد منه العفر إذا ما اتجهت دول المنطقة نحو التحولات الديمقراطية وبناء دول مدنية التي تعبر عن إرادة الشعوب وتضمن المشاركة السياسية. قد يتحول الدور العفري إلى فاعل استراتيجي، قد يتحول الدور العفري إلى فاعل استراتيجي في الأمن البحري والتعاون الإقليمي. 2. قد يكون هو الدفع للتكامل الاقتصادي في المنطقة. 3. قد يكون عامل مهم ومساعد للتعايش العابر للحدود في منطقة قد أنهكتها الحروب والانقسامات. وخلاصة القول إن العفر في معادلة البحر الأحمر ليسوا طرفا هامشيا، بل هم عنصر محوري جغرافي وثقافي يسهم في تحقيق الأمن والاستقرار
إذا ما تم إشراكهم في المعادلات السياسية الإقليمية باعتبارهم منطقة تقاطع مصالح بين الدول الثلاث، والاعتراف بدورهم كشعب أصيل يمتلك امتدادا وتاريخا متجذرا في هذه المنطقة. وحين تعطى الشعوب دورها الطبيعي في صناعة قرارها وصياغة مصيرها، تصبح عامل استقرار لا مصدر قلق، وجسر للتواصل لا ساحة للتنازع. وفي الختام، تبقى هذه الأفكار دعوة مفتوحة للنقاش البناء سعيا نحو فهم للدور العفري في معادلة البحر الأحمر، وكيف يمكن لهذا الدور أن يتحول من مجرد أهمية جيوغرافية إلى مكسب استراتيجي تنموي يعود بالنفع على العفر وعلى المنطقة بأسرها. ولكم مني خالص الشكر والتقدير، وكما أشكر كل من يساهم في إسراء هذا الحوار وتوسيعه لما فيه مصلحة الجميع، وشكرا لكم. اوكي عدلاتن بدهوتاتن ينبال حجي قلز اتي بدهوتات كجمر بدهوتات مالت اتي حزب اتي ناي عفر حزبي زتواسنن زترسعن مخان حدا كابتي بدهوتات ايو كم اون موسانوم ابتي زوباوي كالسي اون اتيم تقالستين ابتي زوبا نيربحهم نخبلو قدي ناي فر ويون نعم أبتناتهم قدي كم زوعلو تراي مقبارهم اتي أبتي زكاية بوليتيكاوي نطفتات قبارن قدي زلون غيركا زي موسادهم انتاي دقا نتي ناتاتهم ربحات راح تكبرتي غيركا مقرابهم إذا كله تدماميرو إذا بدهوتات إذا نايت بوتاتي سجم كخوني مالك بتي دلوم بخمتي دل تزلع عدلات بتي زلوم استراتيجيكاوي تاريخاوي كمون نبار تقمطاي أقدموا نايز بوتازي كمخانم متن اتي كصاوتو زلوم كوهابوم زلو كهلوم زلو قدي كهلوم سلازي كل نايت بوتاتي ناي سلام رقاحي ناي مرقا رقاحي كخونو اي تخاعلن اتي اقداسي اتي مهماش كمتي بدرجة نايت جغرافيكاون تاريخاون بوليتيكاون قديهم سلوزخوني إذا قدزي دما أبناي سلامن أبناي مرقاءن أبناي تبوتا عبيتن بالسجنان كهلوهم زخيل قدزي مصواتو اتي أبتبوتا اتي كر زخيل زي مرقاءن ون بو درجة يسفنن يعززن أي. سلازي انت دعا عبز بوتازي كم تزد اللي عبيت مرقا سلام كهلو خوينو ابت النبور بتومن النبور قديومن زد صاوتولو صفحي وي درجة كهلو اللوهم سلازي الزينة بتاعت زي حيزي كم ون ابتي نقبرو زربن ببو وقناوين نكنسبحو إن عدمكو بوغني تيزلني أبزي يتغالل إذن راح إذا كان سمعتني بالتقرينية إذا كان في شيء كده ممكن يعني تركز عليها ممكن تقول لي لأنه الورقة هذه من المفروض كان أنه الواحد تسله قبل فبالتالي يستعد بنفس المستوى لأنه فيها مواضيع كثيرة ومواضيع عميقة
فيصعب ترجمتها يعني آنيا. ما قاعد افتح المايك، ما قاعد تستمع. لا بس لا بس إيه. فعلا أنا متفهم اللي يحصل. أوكي، وأفسح المجال انا حسين. اذا حنسحب للاستاذ حسن عيسى، حسين عيسى. حسين عيسى. بس نعم. قاعدين تذكروا دنكاليا، بس يا ريت لو تقولوا لنا انه بدا برا عسولة عدي بيروت. اوكي حتى افهمه طارويتا. اوكي، انا حقيقة انا اسمي حسين عيسى محمد، من مواليد يوم 15 شهر 9 1975 في مدينة عصب بدنكاليا في المدينة نفسها. أخ لي يعني 6 من الأخوان، واحدة منهم متوفية الكبرى، يعني 2 ذكور و4 من البنات. والآن حاليا متزوج وأب ل4 من الأبناء ذكور. بدأت كناشط في مرحلة مبكرة، يعني منذ مرحلة الدراسة، لأن باعتبار أنه درسنا في مدارس جبهة التحرير، يعني مدارس كانت تابعة لجبهة التحرير في منطقة اللجوء في اليمن. انتقلنا اليمن في السبعينات، في بداية السبعينات، يعني تقريبا في بعد 76 77 78 هكذا، في هذه التوقيتات ونحن أطفال ثم نقلنا إلى اليمن. بدأت دراستي في اليمن في مخيم الخوخة. في البداية كنا في الحديدة، بعدين انتقلنا إلى الخوخة، إلى المخيم، عن طريق مندوب الجبهة علي عثمان رفة، الله يرحمه، الناظر علي عثمان رفة. أنهيت تعليمي طبعا في اليمن المرحلة الثانوية. بعدها عدنا إلى عصر، الآن كان في 94 أنا أنهيت دراستي الثانوية. كنا نزور الوطن باعتبار أمي كانت متواجدة هناك، وأنا وإخوتي موجودين، يعني باعتبار أن الأب والأم كانوا منفصلين. كنا نعيش تحت رعاية جدتي ووالدي، والأم كانت موجودة في عصر، يعني كنا نزورها بين الحين والآخر. للاستقرار عدنا في 94 بعد الانتهاء من الثانوية. عملت أول عمل عملت به هو معلم مع وزارة الأوقاف، معلم المواد الدينية في المدارس الحكومية. كان عبارة عن تقدر تقول هزل، يعني مش مسألة جدية، لكن كنا ندرس في المدارس الحكومية الابتدائية. بعدها عملت في وزارة الثروة السمكية كمنسق مع الإخوة حسن خريف والجماعة، كان فريق موجودين من جماعة سوريا ومجموعة من المناضلين كذلك. بعدها عملت في المعهد الديني الإسلامي تحت إدارة المرحوم إبراهيم شيخ، الله يرحمه، 2 بعدها في 97 عدت لمواصلة دراستي الأكاديمية في اليمن نفسه، وتخرجت من الجامعة وحاصل على شهادة البكالوريوس في العلوم الإدارية والاقتصادية. وحاليا موجود في جيبوتي من عام 2005، مستقر في جيبوتي، وأعمل حاليا منسقا للعملية التعليمية للاجئين في جيبوتي، ممثلا لوزارة التربية الوطنية الجيبوتية، يعني متعاقد مع الوزارة ومنسق للعملية التعليمية للاجئين في مخيم الشمال الموجود، مخيم المركزي يسموه. وبالنسبة للنشاط السياسي،
نحن حقيقة منذ البداية كان عندنا اهتمام بكل ما يدور في إريتريا منذ ما وعينا يعني على الأرض وحسينا بالأمور، ومن خلال التواصل المباشر يعني مع قيادات الجبهة والزيارات التي كانت تتم إلى المخيم، باعتبار أنه مركز لاجئين أو مخيم لاجئين، كان تفاعلات يومية موجودة صنعت فينا هذا الشعور يعني والانتماء. ويعني أول خطوة يعني للانضمام إلى مشروع سياسي كنا نعمل يعني في الفترة الجامعية كمتعاونين مع تنظيم عفر البحر الأحمر في يعني تسيير الأمور الخارجية، يعني السياسة الخارجية، باعتبار عايشين في اليمن ومنطقة متفاعلة معنا. كنا نحاول الاتصال والتواصل في هذه الأمور، نخدمهم يعني في هذا الاتجاه. اوكي. أول تنظيم كنا أتوقف ولا؟ ايوه، عشان ما يطول. هاي شكرا، مرحبا. أنا اسمي حسين عيسى، بعصرت 5 تشعة 90 شعة 297 بعصرت توليدي شدشت أحوات نيرونك للتاودات حدث أبهم يلن عد كلنا خيديو 4 أوالد بعل حادرن أبو والعتنية أب يمن أب ناس دتنياتات بيت مرتي أب كوخا علي عثمان أب زنبر اللوجزيو وحوي على عثمان أصبي خبطهم ذكروا تقابلتي عنه بزعبا تمهرتي أب يمن جميرة كابو أب حديدة كابو ناب نيكوخا مسيه أب تنايس دتنياتات بيت مرتي أبو تات كسيلة كابو بشحن شعب بسبعان 4 بتسعان 4 تمرتي وديني إرترا تمليسة مالتي جم كأكم بس حي نابد دين مبصح بتفعل لي وانا يخيدني مسئن نيرة دحر مملاسي أب نا أوقاف بيت تمرتي كم ممهر كوين أقل بتيب حسن خليفة زي بستايزة بالزنبرة كم أون دحريو أبناي معهد بإبراهيم شيخ زكاية زنبرة وانكسيلة بدحريو أبتي ناي تمرتي ناي منست تمرتي أون كم ممهر كوين أقل بدحرزي أب نجيبوتي كيدا مالتي أب جيبوتي أبتي ناي سدتنياتات بيت تمرتي كم أو هادي تمرتي كوينة سريحة بدحرزي أتي بوليتيكا من قصاصي بزملكات انت داخلين بوليتيكات مسقاسي أبتي جينا كرد أني أبزي جمريا بناين سنتي جزية بزح جزية مس أبالات جبهة مرحنة الجبهة أبتي خبابي أي بزنبورو بزرخبو زنبوركو تي سمعيتين تي بوليتيكاوي نقحاتين وانو كبن دابلن بوليتيكاوي قدي نمسوات وين كابتوانتي جميرو زنبرنيو كمزيلو دحري ودب طيح بحري ممسراتو دمارتي ودب كم أبال كوينو مالت ما حاوي بتترجمها الكلام ده هذا نايلو تقدر تمليسها على حسب يونيفرسيتي ودي تقدر تحرك جبتي تمليسها هو بدحرزي وكاب عسب تمليسو ني يمن ناي العلواي تمرت ناي يونيفرسيتي تمرتي كالشيلو اب ناي ببيئة درجة خاء اب ناي محدار تمرقو مالتي سلازي وزي سجيرة يعني. أوكي شكرا. بعدها واصلنا مشوارنا يعني في عام 2015 كمحاولة عندما وصلت الأوضاع يعني تردت الأوضاع أوضاع التنظيم العفري عفر البحر الأحمر الديمقراطي عفر البحر الأحمر كحركة تصحيحية. حاولنا أن يكون هناك صوت من خارج إثيوبيا يكون يعني ينطق باسم دنكاليا. قمنا بتأسيس عضو مؤسس للحركة الديمقراطية العفرية الإريترية مع الإخوة سيد عبد الرحمن ومجموعة من الإخوة اللي كانوا متواجدين في اليمن وفي خارج اليمن كذلك. بعد سنة أو سنتين تقريبا في 2018 بعد 3 سنوات تقريبا بدأنا في 2017 العمل على وحدة اندماجية. كنت عضو اللجنة التحضيرية للمؤتمر
التوحيدي للوحدة الانتماجية بين حكومة عفر، تنظيم حكومة عفر في المنفى، عفر إريتريا في المنفى، والحركة الديمقراطية العفرية الإريترية، وتوفقنا إلى إنشاء تنظيم المؤتمر الوطني لعفر إريتريا، مع أنه حاليا لسنا أعضاء في هذا التنظيم، لكن نحن أعضاء مؤسسين له، وما زلنا يعني موجودين في الساحة ومتواصل. وبعدها كذلك بعد انضمامنا إلى المؤتمر الوطني كنت عضو المجلس الوطني ممثلا للمؤتمر الوطني لعفر إريتريا في دورتين تقريبا كنت موجود، وما زلنا موجودين في الساحة ونسعى إلى يعني ما لم نقطع أعمالنا، يعني حتى لو لم نكن منضويين تحت تنظيمات معينة، إلا أن اهتمامنا موجود وما زلنا نتفاعل مع الأوضاع الموجودة ولم نبتعد عن الساحة يعني. اوكي. شكرا. ኣብ 2015 እቲ ዝነበርናዮ ማለት ውድብ ዴሞክራሲያዊ ውድብ ቀይሕ ባሕሪ እቲ ኩነታት እናኸፍአ ምስ ከደ ናይ ምእራም ምንቅስቃስ እውን ጀሚርና ከምቲ ዝደለናዮ ክኸይድ ስለዘይከደ ብድሕሪኡ ዴሞክራሲያዊ ምንቅስቃስ ዓፈር መስሪትና ወይ ካብቶም መስረቱ ነይሮም ብፆተይ ብድሕሪዚ እቲ ኣብ መንጎ ሃገረ ዓፈር ኣብ ስደትን ኣብ መንጎ ዴሞክራሲያዊ ምንቅስቃስን ናይ ሓድነት መስርሕ ክካየድ ስለዝጀመረ ኣብዚ ናይ ሓድነት መስርሕ እዚ ከም ኣሰናዳኢት ሽማግሌ ኮይነ ኣገልጊለ ስለዚ ብድሕሪኡ ውድብ ሃገራዊ ጉባኤ ዓፈር ኤርትራ ዝብል ክልቲኣቶም ኣብ ትሕቲ እዚ ስም እዚ ተጠቃሊሎም ኣብዚ እዋን እዚ ኣነ ኣብኡ ኣባል ኣለኹ። ግን ካብቲ ኩሉ ዝግበር ምንቅስቃሳትን ፖለቲካዊ ምንቅስቃሳትን ዝረሓቅኩ ኣይኮንኩን። ኣብቲ ኩሉ ዝካየድ ይከታተል፣ ብዝተፈላለየ ኣገባባት ድማ ይዋሳእ። بالنسبة لموضوع الورقة بالعودة إلى دور العفر في معادلة البحر الأحمر، الأخ سيد يعني تطرق لأغلب النقاط. أنا سأتطرق إلى بعض النقاط الإضافية التي أضيف فيها. مثلا عندما في النبذة التاريخية، يعني عندما رغم انقسام العفر في ثلاث دول، خلال كافة الحقبات التاريخية التي مرت على العفر ظل العفر محافظين على وحدتهم الإثنية والثقافية. هذه نقطة مهمة يجب أن يعني نتطرق إليها. وهذا الانقسام في ثلاثة دول لم يكن اختياريا لشعب العفر كما للشعوب الأخرى التي تم تقسيمها من خلال القوى العظمى، يعني الدول الكبرى هذه التي تقاسمت المنطقة حسب مصالحها الخاصة. لم يكن اختياري، لم يكن رأي للعفر ولا لغير العفر في عملية التقسيم التي تمت، بل كان التقسيم يرجع إلى مصالح خاصة بالدول العظمى هذه التي قسمت التقسيم هذا. وما أحب أن أشير إليه، بعد تأسيس المستعمرة الإريترية إريتريا، كان مكون العفر من المكونات الأصلية والأساسية التي تشكل منها الشعب الإريتري. يعني بعد تشكيل المستعمرة، حتى لو لم يكن الضم هذا في يعني تشكيل مستعمرة إريتريا ونشوء مستعمرة إريتريا خيار من خيارات الشعب العفري أو المكونات الإريترية الأخرى، إلا أنه بعد نشوء المكون هذا لم يكن العفر معزولين عن هذا المكون، أو يعني لم يتفاعلوا مع بقية المكونات التي تشكل منها الشعب الإريتري، بل بالعكس كانوا من المكونات المؤثرة، أحد المكونات المؤثرة في كافة الحقبات التي مرت بها
إريتريا، يعني بدءا من فترة الحكم الفيدرالي، بعدها فترة الضم القسري، وكذلك بعدها في فترة حكومة الدرج، يعني فترة الكفاح المسلح بعد 62. في كل هذه الحقبات كان مكون العفري حاضرا، يعني وممثلا ب يعني مجموعات من الشعب العفري كانت تتعامل مع هذه التفاعلات السياسية والاجتماعية في كافة المراحل التي مرت بها. سأتوقف. اوكي. كابزي كسيل نمبر قد عفر ون ابتي كبابي وابتي معريت ناي قيح بحري بسفح سيد سلز قلصو ابتي زرزرتي كأتو يكون جن حدا أقد سنة تنكتفتو عفر أبتي خبابتي أب سلسة استفعل عليها هجرات استماع واليوم أب إيرتران جيبوتين إثيوبيان أبزي بمقال زهوين زخونه يكون قد يبلو من ناتاتهم مرجعون أيقونن انتاي دا توم استفعل عليو نايت كبابيتات تيغزاتين ربحهم كبلو أبلع ليهم زتخايدة من مقاليو كوينو جن يمقاقلون بر أب بحلاون كالي زمدناتاتهم من ጨርሾም ዝተፋላለዩ ኣይኮኑን ኩሉ ግዜ ዝተኣሳሰሩን ዝራኸቡን እዮም እቲ ባህላውን ስጋውን ምትእስሳሮም ኣይቋርፅዎን ዋላ እኳቶም ገዛእቲ ይመቃቅልዎም እምበር ከምቲ ዝዘከረክዎ ኣብቲ ምምቃሎም ግዜ የብሎምን ካብኡ ምርጫኦም እውን ኣይነበረን ግን عفر ناي إيرترا أنت دعوسيدنا أبتي كل زكاية زنبرة موائل كالسينا إيرترا كم عندي أكلات نتيني حزب إيرترا زقوم أحزاب كم قديهم كابو عارفهم أيفلتهم كل قديهم ترهم تتصاوتون زنبرون إيوم السخاء أبتي وان مجزاتي نايستفعل لي موائل مجزاتات كم أول أبتي ناي بقدي إيرترا مس إثيوبيا ناي مصنبارا كم اون كاتيلوين اتي زنبر كالسي ناي سورا إرترا بخلتيو انصار كلتيو من ستاس تخايده عند انصار درغن انصار اتي زنبر سرعات مسفناو سرعتنا حيل سلاسين ابزي عفر كابتي كالسي مع عري مستم كلهم كالوت احوات حزبين إرترا زقوم حزبي قدوم ترؤمن كتصاوتو زتساوتون كتصاوتو السن وبالتطرق إلى دور العفر، عندما نتطرق إلى دور العفر في معادلة البحر الأحمر، العفر يعتبر دورهم دورا محوريا، وأي محاولة لتهميش دورهم أو تغييب صوتهم أو إقصائهم من معادلة تقرير مصير المناطق التي يعيشون فيها أو سواحلهم، هذه الآن مثلا نظرا للحالة التي يعيشها ممكن العفر خاصة في إريتريا، قد يكون هناك يعني محاولة لتجاوزهم، لكن يعني باعتبار أنهم عنصر أساسي ومتواجدين في هذه المنطقة الاستراتيجية منذ الأزل، فهم عنصر صعب أن يتم تغييبه أو تجاوزه أو تجاهله، لأن أي تجاهل أو إقصاء من المعادلة سيخلق فراغ سياسي وإنساني، وفي حال وأي معادلة يتم تجاهل العفر فيها لا يمكن أن تستمر طويلا دون أن يهدد الاستقرار الإقليمي آجلا أم عاجلا. لماذا نقول هذا؟ لأنه الآن ممكن هناك عوامل كثيرة أثرت وتتداخل يعني في التأثير على مكون العفر في إريتريا، أدت إلى وصوله إلى هذا الضعف البائن الموجود الآن، منها عوامل ذاتية وعوامل خارجية، لكن مع هذا في أي حال هم مستمرين بالحفاظ على وجودهم في المنطقة التي وجدوا فيها منذ الأزل. بناء عليها أي محاولة لتجاوزهم لن تنجح،
هذا ما يعني نعتقده، وهذا ما نؤمن به نحن. وهناك العديد من العوامل المؤثرة بطريقة مباشرة وبطريقة غير مباشرة على العفر ودورهم في معادلة البحر الأحمر، وأغلب هذه العوامل تؤثر سلبا على الدور العفري وتعيقهم عن أداء دورهم المنوط بهم، وسأتطرق إلى هذه العوامل لاحقا ممكن بعد الترجمة. اوكي تركت لك المجال. قد عفر أبت معريت قيح بحري أقداسي مخنياتو كان دي تقمطون جبرتن أبزي كباب سلون بخل لا حجي تي أب إرترا نعوم مسجار وين نعوم نقول نجديفكا مخاد زر تكبارات قالوا إذا جن كفترو ذخيل نايزي مرجعن سلام بمخنيات بكرات قديهم بقللوا زجمت أي كخوني لك عيون زلهم دخمت أبز وانزي بعد بيتاون ودعون مخنياتات الوق وأنت خالي لاويهم انتهلو بكراتهم جن كفترو ذخيل سجم عبن حدقنيان كخون سلازخيل سلازي ناتاتهم ترى ناتاتهم قده عبتبوتا بوتو تواهبو قديهم تفليتو ناتاتهم ترى كتصاوتو مقبار تراحيو أواسعو ني سلامن مرقائن نايزي أقداسي جيوبوليتيكاو بوتا كخون زخيل نعوم سجير كاخ جبر كمس زخيل زخونة يكون صبغ وسيت زلوا نجر كركب إلكا أي جمتني. حقيقة الوضع الذي وصلنا إليه، يعني كان العفر أو كانت بقية المكونات الإريترية، باعتبار أن العفر من المكونات الإريترية التي لها امتدادات يعني مع خارجية الآن مثلا العفر في جيبوتي وإثيوبيا لدينا امتدادات عرقية يعني موجودين، لكن ما خلق يعني ما أوصل الوضع يعني لعفر إريتريا الآن الحلقة الأضعف في المنطقة، أصبحت عفر إريتريا يعني يشار إليها يعني بالحلقة الأضعف. ما وصل إليه العفر الآن يعني يتحمل أغلب العوامل يتحملها النظام الحاكم في إريتريا، متمثلا بنظام الجبهة الشعبية بقيادة الدكتاتور سياسي، والخطاب الوطني الضيق الذي لا يراعي الخصوصيات القومية لكافة المكونات الإريترية وسياسات النظام الإقصائية والتهميش، والتعامل في ظل بروز أي أزمة مع دول الجوار يتم التعامل مع العفر بنظرة أمنية، يعني ليس يعني يوضع تحت نظرة الأمن القومي على طول مباشرة، باعتبار عندهم امتدادات وعندهم تداخل مع دول الجوار. وهذا التعامل يعني وكذلك هم من الحقوق، يعني عدم الاستجابة لمطالبهم الحقوقية، الحقوق السياسية، الحقوق الاجتماعية والثقافية في ظل يعني الحكم الإريتري الموجود يعني يحكم في إريتريا. كل هذه الأمور أدت إلى ظهور ظواهر جديدة، يعني مثلا بعد النخب الآن تعاني من أزمة هوية، لأنه نحن الانتماء الوطني الآن نحن نتمسك يعني بخيط رفيع من الولاء الوطني والحفاظ على الذات الجمعية، يعني إما نحافظ على نفسنا على وجودنا، لأن هناك نكران حتى للوجود، هناك دعوة أن العفر هذا عنصر لم يكن موجود وليس له مكان في هذه المنطقة. هناك تغييب كامل عن التأثير في الساحة السياسية، يعني أن النخب تم إبعادها يعني عن قصد أو بغير قصد حتى تكون فاعلة في ساحة الدولة الإريترية. كل هذه الأمور أدت إلى ظهور أمور سلبية، أدت إلى نفور يعني مثلا بعض النخب حتى أنها
تنادي بأنه نحن لم نجد نفسنا في إطار هذه الدولة. يعني البعض يعني شذ يعني بسبب هذه السياسات الإقصائية، والأدهى والأمر أنه حتى من هم معنا في إطار المعارضة والدفاع عن الديمقراطية والحرية والعيش المشترك والشراكة، البعض منهم حتى نجد أنه لا يؤمن أن يكون هناك مثلا حكم ذاتي أو حكم الناس تتمتع بإدارة ذاتية لأقاليمها في أقاليمها، تتمتع بالشراكة في مواردها. هذه الأمور يعني حقيقة هي التي أدت لظهور لإضعاف دور العفر في المنطقة، ولظهور بعض النداءات الشاذة. وكذلك مثلا من العوامل الخارجية تعامل الدول الحدودية المحادية كذلك تتعامل مع العفر كورقة ضغط، يعني تلوح بها في أوقات عندما تكون تدعم السياسة الخاصة بالدولة الحدودية، أو هناك صراعات حدودية بين دولة مجاورة وبين إريتريا، تلوح بورقة العفر كورقة ضغط. وهذا يعني أدى إلى مثلا ضعف الموقف العفري. يعني حتى الآن نحن كعفر إريتريا لم نتمكن من تحويل قضيتنا إلى ملف دولي فاعل، حيث لا زالت قضية العفر قضية محلية ومحدودة التأثير الدولي رغم أهميتها الجيوسياسية الكبيرة في البحر الأحمر. والضعف وكذلك يعني من العوامل الذاتية التي يعني نفتقر إليها نحن كمكون العفر في إريتريا، نفتقر إلى مشروع قومي موحد حتى الآن، وهذا أحد التأثيرات للتجاذبات التي تحصل من الدول الإقليمية. ونحن ندرك تماما أن الصراعات الحدودية والصراعات حول صراعات النفوذ لا تخص دول معينة. هناك دول كبرى مثل الولايات المتحدة، الصين، دول الخليج، يعني هناك دول إقليمية كبرى داخلة في هذا الصراع، وصراع حول المنطقة التي تقطنها العفر. ندرك إدراك كامل، لكن إلى الآن لم نستطع أن نؤدي الدور الذي هو علينا ونكون ورقة يعني تحافظ على وجود هذا الشعب وتحافظ على مصالح هذا الشعب في هذه المنطقة، بسبب من ضعف المشروع القومي العفري. حتى الآن يعني محاولات التنظيم السياسي والثقافي مشتتة ويغلب عليها الطابع الفردي والمناطقي، كلنا يعني أغلب التنظيمات ما تمر به أغلب التنظيمات من وهن. نحن كذلك لسنا بشواذ في هذه النقطة، وأتوقف هنا. اوكي እዚ በፂሕና ዘለና ኩነታት ዓፈር ይኹኑ ካልኦት እንትኾኑ ምስ ስድረ ዶብ ዘለዎም ምስ ህዝብታቶም ዝምድና ኣለዎም። ዓፋር እውን ካብቶም ከምዚ ዓይነት ዝምድና ዘለዎም እዮም። እንተኾነ ግን ንሳቶም እዚ ዝምድናታት እዚ ክጥመት እንከሎ እቲ ዓፈር ናይ ኤርትራ እቲ ዝደኸመ ቀለቤት ብምክንያት እቲ ስርዓት ኣብ ልዕሊኡ ብዘካይዶ ናይ ብሄራት ፖለቲካዊን ካልኦትን ብዝምልከት ኣብቲ ዝደኸመ ደረጅኡ ኣብቲ ዝደኸመ ቀለቤት ኮይኑ ንረኽቦ። ምክንያቱ እቲ ስርዓት ንዓይኒ ከም ሓደ ኣገዳሲ ካብቶም ንህዝቢ ኤርትራ ዘቆሙ እሞ ኣብ ናይ ኣገዳሲ ቦታ እውን ዝርከቡ ነዚ ናይዚ ቦታ እዚ ፀጥታን ሰላምን ከዓ ዓብይ ግደ ክህልዎም ዝኽእል ናቶም ፖለቲካውን ማሕበራውን ቁጠባውን ተራ ግደን ብዝግባእ ተዋሂብዎም ክፃወቱ ዝኽእሉ ጌርካ ኣብ ክንዲ ምርኣዮም ብዓይኒ ፀጥታ ጥራይ ይጥመቱ ማለት እዩ። ስለዚ እቲ ኩሉ ዝግበር ነገር እንተዳሃልዩ ንፀጥታዊ ኩነታት እንተዘይኮይኑ ንካልእ ኢልካ ዝግበር የሉን። ስለዚ እቲ መሰላት
ፖለቲካዊ መሰላት ይኩን ማሕበራዊ መሰላት ይኩን ቁጠባዊ መሰላት ይኹኑ በዚ ደረጃ እዚ ዝበኸሩ ስለ ዝኾኑ ካብቶም ካልኦት ናይቲ ከባቢና ዘለዎ እውን እቲ ዝደኸመ ኮይንና ንረኽቦ። ስለዚ እዚ ብምዃኑ ድማ ንገዛእርስና ንሕና ንህልውናና ንምትራፍ ወይ ንህልውናና ንምርግጋፅ ነዚ ህልውና እዚ ህያው ንምግባር ኣብኡ ንዕኡ ንምርግጋፅ ኣብኡ ተፀሚድና ንርከብ ማለት እዩ። ብምክንያት እዚ ተግባራት ናይቲ መንግስቲ ኣብቲ ልዕሊ እቲ ናይቲ ህዝቢ ከባቢ ብዘውረዶ ኣብ ዝተሓተ ደረጃ ንዕኡ ብምውዳቕን እውን ካልኦት ሰባት ኣረኣዮም ወይ ልሂቃን ይኾኑ ንሕና ኣብ ኤርትራ ነብስና ንሪኣ ኣየናን ናብ ዝብል ወይ እውን ኣካል ንኸውን የለናን በዚ ደረጃ ዝንጥመት የለናን ስለዚ ካልእ ምርጫታትና ንመልዓል ኣሎና ናብ ዝብል ምርጫታት ኣብ ዝወስዶም እውን እዚ ዓይነት ኣገባባት ወይ መንገድታት ዝኸዱ ኣይተሰኣኑን ማለት እዩ። ከምኡ እውን እቲ ናይ ወፃኢ ረቋሒ ከዓ ኣብ ርእሲ ኣለዎ ተወሰብኮ ኮይኑ እቲ ናይ ወፃኢ ረቋሒ እውን እንተኾነ ኣብዚ ቦታ እዚ ከምቲ ኣገዳሲ ናይቲ ቦታ ኣቀማምጣ እሞ ናብቲ ቦታ እቲ ተፅዕኖ ክህልዎ ናይቲ ቦታ እቲ ገለገለ ረብሓታቱ ብዝለዓለ ደረጃ ንኸረጋግፅ ዝሓስብ ናይ ወፃኢ ሓይልታት እውን እንተኾነ ናይ ርሕቁ ይኹኑ ናይ ቀረባ እውን ይኹኑ ንህዝቢ ዓፈር ወይ ናይቲ ከባቢት ህዝቢቲ ከም ናይ ተፅዕኖ ካርታ ወይ ከም መጣልዒ ካርታ ክጥቀምሉ እውን ላዕልን ታሕትን ይብሉ። ስለዚ እቲ ሰብ ናይዚ ቦታ እዚ ክንድቲ ኣገዳስነት ናይቲ ቦታን ክንድቲ ናቱ ኣገዳስነት ኣብዚ ቦታን ኣህጉራዊ ጠመተ ዝተገብረሉ ኣይኮነን። ኣብዚ ከባቢና እቶም ብዙሓት እንሪኦም ተዋሳእቲ እውን እንተኾኑ ካብ ናይ ተፅዕኖ ካርታ ወይ እውን ካብ ናይ ተፅዕኖ መፍጠሪ ሓሊፎም ዘይገብርዎ ነገራት የሎን። ስለዚ ከምኡ እውን እቲ ህዝቢ ኣብዚ ከባቢ እውን ከምቲ ኩሉ እቲ ካልእ ድኽመታት ናይቲ ህዝቢ ወይ ናይቲ ንኤርትራ ዘቐውም ኣሕዛባት እውን ዘለዎ ድኽመት ንሱ እውን ብዝለዓለ ደረጃ እቲ ብሄራዊ ድህነት ብሄራዊ ውህደት ዘይምህላው እዚ ድኽመታት እዚ ስለ ዘለዎ ኣብ ከምዚ ዘለዎ ደረጃ ክበፅሕ ክኢሉ ኣሎ። وبالنسبة نحن الآن يعني معناه المجتمع العفر الذي يبطن منطقة دنكاليا في إريتريا و يعني هو لا يتعامل بمعزل عن القومية العفرية بصفة عامة، لكن حسب الانتماء الوطني. نحن الآن حقيقة مع نظرا لقسوة الجغرافيا وتعقيد السياسة نحن اليوم وصلنا إلى مرحلة يعني أننا نسعى إلى حماية الوجود، يعني وجودنا واستقرار منطقتنا، باعتبار أول المتأثرين في حال أي صراع حصل صراع بين إريتريا وإثيوبيا كنا أول المتأثرين بهذا الصراع. حصل صراع بين اليمن وإريتريا، كذلك كان شعب دنكاليا هم الأكثر تضررا من هذا الصراع الذي صار بين نظام الجبهة الشعبية واليمن. كذلك عندما كانت الأزمة بين جيبوتي وإريتريا كذلك الشعب العفري هو أكثر المتضررين من هذا الصراع، وإلى يومنا نعاني من سلاسل التنقلات بين البلدين. بناء عليه يعني نحن ندرك جيدا أن الجغرافيا وضعتنا في مكان موجودين في مكان قاسي، في مكان استراتيجي ينظر إليه كل الأنظار متجهة، لكن نحن نعاني من وجودنا في هذه النقطة الاستراتيجية، وندرك جيدا أننا نحتاج إلى حكمة سياسية واتزان استراتيجي للوصول إلى موقف
يحفظنا، يعني يحفظ لنا وجودنا في هذه المنطقة. يعني الآن نحن في صراع وجود، ووصلنا إلى هذه المرحلة أن لا نتكالبت علينا سياسات النظام بالإضافة إلى العوامل الخارجية والصراعات الدولية أدت بنا إلى أن وصلنا إلى أننا كيف نحافظ على ذاتنا، كيف نحافظ على مكتسباتنا في منطقة وجودنا، يعني في منطقة دنكالي. ومطالبنا واضحة، والجميع يعرف المطالب التي يطالب بها العفر في دنكاليا، وليست يعني أول شيء يعني هو نسعى إلى إزالة هذا النظام برفقة أشقائنا الإريتريين، جميع كافة المكونات الإريترية، باعتبار أنه هذا النظام هو الذي أصبح أوصل البلد إلى ما أوصله إليه، وأوصلنا إلى ما وصلنا إليه من حالة تردي وحالة تشرذم وهذه الأوضاع التي نعاني منها كافة. وبالنسبة للتفاعلات مع الخارجية، هناك نرى أن بعض الدول الآن يعني حتى الاعتراف بوجود مكون العفر لا تعترف بوجوده، يعني. وخاصة في المطالب، عندما نرى مطالب رئيس الوزراء الإثيوبي الأخيرة في أحقيتهم بعصب وكذا، يعني نهائيا يتجاهل وجود مجتمع أو مكون اسمه العفر موجود في هذه المنطقة. وتارة أخرى نجده أنه يحاول أن يطرح ورقة العفر كورقة تشرع له الحصول على عصب وعلى منفذ بحري في سواحل دنكاليا. وكل هذا يعني هذه الأمور نحن جميع النخب من أبناء عفر إريتريا يتابعون، وعندهم حالة عدم رضا من هذا الموضوع، وسنتطرق إليه ممكن في النقاشات. وأتوقف هنا إن شاء الله. شكرا لكم. اوكي، نحنا بإريترا نقمت كابتن ብሄራት ዝተፈልየ ማለት ካብቲ ብሄራዊ ዝምድናታትና ምስ ካልኦት ብኡ ንዛመዶም ህልው ኮይኑ ግን ከዓ ኣብቲ ኤርትራውነትና ወይ ኣብቲ ኤርትራዊ ግዴና ከዓ ከምቲ ካልእ ኩሉ ኢና። ሕጂ ግን እቲ ቀንዲ ኣገዳሲ ኮይኑ ዘሎ ንዓና ህልውናና ንምርግጋፅ እዩ። ምክንያቱ ህልውናና ኣብ ሓደጋ እናወደቀ ከይዱ ንሱ ከዓ ኣብ ኩሉ ኣብቲ ከባቢ ዝግበር ቃልሲ ንዓና ረጊፅካ ንዓና ጥሒስካ ስለ ዝግበር ኣብ ኩሉ እቲ ዝተካየደ ቃልሲ እውን እቶም ቀንዲ ቀዳሞት ተጎዳእቲ ንሕና ኢና ነርና። ኣብ ናይ ኤርትራን የመንን ጎንፂ እቶም ተጎዳእቲ ንሕና ነርና። ኣብ ናይ ኤርትራን ኢትዮጵያን ጎንፂ እቶም ቀንዲ ተጎዳእቲ ንሕና ነርና። ከምኡ እውን እቲ ኣብ ኤርትራን ኣብ ጅቡቲን ዝተካየደ ጎንፂ ግን እውን ንሕና ኢና ተጎዳእቲ። በሰላታትን ፀገማታትን ናይዚ ጎንፂ እዚ እውን ስጋብ ሎሚ ንሳቀየሉ ዘሎና እዩ። ስለዚ ንሕና ከም ኣገዳሲ ኣብ ሓደ ኣገዳሲ ቦታ ኩሉ ዝጥምቶን ኩሉ ከዓ ክጥቀመሉ ኢሉ ንዓና ረጊፁ ንዓና ጥሒሱ ክሓልፍ ዝኸይድ ናይ ደገን ናይ ውሽጥን ሓይልታት ብምህላዎም ንሕና ህልውናና ንምርጋፅ ፖለቲካዊ ልቦና ሃልዩና ብኡ ኣቢልና ከዓ ኩሉ መክሰባትናን ፖለቲካውን ቁጠባውን ባህላውን ማሕበራውን ረብሓታትና ንምርግጋፅ እዩ እቲ ክንከዶ ዘለና። ግን ኣብዚ ብንጹር ከነቐምጦ ዘለና ነገር ኣሎ። ጠለባትና ከዓ ንጹር እዩ። ሓደ ካብኣቶም ምልጋስ እዚ ስርዓት እዚ ምስቶም ኩሎም መሻርክትና ኣብ ኤርትራ ዘለው መቃልስትና ኣሕዛብ ምስኣቶም ተመሓዚና ምስኣቶም ብሓባር ኮይና ነዚ ስርዓት እዚ ካብ ኤርትራ ምፅራግ እዩ። ምክንያቱ ምንጪ ናይቲ ኩሉ ዘለና ፀገም ብቀዳማይ ደረጃ እንሰርዖ ህልውና ናይዚ ስርዓት እዚ ብምዃኑ እዩ። ካልኣይ እውን እንሪኦ እቲ ናይ ወፃኢ
ብዝተፈላለየ ምሳና ምቅብባል ክገብርዎ ዝደልዩ ምርኣይ ምንታር መረዲ እዞም ሓይልታት እዚኣቶም እንተዳርኢና ናይቲ ቦታ ህርፋንን ነቲ ቦታ ናይ ምቁፅፃርን ድሌት ስለ ዘለዎም ከምዚ ሕጂ ኢትዮጵያ ክብሎ ፀንሐት ኣብ ደገ ባሕሪ ንምርካብ ሓንሳብ ብሓደ ወገን ጨርሾም ህልውና ናይ ዓፋር ኣብቲ ቦታት ይክሕዱ በቲ ካልኣይ ወገን ድማ በቲ ካልኣይ ሸነኽ ድማ ክጥቀሙልካ ብምድላይ ከም ዝኣምኑልካን ከም ዝፈልጡካን ኮይኖም ክቐርቡ ይደልዩ ስለዚ እቲ ኩሉ ዝቐርብን ኩሉ ዝበሃልን ንሕና ኩሉ ዝቕበሎን ወይ ኩሉ ኣምየን ኢሉ ዝሓቅፉን ነገር ከም ዘይኮኑ ከዓ ናይቶም ኩሎም ኣብዚ ቦታና መፂኦም ብዝተፈላለየ መንገዲ እንተተጠቂሞም እንተውን ክሒዶም ንዓና ክገብርዎ ዝኽእሉ ክኸድዎ ዝኽእሉ ከይዲ ኩሉ ዝቕበሎ ከም ዘይኮነ ከዓ ከረጋግፅ ይፈቱ بعدها أشكركم على الاستماع وأتيح المجال يعني ممكن أخذنا فترة طويلة طولنا في اللقاء يعني نتيح إذا في أي إضافات من الأخ سيد ممكن يضيف أو ننتقل إلى المداخلات والأسئلة حول الموضوع. اوكي الاخ بالنسبه لمنطقه دنكاليا ايضا قراءتنا لا تختلف انا بالذات قراءتي لن تختلف عن القراءه التي قراتوها انتم ايضا هذا ممكن يرجع بحكم انه يعني كل الفترة اللي نادلت فيها إذا كان نادلت في إريتريا وإذا كان عملت شيء أن يذكر أنه هو ما في الفترة اللي كنت في دنكاليا هو فبالتالي صحيح أنه كثير يعني بجانب أنا بالذات القوة الخارجية التي ذكرتها في كل الفترات وفي كل الحقب الاستعمارية نجد أنه ترفع شعار بالنسبة لدنكاليا إذا عدنا إلى فترة بتاعت الإمبراطور هايلا سلاسي كانت هنالك ترفع شعار دنكاليا الكبرى ليس حبا في دنكاليا لو كان حبا على الأقل يعني كان كويس لكن هو يعني زي ما كنت تذكروا أنه استخدام الورقة ورقة الدخل أو في النهاية على الأقل أنه لو تعذر أنه جزء أكبر من إريتريا بسواحلها وإذا راحت ممكن أن أفضل بهذا الجزء ممكن هذا في أحد الدرجة أيضا نفس الشيء كانت ترفع شعار هي شعار زي وحدة العفر عفر انكتينو ودي طبعا كان بكثير من الاتجاهات كانت تتحرك لكن أنا بعرف إنه مقاتلين في دنكاليا أيضا وقصوا سدا منيع لهذه المطالب التي كانت ممكن تتحرك فيها بعد النخب لكن أمثال اللي ذكرتهم يعني السد المنيع لهذه المسائل كانوا زي المناضل علي عثمان الشهيد علي محمد إبراهيم علي قافو إذا كان موجود لا أدري الله يطول بعمره وممكن القائمة تطول شيخ إدريس دينبا شامبل إدريس أنا أختصر بهذا القدر علي إسحاق طبعا علي محمد إسحاق فعلي برهان فدي يعني كانت موجودة وواضحة وأيضا اليوم أيضا بعد مجيء حزب الازدهار بقيادة أبي أحمد أيضا زي ما ذكرت أحيانا
يريد أن يستخدم شعب دنكاليا كورقة، وبالتالي يستميل إلى جانب لحماية للدفاع عن مطالبه، وأحيانا يتجاهله زي ما ذكرت. فهي الأشياء هذه واردة، لكن الشيء الذي في الأخير اللي ذكرته إنه مع الحفاظ على الامتدادات اللي موجودة، سواء كان امتدادات في أقاليم مختلفة في إثيوبيا وفي جيبوتي أيضا، هذه هي طبعا يجب أن تكون موجودة، وهي مكسب بالذات بالنسبة للإريتريين عن طريق العفر، وللإثيوبيين أيضا عن طريق عفر إريتريا، وإلى كثير من الاتجاهات الثانية. امتداداتنا هذه لا تؤثر مع التمسك بكوننا زي ما ذكرت إنه المكون الأصيل والمكون القوي، والذي نادل يعني لا يعني نضالاته إن لم تزيد لا تقل عن نضالات آبائنا عندما كانوا يخارعون الاستعمار. ف أمثال الشيخ أعطيني اسمه عقيدته. أيوة. فبالتالي هذه الأشياء أيضا موجودة، لكن زي ما ذكرت أنه حتى لا تنهد هذه الشعوب كلها مثل ما نادلت من أجل تحرير ضد الاستعمار، إلى أن وصلت إريتريا إلى طرد الاستعمار، لم تنعم بنظام أنه يجمع شمل كل هذه المكونات ودون إقصاء، وأيضا إنزال العدالة بكل اتجاهاتها، العدالة الاجتماعية على كل المكونات الإريتري. هذا عائق أيضا نلمسه كلنا، فحبيت أنه أنا أتداخل بهذه المداخلة البسيطة، وشكرا. اوكي، انا انتاخ بالسانحيه تذكروا السانحيه كلها هنا امريون ان دهسون قدايو انا نقدر سي انت قال غير خوينا اب ارترا تنقرب زغبر كون نغرا اب دنكل يغيرين. سلازي اذا خبلوت صنعتا دي فلت نغر ايكونن نفلطو نغري اب استفعل مواعلنا مجزات خاز استفعل فلايتنا وصاي كان العل اتنا وشتي جينا اب كلاسو ينازلنا تنا وصاي ግን كل ጊዜ اب تم استفعل ني أفدقزي بحرزي بزنايز هزبزي بوتا يكون بنايكال بوتا يكون وبملأت إرترا يكون زتمتو زنبرو عدي بمدخامنة هزبيو كالا أيون كم حدا مصاوتي كارتا ناي متقام نتهزبيو إذا كلتيو كل جزء يكسر حاله الصنحية أبوان هاي السلاسي ناي شرحوا عبايدن كاليا زبل نيرو أبجزي درجي وحدة العفر زبل نيرو حجون انتقوني انتايلو يسميو أي ردانا نجلسم كبصالو كم زخيل أي نتطرطرن جن إزي نسلت بوتاس لنسلت هزبي مثلا ባህላውን ፖለቲካውን ማሕበራውን ኩነታቱ ክብ ንምባል መንነቱ ንምርግጋጽ ዘይኮነ ብኡ ኣቢልካ መሬቱ ንምግባጥን ንምጥሓስን ተባሂልካ ዝግበር ምዃኑ ዘይከሓድ እዩ። ኣነ ኣብ ዝነበርኩሉ ናይ ዓፈር ሓድነት ኣብ ዝንቀሳቐሰሉ ዝነበረ ብትብዓት ካብ ዝመከትዎ ዝፈልጦም ንሱ እውን ክዝክሮ ፀኒሑ ከም በዓል ዓሊ ዑስማን كم بعل سوا على محمد إبراهيم علي غافو دين برا الشيخ إدريس شامبل إدريس امتدأ له خينهم كابزي زلنا بوتا سلام تايك بس حم تسفا دبر سلازي تي زبل كايو تناي وسائل كم زخينو تي كندي سجم كأن قدي إذا هزبزي بحبار عبيو وانا مريتون وانا مننتون كمون اتيز مسكال اوس زلو زمدناتات وين نربحلو زمدنا سلا زخونت بهراو زمدنا
ስግረብዶብ ዘለና ዝምድና ብቐሊሉ ዝርአ ዝምድና ኣይኮነን ጠቃሚ ዝምድና እዩ እንተ ደኣ ብግቡእ ተጠቒምናሉ መሰልናን ግቡእና ናብ ሃገርና ናብታ ዝተቃለሰልና ሃልዩና ምስቶም ካልኦት ኣሕዋትና እውን ከምኡ ብማሕበር ኣብ እንኾነሉ ዓብዪ ረብሓ እነረጋግፀሉ ምዃኑ እዩ ነዚ ንኸይከውን ዓብዪ ዕንቅፋት ኮይኑ ዘሎ ግን እቶም ድሕሪ ናፅነት ወይ ዝመፁ ስርዓታት ኣብ ካልእ ቦታ ይኹኑ ናታቶም ጉዳያት ኣለዎም ወይ ምስታይ ኣለዎም ግን እቲ ኣብ ሃገርና ዝመፀ ግን ነዚ ሓድነት እዚ ብዘተርንዕን ነዚ ሓድነት እዚ ብዘዕብን ኣህዛብ ተሓቋቂፎም መሰላቶም ብሓባር ዝረኽብሉን ከምኡ እውን ማሕበራዊ ፍትሒ ዝረጋገፀሉን ስርዓት እቲ ኩሉን ጥምቶ ዝነበርና ስለ ዘይተረኽበ ኣብ ከምዚ ዓይነት ኩነታትን ከምቲ ዝበልካዮ እውን ገለገለ ሸነኻት እውን ካልእ ሓሳባት ካብቶም ናይ ቅድሚ ሕጂ ኣቦታቶም ይኹኑ ኣቦታትና ይኹኑ ዝነበሮም ኣብ ኤርትራ ኣረኣእያ ፍልይ ዝበለ ኣረኣእያ ክሓድሮም ዝጋባብ ከምኡ ዝደፋፍአ ኩነታት እውን ከም ዘሎ ንሪኦ እዩ ከምቲ ዝሓበርካዮ ከዓ ብቃልሲ ኩላህና ድሕሪዚ ምልጋስ ናይ ስርዓት እዚ እነረጋግፆን ኩሉ በዓል መሰሉ ዝረኽበሉን ክኸውን ቃልስና ከንበርትዕን ቃልስና ከነዋህድን እቲ ኩነታት ዝጠልበና እዩ በዚኣ መሊአ ኣብ ካሊእ ኣብቲ ናይ ሕቶን መልስን ኢዶም ኣልዒሎም ስለ ዘለው ናብቲ ተላዒሉ ዘሎ ኣእዳው ክንከይድ ኣቀዲሙ ተጋዳላይ ኢብራሂም ገደም ኢዱ ልዒሉ ኣሎ ትፈደል ኡስታዝ ኢብራሂም ገደም ክልቲአን ጌርካ ዶ ትገብረለይ ማይክ ሰቲ إبراهيم ميكروفون فتحايو أستاذ إبراهيم تقادلا إبراهيم قدم الله يخليك شكرا قرماي وانت أخذت كل اللي كنت عاوز أنا أقوله يعني. لكن عندك الأولوية لأنه أنت نادلت في دنك شكرا أقول الأخوة وللأبناء سيد عبد الرحمن وحسين عيسى فعلا ما قدمته كان شامل وكامل ويشرح القضية من أساسها يعني. أنا بس يعني مداخلتي هي تكملة للشيء اللي أنتم ذكرتوه واللي هو أنه العفري منذ البداية كان عنده دور كبير في مرحلة تقرير المسير أو ما بعد مرحلة تقرير المسير في حركة تحرير إريتريا وجبهة تحرير إريتريا والجبهة الشعبية يعني. ولذلك من الأسماء اللي المفروض نحن يعني نوثق لها وهي مثلا في أيام الفيدرالية وزي ما ذكر الأستاذ قرماي الناضل الشهيد محمد عمر أكيتو كان واحد من الناس اللي كان عندهم دورهم في مقارعة التدخلات الإثيوبية ومحاولات لابتلاع إريتريا أو كمان لإلحاق زي ما حصل في I'm going out, they're going out. حمو براتون تاي دحن واصل سام إبراهيم واصل معلش فتح الماسل أنا قفلتها يعني ما تم في 14 نوفمبر زي ما كان الأخ قرماي قبل شوية يتكلم عنها واحد من الناس اللي كانوا سامدين ومواقفهم واضحة ومعروفة كان الشهيد محمد عمر أكيتو يعني. وبعدها في حركة تحرير إريتريا نذكر الشيخ حسن محمد اللي كان مندوب الجبهة في تعز واليمن يعني بشكل عام وكان في حركة تحرير إريتريا وبعدها في جبهة تحرير إريتريا
وفي حركة تحرير إريتريا، واللي أنا عاصرتهم في القاهرة الإخوان الله يرحمهم محمد أبو بكر إبراهيم، والمشهور بلومومبا، ومحمد قعس مؤمن. ديل كانوا من القيادات الطلابية البارزة واللي عندها أدوار يعني. والمسألة هذه ما توقفت في هؤلاء الإخوان، وواصلت إلى في المؤتمر الوطني الأول كان المناضل الشحيم إبراهيم، وبعدها لابد من أن نحن نذكر الدور الكبير اللي الناس كلها ما تعرف كثير عنه، واللي هو أن البحر الأحمر يعني أبطاله وأسياده كانوا رجال من العفريين. ومن نبدأ بالناخودة المرحوم عبد الله رفة، وعلي محمد إسحاق، ومحمد أحمد عبده، وحمادي. يا سلام. ديل كلهم كان عندهم أدوارهم في أنه الثورة الإريترية نفسها ما تكون مقطوعة. يعني البحر ده كان بالنسبة لهم زي الناس اللي في بركة ممكن من السودان تدخل من كسلة أو من بورسودان. البحر ده كان له أسياده ورجاله، وهم ديل اللي يعني للأسف بعد ما إريتريا تحررت الناس نستهم يعني عشان يكونوا أحمد محمد حطب كمان، أحمد محمد حطب كان حقبة. أيوة. فاللي طبعا الواحد ما يقدر يتذكر الكثير، لكن مثلا في قيادات الجبهة الشهيد علي محمد إبراهيم، وبعد كده ربنا يطول في عمره الأخ أحمد أحو، ويعني علي بالوعة، عثمان الداقي، كلهم ديل كان في لهم أدوارهم. والمرحوم دين إسماعيل وأخوه الشيخ إدريس إسماعيل وعلي عثمان في رفة، كل هؤلاء يعني هو تكملة أنه العفريين يعني اعتزازهم بوطنيتهم وبوطنهم وبأرضهم ما فيه شك ولا واحد يقدر يتكلم عنه. لكن للأسف هذه الحكومة اللي موجودة في أسمرة من اليوم الأول باعت المنطقة هذه يعني، والناس في مناطق ثانية استولى على الأرض عشان الناس ما تزرع فيها أو غيرها. لكن بالنسبة للعفريين منعوا منهم البحر واللي هو مزرعتهم، يعني اللي يأكلوا منه واللي يعيشوا منه يعني. وللأسف نحن اللي البقية وكل التنظيمات هنا ما في استثناء فيها ما قدرت تلعب دورها في أنه يعني عكس الصورة الحقيقية للواقع اللي موجود هناك، والتضامن مع الإخوان اللي موجودين في دنكالي عشان ما يكون لوحدهم أو يحس هذا الإحساس. وحتى المحاولات الأخيرة هذه من أبي أحمد وأنه عصب هي إثيوبيا وغيرها كلها أكاذيب. ما حتى التاريخ ما يسندها ولا الشعب العفري يسندها يعني. ده اللي حبيت أقوله. يعني الواحد بس يقول سيروا، في النهاية لا يحق إلا الحق يعني، فأبشروا بالخير يعني. بحسر أن تأخذ دليل يعني نظام كل تحوات من البش دكي قبلهم كمان زحم تاش ما يكونن تيزبلو بتعمي قداسن نخل ذات تقاليل ينيرو كمون حاو قرماي القدفة باللون كابتي بهالزلو خطقزلو استقيسوهيو بنانين أبتي تتبهالي وسخ زلو نابنتنا شيخ محمد عمر أكيد هذا خطهم هقراويان أبالاتنا برلمان إريترا
قد يتطاوتين بزي فرحي بزي مالت يعني انت زي فرحي خمت زبالكو ناتو دمسية سمع زنبرين إريتران ناي محلاون إريترا فيدرالاون تاش مخيط حس بين إثيوبيا خاتناتا حايلين مستوم زدق قفوان تفرسخ إلى مالتي الذي عفر نا إريترا تاريخ قدر لهم كاب أكيد تجمير كادحري وأبناء جزء محبر شوعتي يكون أبناء جبهة بزحات أبالات نايزي ودبات الزنيرو كمون ناي حزبا وقنبار كاب قسم تخوين الشيخ حسن إبراهيم حسن محمد زبال أبال ناي مرحنت ناي أب حركة نيرو دحريو أب جبهة أب وكيل أب يمن نيرو قصيلو زي حدا عبي قدا يالو السدما اتي ناي ترانسبورت ناي جبهة أكاب بسب يخون بنسب يخون برات يخون مدبي يخون أمونغو إريتران بدنا يح بحر من قدي لعلم تحت زبل زنبرو فلويات سبات نيروم سوم دمازو مابت بحري كم مريت بحري دون قصاق وسبات كاب هبو متكس نيرت اسمات الجندة جينا قطقصة بزحن تاشمي يقولون اسماتيو جن بحد سيرو عبي قدا نيروم قد سيلو مرحنتنا جفاء كمون اب مرحنتنا هزبا قنبار زحات زل فلتو زل قدز نبروم سبات نيروم سلذي تقول حجز له كنوتات كم تي حواز بالوز نبرو تي حبارا وقال سي نحنا خمس برترا بحنساب كوينة تقالي سنا زي ناي تهميش زبهار زلو ويكا قال له خمزي له ناي مقبر ناي تي سرعات كما يجيرنا تطواب بينا كل حزب إريترا كابزي أرعوت نايزي حجز له سرعات اللاقيقنا إريتراني وانا تاتم لا سايو ويغني اللي صديق رماي موجود؟ هاي موجود. تفضل واصل. هاي من محمد ناصر. عمر ناصر. هاي. شكرا، مساء الخير. اولا واشكر منبر الحوار، جبت لنا اخيا من قومية عفر المناذرين، واشكرهم جدا وجوهم هنا وشكرا لكم. ثاني بس انا بقول اولا الشفت الموجوده في اسمره همشت الشعب الريتي باكبره، وخاصه الشعب العفري في دنكاليا وهمشته خاص. وزي ما قال المناضل الكبير اخ محمد ابراهيم، نحن كمان كمعارضه ما عملنا كثير، وسامحونا على هذه المشكله. ثانيا بقول العفر تاريخهم كبير في الساحه الاريتريه من ايام استعمار وبعد وفدريشن وفي الثوره زي ما قالوا كل المناضلين اللي كانوا في الجبهه بعرفهم، في الجبهه الشعبيه انا ما بعرف كثير. ونشكرهم. وانا عندي 3 سؤال. انا عايز اسال السؤال الاول، تاريخ العفري الموجود في اريتريا وفي اثيوبيا وفي جيبوتي، يوم من الايام كان واحد، لو في تدونا تاريخ يعني تاريخ بسيط يعني عن كان شعب واحد مع بعض، كانوا امتى لو ذكرت لنا عشان نعرف واحد وثاني امتى جو
العيسى أو الصوماليين في جيبوتي، أنا كنت أفتكر أكثر عفرين كانوا، وبعدين كيف جو الصوماليين وبقى صوماليين وعفر في دنكاليا. والثالث، أنتم تؤمنوا في مشاكل في زي ما يقولوا الكلام ده قاعد يتجدد من ثاني من الثمانينات كانوا والسبعينات، حتى قاعد نسمع به. ايه رايك، ايه رايكم انتم كعفرين او كمناظرين في هذه المنطقه؟ أو إيه رأيك في مشكلة عفر المثلث؟ الكلام ده شغال لسه ولا وأنتوا رأيكم إيه؟ شكرا. فهمتوني تكون، وأنا هكرر ترجم. سؤالي. شكرا. شكرا. أنا دبلو لهم جمري أنا جزاه كل جزاه. تقولنا تقولنا لهم يغنينا بتاع كم سكروا كون فتو على يد ما جمع قايشنا كنت ما تشوفهم من لهم بتاع دشيرني ما نعطهم تحك برتن علمني قال ايتي دمان كم دبرنا وشفتها بس مرة زلو دخلوا حزب انا ايرتران دي تشكينو يعني دماء كم محمد سبيشالي نعفر عبدن كاليا بزح يتشكلون نحن دماء تقامتي بزح يسرحنا لونس لذيذ أنا كمحمد صورة بلو من دلي ونياتو كابتن ما حزابنا بزحتو وتسعو كلنا توتسعين عندنا قنا كمحفر توتسعه لذيذ له لذيذ احنا بزح يسرحنا ونهب ما فيتشر بنسرح له زي حنتيا تخيل دماء تحطونا تي زي تاريخنا حفر وين ملو اسمع بريتران دلون ابي تبان دلون ابي جبوت دلون حادث به كينو بحنسا مع سنيرو تاريخ كنت تنقرونا انه نفلتو مالتي تسالتي تحطو دما اذي تريانجل حفر بهال ابرتران دلون بتبان دلون بسوما جبوت دلون معاشي انه كميتري و زي سبعات متنيرو عندنا حجي مبرهاتو عطوه بجاهلك مبرهاتو يلا تزارب انتهي هل بزر anyway طب تكنيكس نحن عزولهم anyway إذا تريانجل تبهال كم سبعات متسانيرة تريانجل تبهال حفر تريانجل جبوتو زلو بإسرائيل زلو بتوبيا زلو نصوم بزريتون تايلوكم متهزال تدما معاشهم حفر عيسان أبسومال زلو بجبوتو زلو معاشهم أنا نايسوم أنا عفر تراي مثلا نديرو فرنسا مسحازة فلذي كمي زي تريو يغني اللي أو بترديهم ندخل. شكرا. اوكي. اي واحد منكم ممكن يرد على السؤال؟ ممكن. صوتي مسموع؟ مسموع. مرحبا. شكرا لكم، شكرا للمنادين الكبار قرماي والأستاذ قدم. وفيما يتعلق بالسؤال حقيقة السؤال الأخ، أعتقد أنه هل كان العفر موحدين يوما ما قبل مجيء الاستعمار، يعني إذا كان يقصد قبل يعني خارطة السياسية، إذا كان يقصد طبعا العفر كانوا موحدين قبل مجيء الاستعمار. هم كانوا يعني في مناطقهم يعني يحتكمون بالعرف العفري، لذلك العفر حتى الآن عندهم عرف من أيام الترك تقريبا. يعني في الشمال ما يعرف ببرعلي مدعى، يعني هذا العرف الموجود في شمال منها دنكاليا تقريبا، أغلب دنكاليا وجزء من الغريب من يعني دنكاليا اللي هم عفر الشمال وبردتبري مدعى. العرف الثاني موجود في أوسع إلى يعني إلى العمق كده جنوبا إلى منطقة قواني. والعرف الثالث يعني اللي هو كان يعني العرف على حسب المناطق، كان يعني دبنكوي عمي مدعى اسمها معناها العرف دبنكوي عمى.
هذا العرف في الشرق اللي هو جيبوتي وجزء من إثيوبيا تقريبا. الناس ديل اللي أغلبهم اللي موجودين في الشرق يعني. وعشان كده الناس ديل يحتكوا يعني يعيشوا من خلال مشايخهم وسلاطينهم، ولذلك ربما لم يكونوا تحت دولة أو راية معينة، ولكنهم كانوا موحدين باعتبارهم أغلبهم يعني شعب رعوي، كان يعني ما كان عندهم حدود صراحة، وكان التنقل من منطقة لمنطقة بحثا على الكلى والعشب. عشان كده الناس ديل يعني قبل ما جاء الاستعمار كانوا إن لم يكن لديهم دولة موحدة على شاكلة الدول الحديثة، ولكنهم كانوا يحتكموا بالسلاطين وبالمشايخ وبالعرف. لذلك كانوا شعب واحد ومتماسكين حتى الآن يعني بالمناسبة. وربما ذلك يعود إلى فما نتحدث فيه لاحقا إن شاء الله. أما السؤال الثاني اللي هو المثلث العفري، السؤال الثاني أتركه للأخ حسين. أما المثلث العفري هل هو شغال الآن ولا لا؟ المثلث هو مثلث اجتماعي بالمناسبة، أنا ذكرته في الورقة. قلنا العفر ممتدين من شمال شرق إريتريا، من جنوب شرق إريتريا إلى خليج عدن، ويتجه جنوبا، يمتد جنوبا إلى يعني مصب نهر أواش. قلنا شايف هذا المثلث، هذا مثلث اجتماعي، هذا اللي قاعدته في البحر الأحمر ورأسه في نهر أواش. هذا المثلث اللي ينتقل فيه العفر من مكان لمكان، هذا هو مثلث اجتماعي. لكن مما يصير المثلث العفري هو اللي ذكرناه في الورقة بالمناسبة، اللي هي ترجمة كل تحركات العفر من قبل الدول الثلاث تقريبا، تحديدا إذا ما قلنا جيبوتي وإريتريا بالأخص. ممكن إثيوبيا تستفيد من هذا التسمية، شايف الإثيوبية يستفيدوا منها غير، لكن يعني تحديدا جيبوتي وإريتريا أي تحرك سياسي للعفر السائل لنيل استغلالهم ينظر عليه، يترجم على أنه محاولة من العفر. مثلا يعني الجبهة الشعبية ساندت حكومة جيبوتي في التسعينات، أول ما وصلت يعني ساندت ضد العفر، ساندت الجبهة الشعبية حكومتنا الحالية هذه، ساندت يعني كانت في شرق في جيبوتي محاولة كانت هناك يعني ثورة اسمها فريد وما زالت موجودة إلى يومنا هذا، لكن وقتها كانت سيطرت على أجزاء كبيرة من جيبوتي. حينها من اللي تدخلت فيها يعني إريتريا، الحكومة الحالية في إريتريا، عن طريق وياني هناك في إثيوبيا، عشان هم معاهم عفر، عشان كده ما قدروا يعملوا من هناك لكن بالعلن، ولكنهم أمروا الوياني أرسلت مجاميع لدولة جيبوتي عشان يقاتلوا الناس ديل. كانوا بالمناسبة الجبهة هذيك اسمها جبهة إعادة الوحدة والديمقراطية الجيبوتية. مش كل العفر كانت يعني مركزة على جيبوتي، كانت مطالبة بحقها في جيبوتي، ولكنهم يعني تآمروا عليها وقمعوها بالمناسبة من تجاه جيبوتي ومن تجاه إثيوبيا، وشارك فيها مجاميع من القوات الإريترية بالمناسبة. طيب ترجمة المثلث العفر هذه مشهور، هو مثلث اجتماعي في النهاية، لكن يترجم أي مسائل للعفر في نيل حقوقهم في جيبوتي كان أو إريتريا. إثيوبيا ما للدرجة هذه، إثيوبيا على الأقل تستفيد مما يقولوه هم، ولكن في البلدين هذه إريتريا وجيبوتي يقال يعني يترجم على إنه يعني الناس ديل يعني محاولة من الناس ديل لتكوين كيان سياسي عفري موحد يعني في كل من إريتريا وإثيوبيا وجيبوتي. أنا أكررها مرة ثانية، يعني إثيوبيا ممكن تستفيد من هذا، يعني ربما
ما تذكر المثلث العفري بشكل سياسي، ولكن تحديدا جيبوتي واريتريا دائما حتى المعارض يقول المثلث العفري ما مثلث عفري، هو مثلث اجتماعي في النهايه. ده واحد. هذا ما ذكرناه في الورق بالمناسبه، لو حبيت نرسلها لكم يعني. المثلث ده هو عباره عن مثلث اجتماعي. ما ذنب العفري انه يكون المثلث ده مثلث يعني على شكل مثلث، يعني راسه في البحر الاحمر، القاعده في البحر الاحمر والراس في هواش، يعني ما عندهم اي ذنب. ولكن الحكومات المتعاقبه في اثيوبيا بالمناسبه، رغم انها يعني قمعت العفر ولم تعطيهم حقوقهم، لكن مع ذلك هي تستفيد من موضوع مثلث العفري، باعتبار ان العفر كثيرين في اثيوبيا، يعني العدد الاكبر منهم موجود في اثيوبيا، تستفيد من هذه المغول يعني. وبالتالي مساله المثلث العفر، والعفر عاوزين يكونوا، حتى لو عاوزين يكونوا يعني كيان خاص بهم، ايش يضر الاخرين؟ ما في ضرر للاخرين بالمناسبه، حتى لو عاوزين يعملوا كده ما في ضرر. لكن نحن واقعنا انه موجودين في هذه المنطقه في 3 دول، وهذا هو الواقع، وهذا الواقع اللي نتعامل معه حاليا نحن وغيرنا بالمناسبه. وبالتالي المثلث ده هو مثلث اجتماعي في النهايه، ما عنده وما يشكل اي خطر، ولكن الدول الثلاث هم اللي يصيروا المساله هذه عشان يقمعوا اي تحرك سياسي عفري لنيل حقوقهم. وشكرا. اوكي. تي ملسي يغني اللي نتي زتقبر متاو بإبراهيم كدون بأين زتقبرونا مسكينو ኣብ መዋእሎም ብሓደ ነይሮም ዶ ይፈልጡን ዝብል ቅድሚ መግዛእቲ ሓደ ማሕበራዊ ሓድነት ወምንም እኳ ኣብ ትሕቲ ሓንቲ ደውላ ትሕቲ ሓደ ሰንደቅ ዓላማ ዝነብሩ እኳ እንተዘይኮኑ ኣብ በቦቶኦም ዝራኸቡን ብሕጊ እንዳብኦም ከዓ ዝናበሩን ነይሮም። ኣብ ደንካልያ ከምኡ ኣብ ኣውሳ ኣብ ምስራቅ ወገን ናይ ጅቡቲ ድማ ኣብ ምስራቅ ኣብ ሳልሳይ ድማ ኣብ ወገን ምስራቅ ኣብ ጅቡቲ ነይሮም እዮም። ሰበኽ ሳግም ኮይኖም ከዓ ኣብቲ መነባብሮኦም ኣብዚ ኩሉ ቦታታት እዚ ይንቀሳቀሱ። ስለዚ ቅድሚ መግዛእቲ እቲ ዝነበረ ብሕጊ ናይ እንዳባ ክግዝኡ ፀኒሖም ነይሮም፣ ምትእስሳር እውን ነይርዎም እዩ። ግን ኣብ ትሕቲ ሓደ ሃገር ወይ ከምዚ ናይ ሎሚ ዘለና ሓደ ደውላ ኣብ ትሕቲኡ ዝነበሩ ኣይኮኑን። ከምቲ ዝገለፅክዎ ግን ኣብቲ ወረቐተይ እውን ኣስፊሐ ገሊፀዮ ነይረ። ምትእስሳር ግን ማሕበራዊ ምትእስሳርን ባህላዊ ምትእስሳርን ኩሉ ግዜ ዘለውን። ስለዚ እቲ ስሉሳዊ ሓድነት ወይ ናይ ዓፈር ትሪያንግል ኢልካ እንታይ ዝበሃል ካብ ማሕበራዊ ሓድነት ሓሊፉ ካልእ ዘምፅኦ ነገር የለን። እንተኾነ እውን ንካልእ እንታይ ምጎድአ ይብል ከም ኮይኑ ማለት ኣይኮነን። ስለዚ እዚ ስሉሳዊ ሓድነት እዚ ካብ ኣዋሳ ስጋብ ቀይሕ ባሕሪ ብጅቡቲን ኣብዚታት ዝርጋሕ ኮይኑ ነይሩ እዩ። እቲ ፀገም ብፍላይ እቲ ኣብ ኢትዮጵያ ዘሎ ዓፈር ከም ብዙሕ ምዃኑን ከምኡ እውን ሰፊሕ ቦታዊ ስለ ዘለዎ ኢትዮጵያ ክትጥቀመሉ ትደሊ ሙሉእ መሰል ትህብ እኳ ተዘይበልካ ግን ገለገለ እስታያት ከተብለሉ ረብሓታት ክትረክበሉ ምእንታን ገለ ነገር ትገብሮ ነገራት ክህልዋ ይኽእል ይኸውን። ኣብቲ ጅቡቲን ኤርትራን ዘሎ እቲ ፀገም እዚአን ክልቲአን ሃገራት እዚኣተን ዝኾነ ይኹን ናይ ጅቡቲ ናይ ዓፈራውያን መሰል እንተደኣ ኣብ መሬተን ተላዒሉ ከም ነታተን ከም መንግስቲ ወይ ከም ስታይ ህልውና ፀገም ወይ ሽግር ስለ ዝርአኦ ተሓጋጊዘን ከጥፍኦ እውን ርኢና ኢና። ምክንያቱ ኣብ ሓደ እዋን ሓደ ሰውራ ነይሩ። እዚ ሰውራ እዚ ግንባር ሓድነት ዓፈር ጅቡቲ እዩ ዝብል ነዚ ኣብ ተስዓ ንዕኡ ብወታደራውን ብካልእ ሓገዛት ረኺባ ብመንገዲ ወያነ ኣቢላ ብኢዳ እታውነት ናይዚ
ክልቲኡ መንግስታት እዚ ንዓታቶም ከም ዘዳኸተምን ከም ዝተዋግአቶምን ስለዚ መሰሎም ኣብ ኤርትራን ኣብ ጅቡቲን እንተደኣ ኣልዒሎም እቲ ዝወሃቦ ትርጉም ፈቲና ፀኒና ሓደ ናይ ዓፈር ሃገር ክምስርቱ ይደልዩ ኣለው ዝበሃል ትርጉም ተዋሂብዎ ብኡ ደረጃ ከዓ ንምጥፋኦምን ንኩሉ መሰላቶምን ንምጥሓስን ንምግሃስን ካብ ዘርእይዎ ተግባራት እዩ። ብፍላይ እዞም ክልተ መንግስታት መንግስቲ ኢትዮጵያን መንግስቲ ጅቡቲን ኤርትራን እዚ ስሉሳዊ ሓድነት እዚ ግን ማሕበራዊ ሓድነት እዩ። ኢትዮጵያ ካብ ዝበሃላ እዚ ትረብሕ ስለ ዝመስላ ወይ ትረብሕ ኢላውን ስለ ትኣምን ምክንያቱ ሰፊሕ ናይ ህዝቢ ናይ ጅቡቲ ዝዓበየ ቁፅሪ ናይ ዓፋር ኣብኣ ስለ ዝርከብ ነዚ ጉዳይ እዚ ከም ጠቃሚኣ ገይራ ትሪኦ እያ። እንተተን ካልኦት ክልተ ሃገራት ግን ከም ቀንዲ ፀገመን ገይረን ዝኾነ ይኹን ናይ መሰል ምስ ዝለዓል ምስ ነፃ ህልውና ሃገር ናይ ምስራት እዩ ኢለን ትርጉም ሂበን ብኡ ደረጃ ኣብ ልዕሊኡ ምንቅስቃሳት የካይዳ እዩ። ስለዚ السؤال الثالث ممكن اللي هو في جيبوتي من هم الأكثر يعني ما بعرف. لو تعيدوا لي لو عدت لي السؤال. السؤال عيسى أنا أيوة كنت ممكن أيوة. ممكن لو اديتوني فرصة يعني أنا قلت أنا بعرفه لما فرنسا جت أخذ عفارين كان أغلبية في جيبوتي كيف العيسى الصوماليين جو تعاملوا الحكومة مع العفارين في جيبوتي؟ مرحبا واضح. شكرا حبيبي. شكرا. في كل الأحوال فعلا زي ما قال الأخ محمد إنه في أواخر تقريبا يعني في قبل 97 قبلها تقريبا 16 يعني عاما العفاريون هم من كانوا يحكموا جيبوتي تحت الوالي الفرنسي. الاستعمار موجود لكن كان هناك رئيس وزراء كانوا يتناوبوا عليها وفي الأخير الرئيس العارف برهان كان موجود يعني. وحكم جيبوتي لأكثر من 14 عام يعني تحت الوالي الفرنسي. وبعدها في السبعينات في 77 لما استغلت جيبوتي في النهاية لسبب ما يعني اللي هو الحزب التجمع الوطني الوحدوي يسموه يعني برئاسة حسن قليد هم يعني مجامع كانوا والعفر وقتها كانوا الحزب الوحدوي الجيبوتي كان اسمه يوني اسمها كانوا يسموها اغلبهم كانوا عفر. والحزب الثالث كان يعني حزب اشتراكي كان اسمهم MBL. الحزب الثالث كان اغلبهم يعني تقريبا 80% كانوا عفر. وديلاك انسحبوا ومشوا الى اثيوبيا. اثيوبيا كانت عاوز يعني تستغل الوضع هناك في جيبوتي من جهه الصومال كانوا يسحبوا من جانبهم والاثيوبيين كانوا يسحبوا من جانبهم. لكن في النهايه الصوماليين كانوا جادين بالمناسبه عشان يسحبوا جيبوتي تجاههم. ولكن الاثيوبيين عمرهم ما كانوا جادين معنا. وقتها حزب MBL اغلبهم كانوا شباب يعني ثوريين اشتراكيين كانوا ذهبوا الى اثيوبيا. هذا في تقريبا يعني 76 77 يعني تقريبا يعني بدايه مجيء الدرب يعني الدرب تقريبا. ايوه بعدين هناك استنوا فتره وفي النهايه يعني درب تصالح مع جيبوتي وصاروا ضحيه في النهايه. شايف؟ مع انهم كانوا اشتراكيين زي الدرج ولكنهم هذا يعني ما شفع لهم وفي النهايه يعني رجعوا الى جيبوتي بدون يعني ما لقوا يعني ارضيه في اثيوبيا. لما اثيوبيا صالحت مع جيبوتي وعملوا يعني علاقه دبلوماسيه اكثر من اللي كانت يعني من ذي قبل. عشان كده وقتها العفر خسروا بالمناسبه. التجمع الوطني الوحدوي برئاسه حسن قليد هم من استلموا السلطه
لأنه كان فيها العفر وكان فيها الصوماليين. يعني بالمناسبة الصوماليين في جيبوتي يسموا على حسب القبائل، يعني إسحاق وعيسى. عيسى يعني أكثر الناطقين بالصومالية عيسى وإسحاق وقدبورسي والعرب والعفر. التجمع كان يشكل يعني، ولكن الغالبية كانت فيها عيسى والصوماليين كانوا. العيسى والصوماليين البقية اللي هم إسحاق وقدبورسي دي هم في النهاية يعني ناطقين بالصومالية، كانوا يشكلوا هم الأغلبية تقريبا 90%، ما عدا بعد المجامع اللي بقيادة أحمد ديني هم كانوا من العفر. وفي النهاية هم اللي يعني استفادوا من وقت ما جاء الاستغلال، هم اللي كسبوا الرهان وهم اللي حكموا وقتها. يعني حسن قريت كان رئيس، والزعيم أحمد ديني هو عفري بالمناسبة، كان رئيس الوزراء إلى يومنا هذا اللي هو القانون زي ما تقول، يعني هذا السلم يعني ماشي إلى يومنا هذا، يكون الرئيس صومالي ورئيس الوزراء يكون عفري. ومع إنه أنا ما أقدر أعود إنه منهم الأكثر عددا، لكن من حيث الرقعة الجغرافية شمال جيبوتي كلها عفر. تقريبا من 25 إلى 30% من أراضي جيبوتي، جنوب جيبوتي وشرقها كلها يعني ناتجين بالصومالية، بينما يشتركون في الجنوب. الشمال كله أغلب أراضي جيبوتي الشمال هي بدأ من تجرة إلى الحدود الإريترية، هي كلها شمال. أغلب أراضي جيبوتي أغلبها أراضي عفرية. والاستعمار كاد لما أجى من إلى منطقة أبخ القريبة من عسب. بذلك الفرنسيين وقفوا يعني صراحة، أعطوا الحزب الوحدوي التجمع الوحدوي الفرصة. هم كانوا أقرب لهم، والعفر وقتها كانوا طبعا أنت عارفين الفرنسيين كانوا ينظروا إلى التحرك الاشتراكي ده. جماعتنا مشوا هناك يعني صاروا يعني يقولوا اشتراكيين وشيوعيين. يعني الفرنسيين كانوا ينظروا إلى المسألة هذه بعين، أنتم عارفين وقتها إيش كان يعني الدول الغربية كانت تنظر إلى المسألة هذه بنظرة يعني بنظرة شك وريب. يعني عشان كده ركزوا على العيساوي والصوماليين. وشكرا. مشكلتهم بقى زي اللبنانيين قصدك يعني؟ نعم. اوكي. نوحيت تاشموتي بحسر بزبلغن انتاي እቲ ኣብ ትሕቲ ፈረንሳ ኣብ ዝነበረትሉ እዋን ነዊሕ ዝበለ ግዜ እቲ ካብቶም ማለት እተን ዝነበራ ሰልፍታት ኣብቲ እዋንቲ ተመስሪተን ዝነበራ ሓድነታዊ ምትእኽኻብ ነይሩ። እዚ ብበዓል ሓሰን ጉሌድ ዝምራሕ ከምኡ እውን በቶም መብዛሕቶም ቀፂሉ እውን ብበዓል ዲንበር እውን ዝምራሕ ሰልፊ እውን ነይሩ። እቲ ማሕበራዊ ሰልፊ ከዓ መብዛሕቶም መንእሰያት ዓፈር ዝምራሕ ሰልፊ ነይሩ። ኣብ ድሕሪ ናፅነት እዚ ሰልፊ እዚ ብፍላይ እቲ ናብ ማሕበርነት ዝኣመን ዝነበረ ናብ ኢትዮጵያ ከይዱ ኣብ ኢትዮጵያ እውን ኣይጠዓሞም፣ ብድሕሪኡ እውን ናብ ጅቡቲ ተመሊሱ። ስለዚ ንሱ ኣይረብሕን። ሓንቲ ኣብቲ እዋን እቲ ሶማል ንጅቡቲ ሓንቲ ካብተን ክበን እትዘሊ ዝነበረት ከዋክብቲ ንምግባራ ብልክዕ ትፅዕረሉ ነይራ። ስለዚ ናታ ሰብ ናታ ፖለቲካ ስታይ ዘብሉ ኣብቲ ቦታ ምእታው ብዙሕ ዝፀዓረትሉ፣ ኢትዮጵያ ግን ካብ ክንዲ ተገዳስነት ኣይነበራን። ኣብቲ ሰልፊ ሓድነታዊ ምትእኻብ ሓድነታዊ ሰልፊ ኢሳቅ ዒሳ ወይ ከምኡ ገደቦርሲ እዚኦም ኣካል ናይ ሶማል እዮም፣ ዓረብ ዓፋር እዚኣቶም ነይሮም። ሕጂ እዚ እቲ ዝበዝሐ እንታሽሙ ኮይኑ ከምኡ እውን ምስቲኣቶም ከተወዳድሮም ከለካ ምስቶም ማሕበራዊ ሰልፊ ገለ ዝብሉ ዝነበሩ ኣብቲ እዋንቲ ከም ኣብ ማሕበርነት ብወገን ናይቲ መግዛእቲ ፈረንሳ ስካብ ክንድቲ ብፅቡቅ ስለዘይርአ
نابزئاتهم زنبيلوتي الناس النتوين تزلعله قد زرخبون ويقدم بسا حزم زوسون تي بحد النتاوي متأخاب زمرح كوينو مراحيقو دحرنا سنة حسن بليت نيرو كم هون ديني براخاني برايم منستر نيرو مالتيو ازي أقباب زي سقابلومي أب عفار أب جيبوتي سرحت بريسيدنت كاب عفار عيسان ويخونهم كله تي برايم منستر وتي مرح منغستي مالتك كاب عفر يخون سقابلوم زسرحوا له زلوا أقباب أينايوم يبزحوا انت دعلنا قل تي مريت انت دعلنايو ولاوين مئتاو نايت مجزاتوين بقبو كابيل كاينيرو مريت ترينايو تزسفح مريت سب مريت ناي عفر ايو بلكع تي كوسريقن ون بقمت بزيت نايتي اتوم تفعل عليه الانتخابات بتناي عفر كوسري بزحي الكاي قمت يعني يشتلي اوكي زو خلو استاذ لا خلاص. اوكي انا ممكن اضيف اضافه بسيطه بالنسبه منطقه العفر كانت فيها 5 سلطنات. كانت فيها سلطنه تجره، سلطنه دوبعت، برو، رحيته، واوسى. ال4 سلطنات مع مجيء الاستعمار، وكل السلطنات هذه طبعا اكثرها كانوا في اريتريا يمكن برو ورحيته ما ادري دوبعت فين يمكن على العموم انه في جيبوتي ان هذه السلطنات هي كانت تحكم اريتريا وكانت عندها علاقه فيما بيناتها زي ما ذكروا انه التداخل الاجتماعي والقبلي والثقافي موجود لدى العفر، ولكن كل سلطنه كانت تحكم مناطقها. هذه السلطنات ايضا كلها تجدها ما عدا يمكن ما ادري سلطنه رحيته، لكن ما تبقى من هذه السلطنات تتداخل فيما بعدها، نصها تدخل في جيبوتي، البعض تدخل في عفر اثيوبيا، والبعض يدخل. فهذه هي السلطنات. لكن السلطنات ال4 زي ما ذكرنا مع مجيء الاستعمار تقلصت. يمكن اسما كانت اخر انا سلطان قابلته كان سلطان حو محمد في برو، اخوه لاحمد احو، بس الاسم كان السلطنه ما موجوده من حيث المستعمر، لانه لم يعترف بها. ولكن يعني سلطاتهم في ناسهم سواء كان الى داخل ولو سلطنه برو تتدخل الى داخل ولو والى اريتريا. ولكن من هذه السلطنات يمكن لحكم الشيخ السلطان علي مرح ممكن لغاية مجيء الدرج هذه السلطنة سلطنة أوسى هي اللي كانت باقية فقط. وشكرا، حبيت أضيف هذه الإضافة. أنا بضيف إضافة كمان في هذه النقطة إذا سمحت يعني. تفضل. لا نحن ذاته أخذنا الساكت. أوكي. بالنسبة للسلطنات، السلطنات زي ما تطرقت إليها أنت هي موجودة كانت سلطنة تجرة، سلطنة جوبعت في جيبوتي، سلطنة قريف، سلطنة رحيتة في إريتريا، وفي سلطنة أولا في إثيوبيا. لكن إذا تطرقنا إلى مناطق النفوذ مثلا يعني سلطنة برو، سلطنة بيرو أيوة قريفو هي تسمى بيرو سلطنة برو أيوة. مثلا الآن إذا سلطان رحيته منطقة النفوذ وحكمه يسري إلى حدود تجرة، يعني يتخطى الحدود الإريترية، الحدود الذي صنعها الاستعمار يتخطاها عرفيا. الآن في بعض القبائل تحتكم لحكم
السلطان عبد القادر سلطان سلطنة رحيته. يعني في خلافاتهم العائلية، في جميع، حتى في الديات وفي أمور كثيرة يحتكمون إلى حكمه، وإذا في مشكلة تنقل إليه بطريقة أو بأخرى، تنقل إليه ويعقد مجلسه ويتم حل هذه المشكلة من خلاله إلى يومنا هذا معنا يتم هذا الشيء. وكذلك سلطان سلطنة رحيت تقرى عنده حدوده الخاصة به، وعندما ينصب السلطان هذا يتم نطق الحدود الخاصة بالسلطنة. يعني فلان ابن فلان صار سلطانا، والحدود الخاصة بالسلطنة التابعة له تبدأ من نقطة كذا تنتهي في نقطة كذا. هذا يتكلم فيه أمام الملأ جميعا، وجميع القبائل يكون عندها مندوبين. وكذلك سلطنة أوسع تقريبا كانت تتبع لها بعض المناطق إلى حدود بيلول. يعني منطقة بيلول كانت تابعة لسلطنة أوسع في العرف، يعني في الحكم، ويحتكم إليه إذا في خلاف على الأرض، في خلاف الديات، في مشاكل بين القبائل. هذه المشاكل كانت تنقل مباشرة إلى سلطان سلطنة أوسع حتى يتدخل ويحلها. حتى بعد الاستقلال يعني حصل خلاف بين قبيلتين في منطقة ما بين بر عسولي وبيلول. في النهاية تم إحالتها إلى السلطان علي مرح، وهو الذي بث في الأمر وحل المشكلة بين القبيلتين، لأنه كان واصلين لحد أنه يتقاتلوا على تبع يعني مع ملكية قطعة من الأرض على الساحل، يعني ما بين الساحل بيلول وبر عسولي. بناء عليه ما أريد أن أوصله أنه الاستعمار استطاع أن يضع حدود، يعني خطوط حدود وهمية، لكن انفصال العفر اجتماعيا لم يحصل البتة، ما حصل. يعني اجتماعيا الحكم العرفي الذي كانوا يحتكمون إليه، السلطنات التي كان القبائل تتبع لها، هذه الأمور حتى لو كانوا في رقعة جغرافية غير في تحت دولة أخرى، لكن في حكمهم، في أعرافهم، في مشاكلهم يتجهون إلى السلطان الذي تتبع له القبيلة. يعني هذا ما حبيت أن أضيفه في هذه النقطة. شكرا إضافة جيدة. كم تجلسات السلطنات كلاتن تجرى رحيتا جروفو دوبعات ذياتن أب كم تخبال سنحة أب دوباتن كم تي دوب بمجزعة تستجلس دوبا يكون نتاتن دوبات اللون زتاتاتوان نمثالي ناي رحيتا دوبو سجاب وشتي ناي جبوتي ناي تجرى أتيو سجاب تبوتاتي زخمتو سبات توم أبتناتو دوبات زلو نعتاتهم يمرحن يجزئنكم ونشجرات أبزلهم بتي حقي ناتاتهم مشتاو حق ندابا جيرون نتي محبراون سجمات ناي مريت يخون ويكا ناي كال بأس يخون كم أجيرو يعرفوا سلزيد شجر أنت ترخيبو كاوش تجيبوتي ناب سلطان عبد القادر ناب رحيتاي ناب هو ناب رحيتاي مس أب أخا معرفو يقبرلو كم هو سجاب لومي ون كم يو تي كونتات تي ناي مجزأتي دوبات نتي ناي مجزأتي سلطانات بوز جزاء وينعوز جزاء أيقونن نعوس جيروز خيدي حديث سلطان كسمان كلون جزارسو دوباتو يجلسلو كابي نابي كم زخونتناتو دوب تجلسو يو زوهابو زي أجباب زي سجاب لومي قالو ما أوسع سلطان أوسع وش إثيوبيا خوينو جن وش تيرترا سوليخو خاني أب كبابي برع سولن بيلولن أبز بوتاتات زوين ناتو جزءات كوينو بتناتو حقين يمرحنا زبوتازي سلازي زخونه يكون سجر أبز مس دوب سجيرو قال سجيرو زبحال يلون تمجزعت زجبر دوب ناي مجزعتي دوبي أب حدا وان أب منجو برع سولن بيلونت أب وان نتمريت بس ملكت نيبو سجب كاب أواسا بزمسة
ብናይ ኣዋሳ ስልጣናት ኣዋሳ ኣገባብ ከዓ ተፈትሑ ስለዚ መግዛእቲ ናቱ ሕዱድ ወይ ናቱ ሕዱድ ይፈጥር ከም ዓፈር ግን በቲ ናይ ብምክንያት ናይቲ መግዛእቲ ሕዱድ ተነፂሎም ወይ ተቆራሪፆም ኣይፈልጡን እኳ ደኣ ኩሉ ግዜ ትርክክቦም ማሕበራውን ካልእ ዝምድናታትን ስጋውን ዝምድናታት ቀጻሊ ግርማይ ሓወይ ተርጉምካት ያ ኣሕዛብ ናይ ሰለስቲኡ ብሓንሳ ነይሩ ዝነበረ ብሓንሳብ ነይሩ መሊሱልካ መስለኒ ማለት ብሓንሳብ ብሓንሳብ ኣብ ትሕቲ ሓንቲ ሃገር ወይ ኣብ ትሕቲ ሓደ መራሒ ነቢሮም ኣይፈልጡን እዮም ነናቶም ስልጠናት ነይሮም ኣብዚ ከባቢ እዚ ብዘን ትሪያንግል እንብለን 5 ሰልጠና ነይረን ግን እዘን ሰልጠና እዚኣተን ከዓ ሕዱደን ኣብ ነንሕድደን ዝተኣታተዋ በራዕሶል ኣፍ ደገ ባሕሪ በይሉል ኣፍ ደገ ባሕሪ ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ዘሎ ናይ ኤርትራ ኣፍ ደገታት ባሕርታት እየን እቲ ኣብኡ ዘለዎ ህዝቢ ግን ኣብ ማሕበራዊ ዝምድናቱ ኣብ ማሕበራዊ ፀገማቱ ምስ ስልጣን ኣውሳ ዝተኣሳሰረ እዩ ከምኡ እውን ናይ ረሓይታ ስጋ ውሽጢ ኣቱ ናይ ቢሮ ወይ ናይ ጉርፎ ካብ ኣበይኒ ማለት ካብ ከባቢ ናብሮ እቲ ቦታ ስለ ዝፈልጦ ካብኡ ንውሽጢ ወሎ ይኸይድ ቶም ኣህዛብ እቶም ኣብ ዓፈር ዘለዎ ወሎ ፀገም ኣጋጢሞም ንግርፎ ወይ ንኣበይኒ መፂኦም እዮም ዝፍረዱ ስለዚ ከምዚ እዩ ነይሩ እቲ መነባብሮ اوكي من زين العابدين يدخل مثلا زين فون يدخل يا انا هو قرمي سبحان الله شكرا قرمي شكرا اولا اشكركم على هذه الندوات الممتعه اللي قاعد تنظموها يعني وانا شخصيا طبعا اتعرفت على المناضل القرماي في دنكاليا يعني وأنا من الناس اللي أدوا الخدمة الوطنية في دنكاليا وحسين الآن أثار أسماء شخصيات عمل معها مثل الزميل إبراهيم شيخ الله يرحمه كان معنا في سوريا من طلاب جامعة حلب كلية الاقتصاد والزميل حسن خريف اللي اشتغل معه بعدين أنا مررت بمخيم الخوخة في طريقي إلى دنكاليا لأداء الخدمة الوطنية وكان مندوب الجبهة وقتها في الخوخة أحمد قعس بعدين الخدمة الوطنية في دنكاليا كانت بالنسبة لي نقطة تحول كبير كنت يعني أنا على علاقة وثيقة مع أبناء المنطقة قبل أن آتي إلى دنكاليا لكن قدومي إلى دنكاليا فتح مداركي وفكري وفهمي لإريتريا بطريقة مختلفة تماما يعني وإلى يومنا هذا أشكر أنا أنه أنا أتيحت لي الفرصة في أن أؤدي الخدمة الوطنية في دنكاليا الأخوة اللي كانوا معنا أحمد أحو اللي ذكر جده كان سلطان أحو يعني حفيد أحمد مش أحمد أحو المناضل أحمد أحو الطالب يعني كان حفيد السلطان أحو وكانوا معانا يعني الأخوان الله يرحمه طاهر محمد علي من شمال دنكاليا قريب علي محمد إبراهيم هو عبد الله يعيدي موجود الآن في أسمرة يخدم في الحكومة الإريترية بعد ما تخرج من سوريا ودخل عثمان إسحاق موجود في فنلندا وكان معنا محمد آدم محمد طبيب يعمل الآن في جيبوتي وغيره يعني مثلا أبناء أخوة المناضل على إسحاق ومحي الدين وكثيرين يعني كثيرين من أبناء هذه المنطقة كنت على علاقة وثيقة بهم وأفتخر بهذه العلاقات اللي أنا خلقتها مع هؤلاء الشباب يعني الأستاذان حسين عيسى وسيد عبد الرحمن شكرا لكم على هذه الأمسية الجميلة وعلى هذا التحليل الهادئ والوصف الدقيق والحرص الوطني الصادق اللي يجعل الواحد متفائل في أنه في إريتريا في عقول تفكر يعني وحتى مع وجود هذا الضرر الكبير وهذه الاعتداءات المتكررة على الإنسان العفري وهو إنسان هام جدا في المعادلة الوطنية الإريترية يعني مع ذلك وجود هذه الروح في أبناء هذه المنطقة من المناضلين من أجل التغيير ومن أجل العدالة أنا صراحة يعطينا هذا أمل كبير يعني أيضا يعني نحن لازم نتحمل مسؤوليتنا في المكونات الإريترية الأخرى في التعاطي مع خصوصية العفر
العفر لهم خصوصية شئنا أم أبينا يعني. وأحد الضمانات في التعافي الوطني الإريتري حيكون لما العفر يحصلوا على حقهم، والعفر أنفسهم أصبحوا جزء من هذا الهوان الذي يعاني منه كافة الإريتريين يعني. اليوم إحنا يعني مدوس علينا بالجزمة من قبل الدكتاتور كإريتريين كلنا بدون استثناء، لكن الإنسان العفري له خصوصية. في بعض الأحيان يقال، ودي مقولة صادقة، هي أول إنسان إريتري هو الإنسان العفري. الاستعمار الإيطالي بدأ بدنكاليا يعني، وأصبحت إريتريا دنكاليا منطلق ومبدأ تكوين إريتريا الموجودة حاليا بجغرافيتها يعني. والنظام بطبيعته الاستبدادية يسعى لإضعاف كل المكونات يعني، وده يقيسه بميزان الخطورة على وجوده واستمراريته. وهو يرى في العفر إن هم أحرار بعيدين عن مركزيته، لهم امتداداتهم العرقية والجغرافية، البحر أمامهم مفتوح. فالنظام بطبيعته القمعية والاستبدادية طبيعي جدا يرى في العفر خطر. ولكن نحن في قوى المقاومة ما نظرنا للقضية العفرية كواحدة من القضايا التي يمكن أن تفضح طبيعة النظام الاستبدادية أولا، وتبرز عدالة قضية النضال من أجل الديمقراطية ومن أجل العدالة من خلال قوى المقاومة لو استثمرت في هذا الأمر، وأيضا ساعدت أبناء هذه المنطقة في وضح توضيح قضيتهم وتوضيح رؤيتهم لإريتريا المستقبل يعني. هذا المساء كان من أجمل الأمسيات اللي حضرتها أنا، وسعيد جدا بالاستماع إلى هؤلاء الأخوة الكرام. ولكن سؤال صغير يعني ما كان موجود في جدولي، لكن لما تعرض الأخ المتحدث سيد عبد الرحمن لتكوين جيبوتي كان يتحدث عن الصوماليين والعيسى، فأنا استغربت يعني إسحاق وعيسى أنا فهمي إن هم صومال يعني كلهم، فإيش الفرق بين ليش أنت استخدمت عيسى في وصف عيسى وبعدين قلت والصوماليين يعني هل في يعني هذا الفرق الشاسع بين الأخوة المتحدثين بالصومالية في جيبوتي من يعني عيسى وإسحاق، ولا إيش كيف يعني المسألة هذه، ولا هي زلة لسان ربما؟ شكرا. بكل بساطة ممكن أستاذ؟ ألو؟ تفضل لا أنا قصدت كالسرقوم بالمناسبة أنا نتناتي السرقوم إذا حان سامس أيوة ولا سا أنا في جيبوتي كل دقيقة. يستخدموا أنا عارف إنه عيسى هي قبيلة إنها ناطقة بالصومالي، وقدبرسي وإساق كلهم الناس دي كلهم القبائل هذه قبائل شمالية صومالية، أنا عارف هذا الشيء. لكن في جيبوتي يختلف الوصف. في جيبوتي العيساويين باعتبارهم يعني كتار هناك أيام الاستعمار. أنت عارف القبلي المنظور القبلي عند الصوماليين يختلف منه عند العفر بالمناسبة. الصوماليين العيساويين دي رغم انه يتكلموا صومالي يتحدثوا بالصومالية، ولكنهم بالتحديدا في جيبوتي يقولوا نحن عيسى ما صوماليين، هم رغم انه يتكلموا الصومالي. اما قدبرسين عشان هم قليلين والإساق برضه قليلين في جيبوتي، هذا الوصف موجود في الدواوين الحكومية. قدبرسي تعتبر قومية هناك، و لا انت ما شايفها في عرب كلهم يعني العرب لما يقولوا الناطقين بالعربيه هناك قدبرسي واسحاق وعيسى كده موجود. هذا الوصف موجود في جيبوتي ومعتمد بالمناسبه. والعفر ما زالت لسان هذا موجود هناك، وانا عارف انه في النهايه هم صوماليين. شكرا لك، شكرا سيد عبد الرحمن. أنا بحال سيرو نتيز والكوسترقم أنا هم قاطعمي مس دنكاليا
ተላልየ ኣብ ግዜ ናይ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ሃገራዊ ኣገልግሎት ክገብር ኣብኡ ምስከትኩ እዚ ድማ ነጥቢ መቐይሮ ነይሩ ብሂወተይ ክብል ይኽእል እየ ምክንያቱ ኣረዳድኣይ ንኤርትራ ኣዝዩ ተቐይሩ ሽዑ ከዓኒ ተጋዳላይ ግርማይ ዘሚካኤል ኣብኡ ረኺበዮ ማለት እዩ ኣብ ደንከል ምስ በዓል ሳልሕ ጉልቦብ ዓምር ለሚን ምስ ብዙሓት ካልኦት ኣብቲ ግዜ እቲ ደንከል እናኣተና ብኾኻ ኢና ሓሊፍና እቲ ዝተወቅሶ ዝነበረ ኣብኡ ተማሃረሉ ቦታ ኣብ ኾኻ እውን ሽዑ ኣሕመድ ጋዕ ዝበሃል ወካል ናይ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ንሱ ተቐቢሉና ዳሕራይ ብመርከብ ጌርና ሰጊርና ማለት እዩ ደንከል ብዙሓት ደቂ ደንከል ያ ምሳና ነይሮም ቅድሚ ኣብኡ ምኻደ يعني ምሳና እዮም ተማሂሮም በዓል ኣሕመድ ሓው ወዲዩ ስልጣና ሓው ወዲዩ ስልጣና ሓው ካልኦት እውን ጣህር መሐመድ ዓሊ ዓብደላይ ዒድ ዝብሎ ሕጂ ብስመራ ዘሎ ዑስማን ኢስሓቅ ኣብ ፊንላንድ ሎ ብዙሓት ኣሕዋት دكتور حكيمي مالتي محمد آدم محمد دما اب جيبوتي يسرح له بإرترا سريحو بعصب دحراي جن كاب بإرترا هادي موسيو بجيبوتي يسرح له عجم مالتي كم حكيم زم محوات لهم مش يزقربوا وبطعم مسات زخوني هدئ زبلي ابتي كممتاني آلاتهم بطعمتو كوغاز زخونو وحل نزل له وعقباب إرترا وحقراو نزل سبار قرار باي مغربهم مقصهم ديلي مالتي ግን እንታይ ከዓ ተረዲአ ካብ ዝሶም ዝዛረቡ ዝነበሩ እዚ ብተደጋጋሚ መጥቃዕቲ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ዓፋር ዝወርድ ዘሎ ህዝቢ ዓፋር ድማ ብጣዕሚ ኣገዳሲ ኮምፖነንት ናይ ህዝቢ ኤርትራ ምዃኑ ስለዝኣምን ኣነ ኣብ ልዕሊኦም ዝወርድ ዘሎ ኣደራዕ ኣብ ልዕሊኦም ዝወርድ ዘሎ ጭቆና ወፅዓ ናይ ኩላትና ወፅዓ ክንሪኦ ክንክእል ኣለና كسب حجي جن كوي أي ترائين يزولو عفار دما ناتهم بحريات هاللوم ناتهم فريز بلي كونتات هاللوم مع إريترا إريترا انتدى نبول كتملس كوينا بتعناها تملس كوينا بعفار يزجمر بحالا يعني عفار نبعلهم كابتم الزيوم أدرع زودا كلون توزعي بزغزيزي اب اريترا جن ان كملس انت لا اخوين ابتي محاور وي اكالات ناي حزب اريترا بعفار كجمرالو ولا تي هاغراونت ناي اريترا بعفار يجمروا يزبحلوا اني امنو ليزي نغرزي دنكال يا كل خالي او رجعتات ناي اريترا زخونت بوسل زيمرت بروسيس ناي متحاز اريترا ناي محنصاز دوبات اريترا اتسرعات بإرترا زلو ጮቋኒ ስለ ዝኾነ ኩሉ ሻዕ ንሓደ ፈሊኻ ካብቶም ካልኦት ክትዳኸሞ ኣብቲ ባህርያት ናቱ ኣሎ ዳሕራይ ድማ ብምንታይ ዝመዝኑ ንሱ ኣብቲ ምህላውን ኣብቲ መቐፀልትኡን ሓደጋ እዙይ ሓደጋ ዝኸውን ብኡ ዝጀምር ንዑኻ ኣዊ ኣትኩሮ ዝገብር ንዑኻ ይሓርም ቅድሚ ኩሎም ካልኦት ንሕና ድማ ከም ተቃወምቲ ሓይልታት እዚ ኣደራዕ እዚ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ዓፋር ዝወርድ ዝነበረ ከም ሓደ ናይ መሰል ከም ሓደ ናይ ዴሞክራሲ ከም ሓደ ናይ ፍትሒ ሕቶ ከምኡውን ነቲ ገፋዒ ነቲ ወፃዒ ነቲ ጨቋኒ ስርዓት ክሽፍ ዝኽእል ካርድ ኣብ ኢድና እንከለና ፅቡቅ ጌርና ይተጠቕምናሉን ባህላዊ እዚ እውን ነቲ ንቃለሰሉ ዘለና ምእንቲ ፍትሕን ምእንቲ ዴሞክራሲን محيلو نيرو دامر اي مداخمون نيرو دحر حجون كنسرحلو زغبانا حتو خوينو يسمعني ويغني لي ابزي ابكي له تحطو مليسو نيرو انتي مالتيو عفار بعد زعما سومال تزرب كلها عيسى بينهم فليها نتوم كانوا السومال تبلو نتوم عيسى سومال زي تبللو مخنيات انتي اللي تبلكوس او ابتي ولا ابتي اما اقلا ناي جيبوتي كوم يمزتقومو قداي ነገር ኩላቶም በብሽሞ يمزتقسو دحراي ግን መብዛሕቱ ግዜ ነተን ክልተ ቀቢላታት ናይ ዓፋር ሓንቲ ኢስሓቅ ኮይና ተኸላይቲ ጎሮፍ ዲያውስ ግርማይ ኣርመኒ እዚኦም ኩሉ ሻዕ ሶማል ይባሃሉ ንዒሳ ግን ሶማል ኣይብልዎን ኣይባሃሉን እዮም despite the fact ንሶምን ሶማል ይዛረቡ እዮም ግን ብሽሞም ይምዝጥቀሱ ሶማል ተባሂሎም ኣይፅውዑን እዮም ኣብቲ ፖለቲካዊ ኩንነት ናይ ጅቡቲ ኢሉ ገሊፅዎ ኣው ሰይድ ዓብድራሕማን ወይغني لي يغني لنا زين العابدين
اوكي. صلاح الأحمد. اوكي، شكرا. صوتي مسموع؟ مسموع. تمام. بصراحة يعني لا أبالغ إذا قلت بأن هذه الورقة التي تقدم بها الأخ العزيز سيد عبد الرحمن وثم ما أضاف إليها من تكملة من قبل الأخ العزيز حسين عيسى محمد، بصراحة فيها طرح وعي استراتيجي مؤسس وعميق لما يمثله العفر من وزن تاريخي ومجتمعي وجغرافي جيوسياسي. وأعتقد العنوان جاء يعني متوائم أو موائم مع هذا الوزن، ولذلك حوار لوعي مشترك أحسبه اختار أو حتى الإخوة اختاروا دور العفر في معادلة البحر الأحمر، ولم يخصص الأمر لعفر إريتريا أو عفر جيبوتي أو عفر أثيوبيا، إنما كان التناول يعني العفر كمجتمع أو كشعب أو كما يعرفون أنفسهم أهل العفر، عفر أمت. وكما قال الأخ جرماي بالفعل فهي ورقة دسمة ثمينة وقنية تحتاج إلى تفكيك يعادل حضور وزن العنوان. وللأسف نحن يمكن هذه الندوة بالرغم من أنه كنا في بداية الأمر كنا يمكن زي 54 عضو حضور، وفي 54 ربما يمكن لو ما أبالغ أقول يعني 45 كلنا من خلفية كانت بتاعت جبهة التحرير، فبالتالي يمكن ما كان أسفي هو إنه تعاملنا مع الإخوة العفر في إطار التمجيد وفي إطار ربما يمكن لحسرة بتاعت شعور، ويعني زي ما قال أخ الزين شوكاي ربما لخصوصيتهم. أنا كنت أعتقد الناس كانت مفروض تركز في العنوان أكثر من العواطف اللي ممكن إحنا شوية ذهبنا إلى عفر دنكاليا أو عفر إريتريا بالذات، وبعض الأسئلة بتوريك إحنا يعني فقيرين جدا في معرفة تفاصيلنا ذاته كإريتريين ومكوناتنا، وده يعود أيضا ربما لظروف يعني قياب استقرار بتاع إنه نكون في دولة كان حتوفر لنا الأسئلة اللي طرحت، وكان أيضا توفر لنا حتى الخصوصيات التي ذكرت بالنسبة للإخوة العفر. أنا تقريبا ما بشعر أبدا بقربة ولا بشعر بانفصال عن إخوتي العفر خالص يعني، لكن هذا لا يعني إنه برضو يعني إنه قاعد أنتقد ما قيل من التمجيد وما قيل من حق مكون العفر في إريتريا. مع ذلك أنا عاوز أحاول ألملم وأعود يعني أعود إلى العنوان أرحم هو، لأنه ده هو اللي يهمنا يعني، لأنه لما أنت تقول العفر في يعني دور العفر في معادلة البحر الأحمر إنك تعني مجتمع، ما تعني هوية قطرية في دولة محددة من انتشارهم، إنما تعتني بأنه العفر ككل ودوره. أنا أستغرب إذا كان في البحر الأحمر ما هم معنيين هم عفر إريتريا، ما معنيين هم عفر إريتريا، ونسبيا قد يكون العفر الموجودين في جيبوتي، بمعنى أنه العفر للأسف الشديد هم بدل يعني أن يكونوا هبة هذه الجغرافيا، لكن أصبحوا نموذج لضحية لعنة الجغرافيا، وهذا لسبب واحد، وأنا حكون قاسي في الجانب ده معلش حتى لو أول، هم ضحية أنظمة أو عقول بتاعت أنظمة حبشية أبثينية
في اديس ابابا وحاليا في اسمره للاسف الشديد يعني. والا ما قيل من قوه يعني العفر اللي كان المفروض يضيفوه للدوله الاريتريه او يضيفوه للدوله الاثيوبيه، كانوا يكونوا جسر زي ما يعني تفضل اخ شوكاي. وجودهم الطبيعي كان حيضيف تواصل انساني غير عادي، لانه ذاته يكسر هذا الحدود ويكون في تواصل طبيعي. اعتقد لما نتناول الامتداد الاريتري على السودان ما نتفاعل معه بنفس التفاعل اللي احنا الان يعني تفاعلنا به. ربما حساسيه الموقع بتاع الجيوسياسي اللي يمثلوه العفر. لذلك انا اقول كل ما الناس تركز استراتيجيا في فهم بتاع وعي استراتيجي مؤسس يعني في الذي ذكر من قوة وعناصر وعوامل العفر اللي ذكر في الورقة، كنا فعلا حيكون عندنا تفكير موحد حتى مستقبلي ما هو موجود من امتدادات بتاعت فليقل قوميات او مجتمعات ممتدة في الجوار. انا سؤالي بعد ذلك هو ذكر الإخوة عناصر قوية ومقومات قوية للعفر، بحيث انه يكون عندهم اذا الناس استثمرت هذا العوامل القوية دور كبير في مسألة معادلة البحر الأحمر. والمعادلة تعني هي التنافس الموجود الآن والصراعات الموجودة الآن، بالذات هم جنب باب المندب وأيضا الخليج اسمه عدن، وأيضا ملتقى بتاع محيط وبحر، والآن فيه تنافس يعني. فسؤالي لكن أنا أقول وين عناصر الضعف اللي أفقدت يعني هذا الدور في المعادلة؟ هذا واحد. السؤال الطبيعي اللي ممكن أيضا أذكره في وجود هذه العقلية اللي ما قدرت تكون لا دولة في أثيوبيا ولا دولة في إريتريا، ولا أستثني أيضا يعني الجانب الجبوتي، لكن هو أخف حدة يعني هذا الأمر دار أسأل الإخوة، هل أداكم إنكم تتقدموا بشعور الانتماء العفري القومي في الدرجة الأولى وأبطل الانتماء الهويات القطر لدولة؟ أنا دار أقول شنو، جوهر محمد في اللي هو الأورومي لما سألوه في أمريكا وأثناء ما كان معارض قوي للوياني، أعتقد في قناة الجزيرة واستضيف يعني، قالوا له أنت الآن الشعور هل وصلت بك إنك تقول أنا أورومو في الأول ثم أثوبي، ولا أثوبي في الأول ثم أورومي؟ فأنا نفس السؤال ده عاود أعكسه للإخوة يعني سيد عبد الرحمن، والمأساة اللي مرت بالعفر هل أدتكم إنكم تقولوا نحن عفر في الدرجة الأولى ثم إريتريين يعني في الدرجة الثانية، أو ما زال الشعور اللي ذكروه الإخوة من وطنية العفر يعني موجودة إنكم تقولوا إريتريين في الأول ثم يعني عفريين في الثاني؟ وسؤال آخر، ما هي مدلولات مسمى تنظيم عفر البحر، تنظيم الديمقراطي لعفر البحر الأحمر، ربطه بالبحر أكثر من إنه يكون عفر إريتريا أو حتى عفر دنكاليا؟ ليه ومن وين استمد هذا وشنو المدلول وشنو فحواه؟ شكرا. أستاذ سيد تبدأ ولا أجيب أنا؟ أوكي، ممكن صالح ترجمة. اوكي، صالح ممكن نترجم كلامه بالاختصار. ترجم. مرحبا. صالح الأحمد أولا يشكر الأستاذ سيد عبد الرحمن
والإضافة القيمة التي أضافها حسن علي كانت بجد بحقي بمجمرتاني مسكانايني نخلتياتهم كمو بفلاي بمجمرتان نتاز قربت عميق تحستو زلوا ورغت نزغربه سيد عبد الرحمن كمونتي رزين توساخينا حسن علي نز عميق تحستو زلوا ورغت زي بزيادة بتقداسنت كرئن كمتي استراتيجيكاوي أمتين نايت بوتان استراتيجيكاوي كونتات نايت بوتان كرئي بزخل قريب يون تخونه ابز غزازي زتساتفنا لومي ببزح سغاب 54 ناكل سبات نيرو ግን መብዛሕትኡ ድሕረ ባይቱ ናይ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ዝኾነ እዩ ነይሩ ብኩሉ ሸነኻቱ ኩሉ ሓቢኡ ነይሩ ተዝኸውን ብዙሕ ደስ ንበለ ንሱ ስለ ዝኾነ እውን ቀንዲ ናብቲ ወረቐት ብዙሕ ኣብ ክንዲ ምትኳር ኣብቲ ስምዒታዊ ወይ ከዓኒ ናይ ሞጎሳዊ ዝዓይነቱ ወይ እውን ኣብቲ ታሪኻዊ ዝያዳ ሃገርነት ዘጉልሕ ኣብቲ ግደ ናይ ዓፋርን ብዝተፈላለዩ ናይ ደቂ ዓፋር ዝርአ ዝነበረ ታሪኻዊ ነገራት ኣብኡ ኣተኲርካ ተዘሪቡ እዚ ማለት ኣነ ግን ኣብቲ ትሕዝቶ ናይቲ ወረቐትን ኣብቲ ስትራቴጂካዊ ኣገዳስነቱን ኣብኡ ኣተኲርካ እንተዝዝረብ እቲ ዝሓሸ ምኾነ ነይሩ ይብል እዚ ማለት እዩ ግን ነቲ ዝተባህለ እውን ክበሃል ኣይነበሮም ወይ ክበሃል ዘይብሉ ነገራት እዩ ማለት ኣይኮነን ከምቲ ኣቃውምጣ ናይ ዓፈር ስትራቴጂካዊ ዝምድና ኣብ ምፍጣር ዓብዪ ቦታ ክፃወቱ ይኽእሉ እዮም ዝብል ብሓቂ ትክክል እዩ ኣተኲርና እውን ብዙሕ ናይቶም ስግረዶም ዝኸሩ ዝምድናታትና ክንርኢ ከለና ብዝያዳ ዝዝረበሉ እዚ ዝምድና እዚ እዩ ምክንያቱ ከዓ እቲ ኣገዳስነት ናይቲ ቦታ ስለ ስትራቴጂካዊ ኣቀማምጡ እዚ ጂኦግራፊካዊ ኣቀማምጣ እዚ ዓፈር ብሓደ ወገን ዓብዪ ቦታ ዝህቦም ክኸውን ከሎ በቲ ካልኣይ እውን መርገም እዩ ነይሩ ምክንያቱ ኩሉ ናይቲ ሽግራቶም ፀገም እዚ ጂኦግራፊካዊ ኣቀማምጦም እዩ ኮይኑ ግን ኣብዚ ጂኦግራፊካዊ ኣቀማምጦም እዚ ግዲኦም እንተዝፃወቱ ንምዕሪት ናይ ቀይሕ ባሕሪ ጠቃሚ ምኾነ ነይሩ ምዕሪት ክንብል እንከለና እቲ ኣብቲ ቦታ ዘሎ ኩሉ ዝምድናታት ብማዕረ ዝኸደሉን ኩሉ ዝረብሓሉን ምዃን ናይቲ ከባቢ ማለት እዩ እዚ ኢለ እንታይ ንበልኩ እንታይ እዩ እቲ ድኽመት ከምፅእ ዝኽኣለ ወይ ናይ ድኽመት ረቋሒ ናይ ዓፈር በዚ ደረጃ ዘለዎ ክኸውን ዝኽኣለ ኣብ ኩሉ እቲ ዝሓለፈ ናይ መግዛእታት ስታት ብከምዚ ደረጃ ዝክሓልፉ ዝኽኣሎም እቲ ረቋሒ እንታይ እዩ ክብል ደለኹ ካብኡ ቀፂለ ግን ኣብቲ ቀንዲ ሕቶይ እውን ክኣቱ ሓደ ካብቲ ሕቶይ ሕጂ ብምክንያት እዚ ኩሉ ዝሓለፍኩሞ ሽግር ኣብ ቀዳምነት ክሰርሕዎ ዘገደደኩ ኣብ ቀዳምነት እተሰርሕዎ እቲ ዓፈራዊ ብሄርነት ድዩ ወይስ እቲ ኤርትራዊ ሃገርነት እዩ እዚ ሓደ እቲ ካልኣይ ዴሞክራሲያዊ ውድብ ቀይሕ ባሕሪ ዝብል ንገዛእ ርሱ ካብቲ ዝኾነ ይኹን ኤርትራ ወይ ናይ ሃገር ምልክት ዘርኢ እንታይ ትርጉም ናይዚ ስም እዚ ብቀይሕ ባሕሪ ጥራሕ ኢሉ ምስማዩ ዝኾነ ብድሕሪኡ ዘለዎ ትርጉም ኣለዎ ድዩ እንተለዎ ኮይኑ እንታይ እዩ ትርጉሙ تفضل مرحبا حسن تفضل تبدأ أستاذ سيد أبدو أوكي مرحبا شكرا للأخ صلاح علي أحمد أخي العزيز فعلا من السؤال الأول إيش كان هو؟ السؤال الأول هي يعني ما هي العوامل التي أدت إلى هوان العفر اللي هو إلى ضعف هوان أكيد طبعا العفر يعني حسب الخارطة السياسية ينقسم إلى 3 دول هما
الضعف الموجود مثلا يعني تحديدا في دنكاليا هو الضعف ما هو موجود في اريتريا اساسا يعني. ولكن العفر اذا ما قارنا العفر باريتريا واثيوبيا فيما سبق يعني كان الافضليه يعني اقتصاديا واجتماعيا بحكم الموقع الجغرافي. كانت يعني بالنسبه لنا في دنكاليا العفر في دنكاليا كان عندهم مجال اوسع للحركه، وبحكم موقعهم في موقع تجاري هام كان عندهم يعني اتصالات بالضفه الاخرى من البحر الاحمر اللي هي منذ وقت طويل طبعا في اليمن وفي جنوب المملكه العربيه السعوديه. عشان كده النمو في دنكاليا كان افضل اقتصاديا. كان يعني منطقه دنكاليا كانت افضل، لكن مع مجيء الجبهه الشعبيه يعني حالنا حال كان يعني بقيه الارثيين ربما يكون اسوأ باعتبارنا نقع في منطقه صحراويه تعتمد على الحراك التجاري. عشان كده العذر الذي فرضها النظام من كل النواحي من البحر وشرقا وغربا وجنوبا. تخيل انك الناس اللي عايشين في الصحراء هذه وكان كل اعتمادهم على التجاره البحريه، يعني مش فقط صيد الاسماك. يعني بالمناسبه نحن حتى الان يعني اليمن فقط مش يعني باعتبارنا عندنا امتياز في جيبوتي نقدر نعيش في جيبوتي، لكن مغلق الحدود. واثيوبيا يعني من جهه اثيوبيا الحدود مغلقه، لكن وده له ما يبرره. اما الحدود بين جيبوتي واريتريا ما يعني لسبب غير معروف بين الدولتين مغلق منذ استقلال اريتريا يعني. هذا اولا. وبالتالي هذه الاشياء كلها يعني تجعل العفر يعني الى حد ما ضعفاء اقتصاديا. الناس اللي اذا صرت ضعيف اقتصاديا حتكون في نهايه المطاف هذا ينعكس على جميع جوانب حياتك يعني. هذا اولا. ثانيا انا ارثي او عفري اولا. انا عفري اولا منذ منذ الازل، منذ وقت غير معروف. هذا اولا. ومسلم منذ 1400 كم ونيف. وإريتري منذ أن رسمت الخارطة السياسية. على هذا المستوى أنا عفري أولا منذ وقت غير معروف، ومسلم منذ 1400 سنة. يعني ثقافيا أنا مسلم يعني. وأنا إريتري منذ أن وضعت هذه الخرائط السياسية. أنا كعبد الرحمن غيري ممكن العفر الآخرون ربما لا يقولون هذا الشيء. نحن نؤمن بالخارطة السياسية لأننا مضطرين نقبلها. هذا هو الواقع. لا أنا ولا غيري ولا أنت يعني كونا أو رسمنا هذه الخرائط، وجدنا هذه الخرائط رسمت، نحن مضطرين نتعامل مع بعضنا في إطار هذا الواقع. لذلك أنا كعبد الرحمن عفري أولا، لأنه إيش مثلا يعني أضرب لك مثلا يعني أنا لما جيت إلى أوروبا أول ما جيت في المنطقة اللي جيت فيها يعني أخوي اللي موجود هنا كان يفتش واحد عفري إذا كان موجود قريب من المنطقة هذيك، يكون جيبوتي يكون يعني في جنبي ما مهم. بعد كده إذا ما في يقول ما في سهاوي، وكان يفتش كده يعني. إذا بعد كده إذا ما في يقول في إريتري، يعني كان يفتش عن إريتري يعني عشان يستقبلني هناك يعني الهوي يعني بهذا الشكل يعني. وأما من ناحية جميعنا مضطرين نقبل هذا الوضع. نحن ما يعني مش نحن
الوضع الموجود في يعني في العالم كله، يعني الصين اللي ما قدرت يعني تاخذ تايوان، رغم انها يعني عارف انها هذا جزء من الصين، وانفصل عنها اثناء الثوره الصينيه، لكن مع ذلك هناك حاجز، رغم انها قوه اقتصاديه وعسكريه. ما بالك عن العفر يعني. لا العفر ولا الاخرين الناطقين بالتجرينية موجودين في الضفه الاخرى من الحدود، لكنهم اذا العامل الاجتماعي يختلف عن الحقوق والواجبات. مثلا هذا الجانب الثاني، انا في جيبوتي اقدر اعيش، وفي جنب اقدر اعيش، ولكن قد يكون طموحي محدود. طموحي حيكون محدود لانه انا مش ابن البلد اللي شاركهم في الحقوق والواجبات. عشان كده اقدر اعيش، لكن انا عندي زي ما اقول الديره، مكان اتولدت فيه، مكان انتمي له. مع ان عفري، لكن انا خارج نطاق عفر جبه، خارج نطاق عفر جيبوتي. مع ذلك اقدر اعيش، عندي اولويه من الاخرين ممكن، ولكن حيكون طموحي محدود. عشان كده نحن مضطرين نقبل هذا الوضع. ثالثا، السؤال الثالث شو هو؟ افسح المجال للاخ حسين. مدلول مسمى البحر الاحمر، عفر البحر الاحمر. هذا ما اتركه للحسين، انا هذا الشيء انا اعرفه. في كل الاحوال مدلول بالمناسبه، اول ما انا وقتها كنت شاب، لما في 93 94 الى 95 96، في الاوقات هذه كنت في عصب انا وحسين، جميعنا كنا في عصب. وقتها كنا نشعر الجبهه الشعبيه كانت تعامل الناس في منطقتنا بالمناسبه معامله المنتصر للمهزوم. اي واحد يتكلم تقول انت ذنب الدرق، كان يقول يعني. الشعور العام بالمناسبه، الشعور العام وقتها كان ايش؟ الناس ديل رافضيننا. عشان كده انا من الناس بالمناسبه اللي شاركت في اول مؤتمر لعفر البحر الاحمر. وقتها يعني من الناس اللي رفضوا الاسم هذا، لكن الاغلبيه اختارت الاسم هذا. ولكن يعني انا كنت في المؤتمر وانتخبت فيها من ضمن اللجنه المركزيه من ضمن لكن انا بالنسبه لي عفر البحر الاحمر بالنسبه لي كان اولا كان غريب، ده واحد. ثانيا كنت شايف فيه خلط جيوسياسي. عفر البحر الاحمر لا يختصر في اريتريا، يمتد العفر تمتد لجيبوتي، والبحر الاحمر يمتد لباب المندب الى سيان يعني. وبالتالي يعني صراحه كنت ارفضه، وتحدثت في المؤتمر بالمناسبه وقتها. ولكن في النهايه يظل اسم، وقبلت راي الاغلبيه. وشكرا. أنتقل إلى الترجمة ولا أضيف أنا بعد ممكن تضيف. ما كثير. بالنسبة عندما نتطرق إلى عناصر الضعف، أنا ما فصلتها تفصيل كثير، لكن خلال حديثي تطرقت كان إليها. ومن هذه العوامل عوامل ذاتية. قلت أن هناك عوامل ذاتية أدت إلى وصولنا، يعني العفر بصفة عامة، وصولنا إلى المرحلة هذه أو إلى الوضع الذي موجودين فيه. منها يعني عدم قدرتنا على بناء مؤسسات قومية جامعة تتجاوز الحدود لتوحيد الخطاب والرؤى. مثلا الناس يعني إلى الآن يعني التعامل حسب الخريطة شيء موجود، لكن هناك بعض الأمور
الناس كان يجب أن تتفق فيها. الآن مثلا كمثال إذا نظرنا إلى إخوتنا العفر في إثيوبيا، وخاصة الذين يتماهون مع ما يطرحه زعيم حزب الازدهار أبي أحمد، قاعدين يعني يحاولوا تقوية مطالب إثيوبيا من خلال أنه دنكاليا أرض عفرية وعصب أرض عفرية، والأرض العفر هي ملك العفر كلهم وهي تعتبر أرضنا يعني. هذا يعني لو كان استطعنا نحن كعفر كان عندنا مؤسسات بناء مؤسسات خاصة بنا يعني لنوحد الخطاب ونوحد الرؤى في المسائل الاستراتيجية مثل هذه المسائل، حتى لا يتم استغلالنا من جهات خارجية في أمر كان كذا أو كان آخر. كذلك يعني لم نستطع يعني بناء تحالفات استراتيجية مع القوى المحلية. مثلا نحن كعفر دنكاليا مثلا نحن عندنا شركاء في الوطن حتى الآن. مثلا عدم يعني مثلا تفاعل القوى الوطنية مثلا قوى المعارضة لا نستطيع أن نحملها لهم فقط. هناك كذلك من طرفنا في تقصير من النخب التي تحاول أن تمثل مجتمع العفر في دنكاليا، لم تستطع أن تقنع هذه القوى لكي تتفاعل معها بصورة إيجابية وتخلق من خلالها تحالفات مع هذه القوى. كانت قوى محلية أولا وبعدها القوى الإقليمية والدولية على أساس المصالح المشتركة. كذلك يعني تطرقت لها في المرة الماضية، نحن كعفر لم نتمكن من تحويل قضيتنا إلى ملف دولي، وهذا تقصير نتحمله نحن خاصة يعني باعتبار أنه هذه مسؤوليتنا. كان المفروض نجد طرق من خلالها نستطيع تدويل هذه القضية وإيصال صوتنا إلى المحافل الدولية والمحافل الإقليمية حتى يعني يتفاعلوا معنا. وبصفة عامة طرحنا أنه ضعف المشروع القومي العفري حتى الآن نحن نفتقر إلى مشروع قومي موحد. ما يعني مثلا حتى بغض النظر عن عندما أقول مشروع قومي لا أقصد أنه العفر في الثلاث دول. نحن عفر إريتريا إلى الآن كقومية أو كمكون لدينا خصوصياتنا ولدينا يعني أمورنا الخاصة. لم نستطع أن يعني نخلق مشروع أو نتفق على مشروع قومي موحد يجمع النخب ويوجه طاقتهم يعني. لذا نجد أنه مثلنا مثل بقية المكونات الإريترية لدينا تنظيمات تدعي تمثيل المكون العفري، مشتتين القوى، مبعثرين، كل يعني ينزل من واديه، يعني بعضها يغلب عليها الطابع قبلي وبعضها يغلب عليها طابع مناطقي وبعضها يعني مرهونة بالاستقطابات الخارجية. يعني مثلا عندما تكون هناك مشكلة بين إثيوبيا وإريتريا ورقة تنظيم عفر البحر الأحمر يتم تحريكها في هذا التوقيت. يعني إلى الآن نحن ضعفنا هو عدم قدرتنا على خلق مشروع يعني قومي موحد باسم عفر إريتريا أو باسم عفر دنكاليا. وكذلك يعني نفس المعاناة يعانوها إخوتنا العفر في الثلاثة الدول. وهذه العوامل هي التي أدت إلى الضعف يعني حسب رأيي. أما عملية الانتماء إذا لم نخفي على بعضنا البعض
حقيقة يعني في بعض النخب وبعض الشباب الآن واصلين إلى حد أنه وطن نذل فيه لا حاجة لنا به، وطن نستعبد باسمه لا حاجة لنا به. يعني حتى نحن الآن اللي عارفين خطورة هذا الشيء وعارفين المكاسب التي ممكن أن يحققها العفر في ظل دولة ديمقراطية في ظل إريتريا الموحدة، نحن نظل متمسكين آملين أن يخلق بديل ديمقراطي يؤمن بالشراكة الحقيقية ويحقق المطالب التي تطالب به العفر وغيرهم من المكونات. لكن هناك من وصلوا إلى مرحلة اليأس، وبدأ الانتماء العفري أو الانتماء القومي يطغى على الانتماء الوطني، لأنه معناها أنا باسم الوطن هذا أنا قاعد استعبد، يتم استعبادي باسم هذا الوطن، يتم إذلالي باسم هذا الوطن، ليس لي أي حق داخل هذا الوطن. يعني وطن ما يحقق لي أي شيء، أنا كيف أتمسك به؟ الأوطان هي تصون كرامة الإنسان، تحقق مطالبه، تنمي انتماءه. لكن إذا كان كله بالعكس، لماذا أنا أتمسك ما هي المنافع؟ ما هي يعني بنظرة المصالح؟ يعني أنا ما عندي أي مصلحة بالتمسك باسم إريتريا كمواطن، يعني بس أنا وطني إريتريا، يعني إيش الفائدة؟ بهذا المنطق في بعضهم الآن والله وبصوت عالي قاعدين يعبروا أنه هذا الانتماء أصبح لعنة، لأنه نحن ما حققنا أي مكسب وأي مصلحة مما ناضل من أجل تحقيقها آباءنا وقدموا الغالي والنفيس من أجل. لكن نحن نؤمل وما زلنا ماسكين على هذه الجزئية وهذا الانتماء، آملين في تحقيق التغيير. أملنا في التغيير وفي الدولة الإريترية القادمة على أساس تكون كمان دولة مبنية حسب يعني حسب عقد اجتماعي متفق عليه بين الجميع، حتى لا يعني تجريب المجرب حتى لا يجرب، لأن الناس وصلوا إلى مرحلة أنه بدأت تطغى يعني حقيقة، يعني أصبح الاسم حتى اسم إريتريا أصبح لعنة، إني أنتمي إلى إريتريا أصبح لعنة، أن تتابعني في كل مكان. وفكر بعضهم حتى ينادون بفك الارتباط بدون خفية، لأنه أنا إذا كان حقيقة بعض المرات يعني شيء فيه مرارة ونحن نعتبره نكران للتضحيات اللي قدمها الشهداء والآباء من أجل أن يتحصل هذا الوطن على استقلاله، لكن مع هذا تجد أنهم في طرحهم يعني هم ليسوا مجافين للحقيقة، لأنه حقيقة فاض الكيل والناس أصبحت وصلت إلى البعض من النخب حتى وصلوا إلى مرحلة اليأس. ولهذا يعني أنا شخصيا عن نفسي ممكن مثل ما قال سيد عبد الرحمن، أنا في الانتماء أنتمي إلى قومية العفر، ثم أنا إريتريا عفري، لكن ليس الجميع اليوم يقولون هذا الشيء، يعني رافعين راية فك الارتباط نظرا لأنه كم و30 سنة من النضال، بعدها كم و30 سنة من الاستعباد والذل والقهر، يعني حقيقة ولدت مثل هذه الأمور. وفي عوامل تساعد، عوامل إقليمية وعوامل تساعد على تنمية مثل هذه المشاعر، وإذا لم نتكاتف نحن كشعب إريتري مع بعضنا البعض قد نخسر بعضنا البعض حقيقة من خلال هذه التصرفات التي يتصرفها النظام الجائر الموجود على سدة الحكم في إريتريا. وشكرا. أستاذ قرماي، ايوه.
يعني دقيقة بس إضافة يعني والله النقطة مهمة هذه يعني بالمناسبة. ياتو هذه اللي هو اوكي انا مسألة ذكرت الانتماء. مسألة الانتماء في إريتريا لن تنمى بالمناسبة. خلاص اوكي انا أيوة لن تنمى. ماسكها أيوة لا. عادي حركز عليه. أيوة لا. حابدا بالترجمه بتاعتك انا دحرنا صنت ابعسب نيري ابتوانتي ህዝባዊ ግንባር ወይ ዝነበረ መንግስቲ ዝምድናታት መንጎትና መንጎ ኦምን ኣብ መንጎቲ ናይቲ ቦታ ተቐማጥን ናይ ሰዓርን ተሰዓርን ዝዓይነቱ ዝምድናታትን ስምዒታትን ነይሩ እዩ እዚ ክርድኦ ዘለና ጉዳይ ኮይኑ ዓፈር ቀይሕ ባሕሪ ካበይ ዝብል መፅኡ ንዝብል ግን ዓፈር ቀይሕ ባሕሪ ክሪኦ ከለና ከም ስሙ ወሰን የብሉ ቀይሕ ባሕሪ ካበይ ናበይ ዝርጋሕ ኩላህና ኣብቲ ከባቢ ንፈልጦ ኢና ጅቡቲ በቲ ሓደ ወገን ንወገን የመን ገፅካ ኣብዚ ኩሉ ቦታታት እዚ ዝርጋሕ ስለዚ እዚ ስም እዚ ኣነ ማለት ንጹር መልእኽቲ ዘመሓላልፍ ኮይኑ ስለዘይተሰማዓኒ ኣነ ወይ ናብቲ ምስራቱ ከም ስም ኣይተቐበልኩን ግን ናይ ብዙሓት ርእቶ ኮይኑ ብቲ መወዳእታ ናይ ብዙሓት ርእቶ ተማእዚዝካ ምኻድ ጥራሕ እዩ ስለዚ ከምቲ ዝመፆ ተቐቢልናዮ ብዛዕባ እቲ ወፅዓ ግን እቲ ናባና ዝወረደ ከምቲ ኣብ ካልኦት ዝወረደ ወፅዓ ኮይኑ ግን እቲ ናባና ዝያዳ ወፅዓ ዝገብሮ ንሕና ኣብ ኣፍ ደገ ባሕሪ ወይ ማዕፆ ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ስለ እንርከብ ኩሉ ዝምድናታትና ድማ ምስ ናይ ንግድ ኣብ ንግድ ጥራሕ ኣብቲ ምግፋፍ ዓሳ ይኮነንቲ ምግድታትና ወይ ንጥፈታትና ናይ ኣብ ኩሉ መነባብሮና ኣብ ንግድ ዝተመሰረተ እዩ ንግድ ድማ ምስቲ ከባቢና ዘሎ ጅቡቲ ኢትዮጵያ ከምኡ እውን ስግረ ባሕሪ ስዑድያ የመን ምስ ኩሉ ኢና ንግድ ነካይድ ነርና ስለዚ እዚ ኣብ ደገ እዚ ዕፁው እንተዘይከውን ሎሚ ቁጠባዊ ኩነታትና ኣብ ዝሓሸ ምኮነ እዚ እንተደኣ ተዓፅዩ ግን እስከ ንበል ንርዱእ ኩነታት ምስ ኢትዮጵያ ዝተዓፅዩ ንበል ስጋብ ምስ ጅቡቲ እውን ዕፁው እዩ በቲ ካልእ ሰጊርካ ንክትከይድ እውን ዕፁው እዩ ስለዚ ቁጠባዊ ድኽመት ዘለዎ ኣብ ኩሉ ህወቱ ድኽመት ከረጋግፅ ወይ ድኽመት ከርኢ ናይ ግድን እዩ ምክንያቱ እቲ መፍትሕ ናይ ኩሉ ህወት ኣብ ዝሓሸን ኣብ ዝሓየለን ደረጃ ንክህሉ ቁጠባዊ ዕብየትን ቁጠባዊ ሓያልነትን ኣገዳሲ እዩ نحن خا انت ذات عبد الجباحر التعاسيو كالي نبرلو سداتات دروتن ويلن كبهالي قال سلازي كابزز مصيفون انتتي اتي متاسسار زملكت اينا يقدم عفر دو ايرتراونت دو جلزبل ግን انا بناتي يكملوا سوناتي تاشمو أنا قدم عفر كاب معسى أنت دعالتاني كاب مفتر وين كاب قدم تاريخ حسكا عفر أو مخاني يفلت كمون إسلامية كاب شحن 400 دحر إسلامنا بتوتاتي متاو كاب زوان زوين إسلامي متأثر اللون وإسلامي من النت اللون إرتراو خاية كاب إرترا كم التفترة له بمجزات التفترة له وان أتحيزه كم يا عب إرترا كم عفر عب إرترا زغنت عب ذات أرتازيا إرتراوي سلزي أنا كم عبد الرحمن كارتا إرترا كونيو نقبله خايو ودعناتيو سلزي بزي سلستين بتاعت كملسو يدلي سلزي أنا إذا كم عبد الرحمن كم يبل قدامي النت عفر كم معاس نزبل كاب قدم تاريخ وي كمون إسلام كاب إسلامنا أبدي مريت عفر كاب زاد تقولوا إرترا ودما كاب بمجزاتي إرترا تباهلات في الترهاجر وموزع إرترا تبهال ترفا كاب زحزت له وانا تحيز دما إرتراوي جن اتبت سار كاب كونت ناب كونت يقبل عليه أنا مرز زالسي ناب إوروبا مساكو أبزي قاشاي ناقد نسب كركبالهم أتمجمر تازح حتى اللسب ويمجمر تاكرخ بوز اللسب عفرين دحريوني انت زي رخيبون كالي بقربا كرخ بوز خيل تبسا هودي وي نابتين تقربوز خيل بقانقا يكون وي بخالق مخنياتات يكون من ذكر إيخل
إذا كله أنت دا زي رخيبوين أبتكالي إيرتراوي أبتكالي كومبوننتس نا إيرترا دخونا يكون تابعتوين يدل سلزي متأثر بزملكت قال شنخات أب زنبرلو سلزي تمتأثر كم زيلو بدحريو اتي ناي دخمت رقحيتات بصاينا ويودنا حسن عيسى زي موسختا زقبرلو دما أنا أبتي ناي دخمت رقحيتات بزرزر كوانت زي أتوقع قلت غيسانين زي رقحيتات زي بعل بيتاو وقنا اللو ودعاو ويكا قدماوي شنخلو سلازي تي سجرادوب كاين سجرادوب زخيد بهراوي وي سجرادوب زخيد بهراوي تكالات تبقى بوجد مع البيتاو كلنا تكالات أي فترنان نبوليتيكاوي رئيتونان نبوليتيكانان رأينان ويون محبراوي التحلال وانا زتمته نحنا كم أب إريترا نقمت ناي عفر بهر عفر إزي تكالات إزي أي نبرنان سلازي إزي تكالات إزي بزي مهلاو كأ نمن تغيمون تدعلنا أتوم بقداماوي شنخات وي بوضع بناي قدام شنخات نزمصونا نزفترو دخمتات أفدقيت في تلوم مخنياتو أبزي ربحهم يقدموا كمزي إثيوبيا خمر أنت دا أخوينا حجي ربحها أبريت دنكل بدخمات دنكلاويان وي بدخمال عفر أب إتراز كبو نمر رقاقاس أفدقي خفيت الله مخنياتو نزي كسئنا زخئل ودوب تكالات أيسان عنان كمون الدخمت متأثرنا مستقاومتي حالتات إرترا أبتي ناي حبار سراحاتنا أب حبار تدباراتنا تزور الناس أجمع نعو زمكتن وينعو كعلسن زخلوين إزي أبزو قدايوين كمتي زقبؤو أي سرحنان اتي سالساي ناي دخمتنا رق واحد ما اب اهغراو منابر نقود داينا كنبصحو اي كعلنا اب كومون اب تي ناي بهرنا قداي زتوكوري نربحنا زكلاخل سراحات بفصوم كم تزقبا اي تخيدنا ازي اب تي ناي بهرات قبل كلخو نحنا كم عفر او كم بهر عفر اب ارثان نركب وي نت بهراوي مننتنا بزغلهم بزدلدل كله نجر أي جبرنا أتي أم منقنا زلوا تداها بناتو قبيلة وبناتو ناي بوتا قبابتا نزع عينة ملختات نزع عينة بوليتيكان حزنا نتي متأسسان ببشنخنا كان تزقبا أي سرحنا له أزي إلى أب نبرلو هاجر دما تيز ورد الناس وسعان ورد الناس شكرن أب قال شنخاتنا أزي كم ذا عينة وسع زورد لنا هاجر مسؤوم التأسيسار بيناي شنخو بيناي موجتي زدلينا بيناي ملك زدلينا نمبال كبسحهم تجديدو بخالق الزرارة باريان زجبرنا هذا انتاي مسؤولية أساس رني أبزبل موجود كم أوزلهم سبا كيف كم أخفاسبو نايقدم كوينو اللون أول مسزيم التسزارزي مفتاح مبر أب كبزع عينة مفتاح مبر مسؤول التسزار مسؤول تقرين كامن بار أدلاينت زلو أيكونن أبزبلو وثانية زبصحو ون اللو نزي سمعت زي زحجز
قداماዊ ረቑሒታት ድማ ኣሎ ማለት ነዚ ስምዒታታት እዚ ዘባራትዕን ዝደፍእን ዝድግፍን قداماዊ ሓይሊ እውን ኣሎ ስለዚ እዚ ኩሉ ተጠቃሊሉ እቲ ድኽመት እቲ ሓሳብ ኣብ ከምዚ ምብፅሑ እቲ ድኽመት ኣብዚ ደረጃ ዝምብፅሑ እዘን ዝጠቐስክዎን ነጥብታት ክውስኽ ይፈቱ እዩ ኦኬ توسخ لك عبد الرحمن سيد في إضافة أفتح المايك بسيط هو شيء بسيط يعني إضافة لما قاله الأستاذ حسين هو في مسألة الهوية يعني الهوية الإريترية ذاتها يعني في البداية كيف كانت بعد كده كيف اتطورت بعد كده كيف تراجعت كلنا عارفين يعني في البداية بعد مجيء الاستعمار المسلمين ما كانوا يعرفوا المسيحيين والمسيحيين إلا في نقاط التماس يعني نحن مثلا في دانكاليا ما كنا نسمع أنا أول كوناماوي شفته في تقريبا في أديس أبابا مش في إريتريا شايف يعني في بداية الأمر الناس يعني الهوية الإريترية ما كانت موجودة الخارطة الاستعمارية اللي شكلت الهوية هذه ما زالت كانت في بدايتها مثلا محمد عمر هاكتو اللي كانت تقول يعني اللي كنت أتكلم عنه الزعيم محمد عمر هاكتو الناس لما اختلفوا وقتها كان هو في بروتاليا كان يدعو من الناس اللي كان يدعو عودة إيطاليا شايف في ناس اتجهوا لي للأنينت وفي ناس اتجهوا لي يعني لحب الوطن وفي ناس اتجهوا للرابطة يعني الهوية كانت في بداية تشكلها كانت بعد كده الناس لما نادلوا مع بعض وضحوا مع بعض يعني وقتها تشكلت الهوية تتشكل بالمناسبة وتتراجع في ذات الوقت يعني بالمناسبة حاسة في يعني في ردة في الهوية الإريترية بالمناسبة إذا يعني لو شفناها يعني بكل صراحة يعني مع مجيء الجبهة الشعبية من البداية اللي شفناه في دنكاليا ما هين ومع الوقت واللي نشوفها الآن بدأت تتراجع بالمناسبة الهوية في البداية كانت تشكلت يعني بشكل هش ما كانت في هوية معينة بعد كده مع الكفاح المسلح مع المسيرة النضالية مع الناس يعني ناضلوا مع بعض وضحوا مع بعض ويعني في النهاية وصلوا لنتيجة معينة مع بعض في المسيرة هذه تشكلت الهوية هذه شايف بعد كده في ردة مع مجيء مع سيطرة الجبهة الشعبية في مفاصل الحكم في إريتريا وتتراجع نحن أول ناس شفناها عشان كان في يعني استمالة من جانب الدقة عشان نحن يعني موجودين في البحر يعني في منطقة البحر الأحمر اللي يستفيد منها الإثيوبيين كانوا يستمرون بالمناسبة مش عشان يعني هم حبا فينا ولكن عشان إحنا موجودين في منطقة البحر الأحمر كانوا يستميلون كانوا يستعطفون كانوا يركزوا علينا بالمناسبة دونا عن الآخرين عشان كده يعني أنت عارفين يعني في الآونة الأخيرة إحنا كنا طالبنا منه يعني في شباب اسمهم يعني مجموعة نلم طلبوا منهم يعني الحكم الذات يعني أول ما جاء الدرج طلبوا منهم الحكم الذات يعني الناس اللي كانوا معاهم لكن رفضوا في ذلك الوقت لكن بعدما سيطرت الجبهة الشعبية في معظم أراضي إريتريا وجبهة التحرير في معظم أراضي تيغراي وقتها بدأوا يعطوا حاجة اسمها مستعمر يعني حكم ذات عسب هذا عارفين شايف هم دائما كانوا يستميلوا للعفر عشان ايش مش حبا فيهم عشان إيه؟ عشان هم موجودين في مكان استراتيجي وشبه محتاجة منها عشان كده الجبهة الشعبية لما جت المفروض كانت تدرك هذا الشيء لماذا الدرج ركزوا هنا لماذا يعني حاربوه يعني قاتلوهم في منطقة بيلول عشان ما يوصل عسب أكثر من أي مكان ثاني يعني لكن هم يعني تناسوا هذا الشيء كله وكانوا يتعاملوا مع الناس في عسب وفي دانكاليا ك يعني معاملة المنتصر للمهزوم في القرون الوسطى يعني شايف
عشان كده مسألة الهوية هذه الهوية الإريترية الآن في مرحلة الردة تتراجع بالمناسبة. إنه إحنا في بلد فيه تنوع. الوقت الوقت ده خلال 43 سنة 34 سنة ما شايفين يعني عشان تشكل هوية معينة. انت ما شايفين، حتى ما قادرين نتفاهم في لغة معينة. لو تشوف الإيثيوبيين، النخبة الإيثيوبية تتفاهم بلغة واحدة، هي الأمارينيا، ركزوا عليها والسلام، لغة واحدة يتفاهموا فيها. نحن ما عشان نتفاهم يحتاج مننا وقت تفاهم. لكن لو كان النظام الوقت اللي عاش فيه، يعني الوقت ده نحن كنا يعني فتنا المرحلة هذه، كنا نتفاهم بلغة واحدة اخترناها، سواء كانت تجرينيا أو العربية أو إنجليزي حتى. يعني لو أزحنا اللغتين هذه كلها على جنب ما كان في مشكلة. لكن النظام أوصلنا لمرحلة إيش؟ اليأس. بالمناسبة الناس اللي شايفينه أنتم حاسة يتماهوا مع الطرح اللي يسب الحالي. بالمناسبة الناس من اليأس واصل للمرحلة هذه، وصلوا للمرحلة هذه من اليأس. يعني الهوية الإريترية في صلاح علي أحمد أخي العزيز في الوقت الحالي في مرحلة الردة، عاوز أقول لك يعني. وشكرا. اوكي كنت توساخيات تناي مننتي بمنت إيرترا كميلو معبيلو ون كنريو زلنايو أب حد أب قلق وان سقاب كندتي إتي كله نا إيرترا زقوم أحزابات انترفو إتي أب دوب زراخب انتزي كوينو دوين زفالت أين برن أنا نجزع سيزي أب بهيرو كنامان مجمر تاكزي أب أديس أبا رئيهم ويتلاليهم زعين ከምኡ እውን ኣብ ዝተፈላለየ መዋእል ናይ መግዛእቲ ክሪኦም ከለና እናማዕበለ ዝመፀ መንነት እዩ። ኣበይ ቦታ ብዝለዓለ ጥርዙ በፂሑ ነይሩ፣ ሕጂ ካብ ከመይ ኩነታት ኣለውን። እዚ ናይ መንነት ኩነታት ምርኣዩ ኣገዳሲ ይመስለኒ። ኣብቲ ናይ ድሕሪ መግዛእቲ ጥልያን ኣብ ዝተረኣየ ፖለቲካዊ ምንቅስቃሳት ኣብ ኤርትራ كم بعل عمر أكيتون إيرترا يكونون زبون مالس برو إيطاليا زبل سلفيهم زدقفون نيرهم وياهم نيرهم لقيما إيطاليان بحزننا زعينتي وكمون ناي عندنا ناي رابطة إسلامية ناي إيرتراويان إذا كله من قصاصات نيرو. سلازي أبزيتي إيرتراو من النت قلي أسرات كحز جميرو جن أبتزل على الأرزوز بسحلو بحبار ني أبتناي برتاو كالسي إذا كله ني إرتراز قوم حزبي أبحاد بوتا أبحاد ود بوتان جزيان كيفلين كله كاب كله أب كله ناتقالسي أبزخدلو ناتلالي خيدو إذا متأسسار زوين أب كم زبسي لومي جن مسي زلو أب إرتراز اللو منجستن ناتو ተግባራትን ፖለቲካዊ ኣተሓሕዝኡን እዚ መንነት እዚ ኣብ ምንቁልቋል ኣሎ ኢና ንብል። ስለዚ እዚ ስለ ዝኾነ ድማ ኣብ ኢትዮጵያ ዘሎ ስልጣን ንዓና ፈትዩ ዘይኮነ ወይ እውን ቶም ቅድሚ ሕጂ እውን ኣብ መወዳእታት እቲ ኩነታት እንተደኣ ፀጊሞም ዋላት ናይ በዓል ደርጊ እዋናት እንተደኣ ርኢና ንኩሉ ኤርትራ ክሕዝዎ ኣብ ዘይክእሉ እናተደፍኡ ኣብ ዝኸድሉ እቲ ቦታኦም ምሕዳር ናይዚ ቦታ እዚ ናይ መሃብ ናይ ምፍላጥ ነይሩ። እዚ ግን ፈትዮሞ ነቲ ቦታ ዘይኮነ ኣገዳስነት ናይቲ ቦታ ንዕኦም ጠቃሚ ስለዝኾነ ኣርባሒ ስለዝኾነ ነቲ ቦታ እምበር ነቲ ህዝቢ ደልዮም ዘይምዃኑ ንፈልጥን ይርዳእናን። ሎሙን እንተኾነ ኢትዮጵያውያን ምስ ዘሎ ኩነታት ናይ ኤርትራ ወይ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ኩነታት ነዚ ብፍላይ ኣብቲ ቦታ ዝቕመጡ ሰባት ፈጢርዎ ዘሎ ስምዒታት ከምታ ኣቐድማ ኣቢሉ ሓሰን ዓሊ ክገልፆ ዝፀንሐ ኢትዮጵያውያን ናብኦም ገጾም ካብ ካልኦት ንላዕሊ ናብኦም ገጾም ነዚ ህዝቢ እዚ ክስሕብዎ ይደልዩ። እዚ ግን ካብ ፍቶት ዝተበገሰ ዘይኮነ ንቦትኦም
ነቲ ስትራቴጂካል ቦታ ኣብ ግምት ብምእታው እዩ እወ ስለዚ እቲ ስርዓት ሎሚ ነቲ ናይቲ ቦታ ህዝቢ ከባብን ኣብ ናይ ተስፋ ምቁራፅ ኣብቲ ዝነበሮ ናይ መንነታዊ ምትእስሳር ኣብፅሕዎ ምህላው ንኩሉ ብሩህ ክኸውን ኣለዎ እዩ اوكي عبد الرحمن شكرا أستاذ جرماي. مسموع؟ مسموع أيوة بس أنا قاعد مسموع. أفتش على مترجم كده يساعدني ممكن أنا صدعت ما أعرف لأنه يا راجل أمسية كانت جميلة وبوجودك كانت أجمل يا عم. أوكي تفضل عبد الرحمن على العموم. شكرا. شكرا المساعد أستاذ قاعد. أوكي. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعني أشكر إدارة حوار لوعي مشترك لهذه الأمسية، وأشكر شكر خاص الإخوان سيد وأستاذ حسين، وأضم صوتي مع الأصوات اللي أشادت بالمحتوى والتقديم وحتى الآن في الإجابة على الاستفهامات والأسئلة. فجد استوصغنا بشكل أوضح بكثير من مواقف كثيرة كانت ممكن تكون محل تساؤلات ومحل استفهام. فالطرح كان فيه شفافية، كان فيه واقعية، وكان متكامل، وأظن غطى محاور الندوة أو العنوان بشكل كامل. يعني إنه دور العفر دور لا يمكن أن تجاوزه يعني من كل جهة، والبحر الأحمر إذا كان مرتبط أو محكوم بوجود العفر، إريتريا أيضا لا أعتقد أنها يمكن أن تصبح إريتريا بدون العفر يعني. فأهمية اللقاء اليوم أعتقد مرتبط بشكل أساسي مع الظروف السياسية المتصاعدة، في يعني مش استعداد، في اكتمال للاستعدادات اللي هي ممكن أن تنفجر في أي لحظة وتدخل المنطقة في حرب دموية وعبثية أخرى. فقضيتنا والعفر بالذات مرتبطين مع ما هو متنازع عليه، موضوع عسب. فأولا عشان اختصر الكلام لأنه كثير من الأسئلة قدمت بعد الإخوة، كنت أسأل يعني طبعا المبررات أو الادعاءات الإثيوبية بالذات ما يتعلق منها بالجوانب التاريخية، لم أقف صراحة على رد عفري، وكنت أعتقد إنهم ممكن يكونوا أجدر في رد الادعاءات الإثيوبية بما يخص الحقوق التاريخية لإثيوبيا في الوصول للبحر الأحمر وعصب خاصة. إذا موجود يا ريت تنور. يعني ثانيا الإشكال يعني الآن في نهاية الحديث أعتقد كان فيه يعني ملامسة المخاوف الحقيقية والاختلافات الموجودة حتى وسط ممكن نقول القوى السياسية العفرية أو بعض النخب العفرية في تماهي مع ما يطرحه أبي أحمد أو مع أطماع إثيوبيا. وآخر أعتقد أن الإخوة يمثلوه بقوة هو الجانب القوى الوطنية. طبعا مع كل ما أضافوه وسردوه، أنا داير أركز في الحتة دي، يعني إنه في الآن بعض ما يرى إنه استفدنا شنو من إريتريا بحكم إنه مش في الفترة بتاعت 34 سنة من الاستغلال، حتى ما قبلها يعني لفترة طويلة جدا جدا حرموا العفر من الاستفادة من موقعهم الاستراتيجي ومن مصدر رزقهم وهو البحر يعني. وسياسات النظام ممكن فصلوها ونعرفها جيدا يعني. وما يقع على إخواننا العفر ممكن يقع على جميع الإريتريين
خاصة في قضايا التغيير الديمغرافي والتهميش وغيرها. لكن مع إنه كل الشعب الإريتري مظلوم، لكن نعترف بأنه مظالم الإخوة العفر ممكن تكون ذات نوعية مختلفة، وضررها أيضا على الإخوة العفر كبير جدا جدا. وعليه أنا أولا أضم رأيي مع ما تفضل به الأستاذ حسين في الأخير، إنه مطلوب مننا نحن إريتريين نتضامن في في قضايانا، وفي القضايا الحقوقية التي ترفعها المكونات الإريترية، بغض النظر عن درجة المظالم التي يتحدث بها أي مكون. فده واحد. ما يخيفني أنا في اللقاء، وهو مرتبط مع موضوع الحرب الآن. عايز أسأل، أنا قبل كده كنت يعني تابعت مشروع ممكن تابعوه الكثير، هو مشروع إثيوبي إماراتي، وقد يكون مدعوم بقوة أجنبية. هو التمهيد لكونفدرالية العفر الكبرى في سيناريو أيضا كان مطروح، يعني هو فرض الأمر الواقع على عصب من بعملية عسكرية، على نموذج أو على قرار ما قامت به روسيا في جزيرة الغرم في أوكرانيا. ومن ثم ممكن بعد ذاك الحديث فيما بعد على موضوع حق تقرير المصير يعني. فالرؤية دي أو الطرح دي هل له أرضية؟ وكنا تابعنا يعني تحركات أمريكية في إقليم العفر وإماراتية وغيره وبتاع، لكن أنا شخصيا اطلعت على بعض يعني مواقف بعض النخب العفرية، وبالذات كوادر سياسية هي تؤمن على ما تفضل به الأستاذ حسين في إنها ترى إنه يعني ليه ما يشوفوا مصالحهم كعفر. فالحتة دي عايز استوضحها واستوثق منها. ثانيا يعني الاختلاف مع ما يطرح تنظيم عفر البحر الأحمر. أنا كتجربة اشتغلت مع إخواني عفر البحر الأحمر بقيادة أستاذ إبراهيم هارون والإخوة لفترة طويلة يعني. حتى رد الأستاذ إبراهيم هارون في المخاوف بتاعت إنه في نزعة عفرية لإقامة كيان أو دولة، بما كان يعني مطروح من جبهة أوغوغومو وغيرهم. وحتى السؤال الأخير اللي تفضل به أستاذ صالح في صلاح علي أحمد فيما يخص الاسم، بأنه ياخذ يعني يتصاعد الشكوك حول الهدف الأخير للعفر، في أو إذا كان في نزعة متنامية للعفر في تكوين كيان سياسي بالنسبة لهم في المثلث العفري. طبعا تعريفه أنا سمعته من الإخوة وتعريف صحيح. فأعتقد إذا الاختلاف، يعني أنا سمعت من أستاذ إبراهيم هارون قبل كده وكان بيرد على الحتة دي، بيقول إن إحنا حقوقنا ما قادرين ننتزعها من 4-5 مليون، فما بالك أي حقوق ممكن نجدها من 100 مليون يعني. فبالإجابة دي هو كان يحاول يطمن الإريتريين، لكن المخاوف زي ما قلت متصاعدة. وفي الوقت الراهن المؤامرات تستهدف العفر حتى وإن لم هم ينزعوا النزعة دي، وقد يجدوا من يتماهى أو يتبنى المشروع ده. وشكرا جزيلا. طيب عبد الرحمن طه ترجم هذا الكلام. دي تترجم ولا أستاذ قرمي ساعات والله عايش كمان؟ شوف بحكم لكم أنا خلاص كذي أخذ حق زي كده. أنا أنا كمان أعطيك حق. بعدك في نفرين ناصر ومحمد، يعني برضو انتوا حترجموا كلامكم. انا اذا الله قدرني بتروبلي وبرهانه وبعده ممكن تكون الندوه مفتوحه. إن شاء الله. طيب أنا بحسر زبالة أنت يا زبالة الله يعني بتعمل تي قرار با يكون تي قولوا سنة يكون تي تحسطه بتعميد وستيونيرو وزيادة مستزنة برنا متأممان فتيرنا يغني اللي يزبلون مالتيو كلميو جن نتي محدارنا
زي جزا ልዑል መስጋናይ ንምንታይ እዋናዊ ዛዕባ እዩ ማለት እዚ ኣገዳስነት ዝህቦ ከዓ እዚ ናይ ኩናት ምሽብሻብ ዘሎ ዝተኣሳሰረ እዋን ስለ ዝኾነ እቲ ጉዳይ እውን ካብኡ ዝረሓቐ ኣይኮነን ማለት እቲ ቀንዲ ጠንቂ ናይ ምብኣስ ዘሎ ውን ኣብ ኩናት ክበፅሕ ዝኽእል ኣብ መንጎ ኤርትራን ኢትዮጵያን ዘሎ ኣብዚ እዋን እዚ ናይ ባሕሪ ምብፃሕ ጉዳይ እዩ ናይ ዓሰብ ብፍላይ ማለት እዩ እሞ እቲ ቀዳማይ እዚ ታሪኻዊ መሰል ኣለና ወይ ታሪክ ከም ሓደ መወከሲ ገይሮም ናይ ዓሰብ ወይ ናይ ባሕሪ ምውናን ዝቕርብዎ ዘለዉ ኢትዮጵያውያን ብወገን ዓፋር ነዚ ዝኸውን መብረሂ ዝኾነ ኣይሰማዕኩን እየ ዝብል ዘለኹ ማለት እዩ ብፍላይ በዚ ናይ ታሪክ ዝመፅእ ዘሎ ጉዳይ እየ ዝብል ዘለኹ ማለት እዩ ካብኡ ሓሊፉ እቲ ሕጂ መጨረሽታ ፅቡቕ ገይሮም ዳርጋ ተናኺፍዎን ነይሩ ማለት እዩ ምዚ ኩነታት ዘሎ እቲ ፖለቲካዊ ፍልልያት ኣብ መንጎ እቶም ኢሊት ናይ እቶም ፖለቲካዊ ሓይልታት ናይ ዓፋር ዝውክሉ ወይ ንንቀሳቐሱ ዘለዉ ኣብ እቶም ናይ ዓፋር ኢሊት ዘሎ ማለት እዩ ፍልልያት ከም ዘሎ ዝርኢ ዘረባ ኣብዚ ናይ መጨረሽታ ብፅቡቕ ገሊፆሞ ነይሮም ማለት እዩ እምበኣር ካብዚ ምጋሲ ኣነ ዝሓትት ዘለኹ እቲ ትስክፍታ ነይሩ እንድዩ ግን ኣብዚ እዋን እዚ ኣነ ባዕለይ ዝተኸታተልክዎ ናይ ኢትዮጵያ ብምትሕብባር ናይ ኢሚሬት ከምኡ እውን ገለ ናይ ዌስተርን ሃገራት ነቲ ብዓፋር ጌርካ ናይ ዓፋር ኮንፌደሬሽን ወይ ኮንፌደራል ዝብል መንግስቲ ኣቂምካ እዚ ከዓ ድሕሪ ምንታይ እዩ ድሕሪ ዓሰብ ወላ ብሓይሊ እንተ ወኒኖማ እንተ ሒዞማ ከምዚ ናይ ሩስያ ብኡክሬን ዝገበርዎ ማለት እዩ ብዚ ቁርም 2013 ዲገለ ንዑ ከም ዲፋክቶ ሒዝካ ዳሕራይ ኣብ መሰል ርእሲ ውሳኔ ክግበረሎም እሞ እዚ ክቀውም ዝኽእል መንግስቲ ሽዑኡ ነቲ ረብሓታት ናይ ኢትዮጵያ ክስተናግድ እኽእል እዩ ካብ ዝብል ተበግሶ ማለት እዩ እዚ ክስራሓሉ ፀኒሑ እዩ ዝብል ምክትታል ነይርኒ እየ ዝብል ዘለኹ ኣነ ብወገነይ ናይ ብዙሓት ውን ክኸውን ይኽእል እዩ ብዝያዳ ግን ኣነ እቲ ገለገለ ኣብ መንጎ ኢሊት ናይ ዓፋር ወይ ገለ ፖለቲካውያን ካድራት ኣብ ፅሑፋት ኣብ ፕራይቬት ገለ ዝኸይድ ዝነበረ ዝበፅሓኒ ብጣዕሚ ኣስጋኢ ማለት እዩ ዝብልዎ ዝነበሩ ኣሕዋት ገለገለ ደቂ ዓፋር በቃ ብናይ ተስፋ ምቁራፅ በፂሖም ዋይኖት ንምንታይ እዚ ረብሓና ከም ዓፋር እንተኮይኑ ንምንታይ ኢና ደይንኸዶ እንታይ ይኽልክለና ዝብል መልስታት ውን ሰሚዐ እየ ዝብል ዘለኹ ማለት እዩ እዚ ስለ ዝኾነ እዚስ እንታይ ኣለኩም ብዛዕባኡ ፍልጦ ከመይ ኢኹም ከትርእይዎ ዝብል ማለት እዩ ካልኣይ እቲ ዘለኩም ፍልልያት እየ ዝብሎ ዘለኹ እቲ ምስ ዓፋር ቀይሕ ባሕሪ እንታይ እዩ እብል ኣለኹ ዳሕራይ ኣብዛ ጉዳይ እዚኣ ሕጂ እቲ ስግኣት ናይ ኤርትራውያን እቲ ገለ ባህግታት ኣሎ ድዩ ናይ ገለ ደቂ ዓፋር እዚ ዓባይ ዓፋር ገለ ክምስርቱ ወይ ገለ ዝብል ከምዚ ናይ ቅድሚ ሕጂ ዝተኸታተልናዮ ናይ እጉጉሙ ዝበሃል ምንቅስቓስ ናይ ዓፋር ነይሩ ማለት እዩ ሓደ ሃገር ወይ መግዛእቲ ናይ ዓፋር ኣፍቲ ከባቢ ክፍጠር ዝቃለስ ዝነበረ ማለት እዩ እዚ መዚ ሕጂ ውን ክመፅእ ዝፀንሐ እዚ ናይ ሽም ናይ ዓፋር ቀይሕ ባሕሪ ኢልካ ብሓፈሽኡ ዝብል ማለት እዩ ዓንተወይ ረሲዐ ነበርኩ ውን ካብቲ ስጋታት እዚ ኤግዛይል ገቨርንመንት ዝብል ናይ ዓፋር ውን ተመስሪቱ ነይሩ ማለት እዩ እዞም ኣሕዋት ውን ኣካልናቱ ከም ዝነበሩ ውን ኣብ ሓድነት ምስኡ ከም ዝኣተው ገሊፆም ነይሮም ዓንተወይ እሞብሎም ኣለኹ ትፍልልይ እንታይ እዩ ኣብዛ ጉዳይ እዚኣ ኣነ ከም ዝዝክሮ ኡስታዝ ኢብራሂም ሃሩን ብቐረባ ምስኦም ስለ ዝሰራሕኩ ብዛዕባ እዚ ጉዳይ ክሕተት እንከሎ ኣንሕናስ መሰልና ካብ 4 ሚልዮን 5 ሚልዮን ክንምንዝዖ ወይ ክንሕሶ ኣይከኣልና ግደፍዶ ካብ 100 ሚልዮን ዝኣክል ህዝቢ ዝብል ማለት እዩ እቲ ስግኣታት ናይቲ መሰል ርእሲ ውሳኔ ገለ ዝበሃል ሕቶታት ክቐርብ እንከሎ
بغللوا بزمالسي كملو سو سمعي نيريز بلو مزر لهم بزيتات انتا لكم برهيته بنايز بلد الله ويغني. أضفت حتة صغيرة يا أستاذ سيد وأستاذ حسين، اللي هي من جملة القضايا أو الطرح اللي كان بيخلق إشكالات. يعني هو قلنا مسألة موضوع تقرير المصير اللي كان متبنيه عفر البحر الأحمر التنظيم الديمقراطي، وأيضا هي حكومة المنفى لعفر إريتريا كانت بقيادة الأستاذ محمد يوسف أعتقد. وما سمعته أنا إنه أنتوا كمؤتمر الوطني كنتوا دخلتوا في وحدة انتماجية معهم أعتقد. فالأطروحات دي كانت جزء من يعني بتخلق حالة بتاعت شك وعدم يقين من مشاريع بيطرحوها بعض العفر. وشكرا. شكرا استاذنا ابو طه. استاذ قرمي، اوكي ان شاء الله حيكون اخر واحد في المشاركه، استاذ هيدا بيرو تسفاي، ونتمنى ناخذ الناس دي يعني نفرين نفرين عشان نكسب الزمن. هو اخر هذا الاف اللي موجود هو قلنا هذا هنا في لا، في هيدا بيرو تسفاي اخر واحد رافع آه ايده. والله يا اخي صعبه هذه. بس خلاص معلش احنا سواء بين الاخوه طبعا نادي الاخ حسن والاخ سيد. طبعا المداخلات ما في داعي تردون عليها. انا في نظري انه نرد على اسئله، على جوهر الاسئله. هذا الذي نعم صحيح. وعندي كمان اعلان استاذ قرمي، اعلان الجمعه الجايه ان شاء الله حيكون ضيوفنا قيادات حزب النهضه الاريتري في عنوان مخرجات المؤتمر الخامس لحزب النهضة الإريتري، وحيكون ضيفنا الباشمهندس إدريس نور رئيس الحزب، والقيادة بالحزب الأستاذ عبد الرحمن طه النور. ممكن ترجم العنوان ده معلش؟ بالمسجد العربي مالت أجايشنات ساي إيرترا حمشاي جباي وسيد حمشاي جباي عمر طاهن مريحنت نايتي أبومبر نايت ودبن إدريس نورو أجايشنا كوينهم كمسيوم سلازي أدمين هاي بصحكم. شكرا. سلف حداسي أستاذ قرمي. سلف حداسي تنساعد إلي. شكرا. أيوة. تنساعد. شكرا. شكرا أستاذ أبو ظاهر. تفضلوا الأخوة. السؤال جملة الأسئلة هي أعتقد 3 سؤال. الرد على المزاعم الإثيوبية لم أسمعها من طرف يعني من جهة عفرية، وإن كان هي الأولى الرد على المزاعم التاريخية، على المغالطات التاريخية والقانونية التي تطرحها إثيوبيا، أو أيضا خلق خيار كونفدرالي التي تعمل عليه دولة الإمارات مع قوى غربية وإثيوبيا لخلق على غرار ما حدث في جزيرة القرم أو في أوكرانيا. والسؤال الثالث كان مرحبا. خلافه مع التنظيم الديمقراطي العفر البحر الأحمر. الخلاف اختلاف مع وجهات النظر. خلاف طرحكم وطرح مرحبا. عفر البحر الأحمر الديمقراطي، تنظيم عفر البحر الأحمر الديمقراطي. وإن كان يعني مرة قال الأستاذ هارون إنه العبارة الذي ذكرها نحن حول فيما يخص مسألة تغيير المسير، نحن لم يكن بمقدورنا الانتزاع تغيير المسير من 5 ملايين، فما بالك من 140 مليون. يعني بمعنى أنه لسنا نحن ذاهبين إلى هذا الطريق، يمكن حتى ما فهمت. تفضل. مرحبا. في كل الأحوال شكرا. فيما يتعلق بالطرح الأسبي الحالي، يعني البداية الأسبيين لو لاحظتوا القيادة الأسبية يعني لم تكن تطرح هذا الطرح اللي طرحته في الأخير. يعني البداية كانت تركز على الجوانب القانونية حتى تصل للبحر الأحمر. هذا الشيء لم يكن يتعارض مع حقنا كشعب إريتري، ونحن وكشعب عفري من أكثر المتضررين لتوقف
تبادل المنافع بيننا وبين إثيوبيا. هذا أولا. ولكن في الفترة الأخيرة وصل السقف المزاعم الإثيوبية إلى إلى امتلاك. أيوة، إلى امتلاك، وإلى أن فقدان إثيوبيا للبحر الأحمر هو خطأ تاريخي يجب ينبغي تصحيحه. لما وصل المرحلة هذه صراحة نحن صرنا أكثر الناس غلقا بالمناسبة. إذا ممكن يعني أغلب الذين فيه يشوفوا يعني يروا أنه المسألة تقتصر بأنه تعدي على جزء من السيادة الوطنية، ولكننا ننظر إلى المسألة من باب أنه هذا تهديد مزدوج، من جهة تعدي على السيادة الوطنية، ومن جهة أخرى تهديد ضمني لنا كشعب أصيل عاش في هذه المنطقة وما زال يعيش فيه. لأن إثيوبيا يعني تتحدث وكأن المنطقة خالية من السكان. لو شفتوا أنه عندما تحدث رئيس الوزراء الإثيوبي في البرلمان في المرة الأخيرة كان يتحدث أنه لما زار عصب، يعني عصب كانت خالية من السكان. عشان كده نحن قلقنا أكبر وحساسيتنا أكثر لهذا الموضوع. أولا لأننا نعيش في قلب المنطقة التي قد تكون مسرحا لأي مغامرة سياسية أو عسكرية. هذا أولا. ثانيا يعني نرى فيه تهديد، يعني الناس اللي ما الآن يعني ما ذكروا اسمها لأنه شايفين المسألة هذه، المنطقة هذه خالية يجب أن نستفيد منها. يا ريت ما تستفيد منها لأنها منطقة خالية من السكان. عشان كده يجب أن يعني كأنهم يوصفوا جزيرة في محيط يعني خالي من السكان يعني. عشان كده قلقنا أكثر وحساسيتنا أكبر يعني في تجاه هذه المسألة. ونتمنى أن إعادة النظر من القيادة الإثيوبية صراحة حتى الآن يعني. بالمناسبة يشاركنا فيه جميع الأفراد بالمناسبة، اللي لم يكن التنظيمات، ولكن النخب السياسية والفكرية والزعامات القبلية يشاركون هذه المسألة. لو تذكروا في جامعة سمرة نظمت يعني ندوة كده بالتعاون مع وزارة الدفاع ووزارة الخارجية الإثيوبية. الناس اللي لما وصلوا هناك يعني كانوا يعني يسردوا انه اثيوبيا ايش اللي تخسرها اثيوبيا لفقدانها البحر، يعني الدولة اللي ما عندها منفذ بحري تخسر كده وكده اقتصاديا ومش عارف. في النهاية الناس ردوا عليهم، الزعامات المجتمعية ردوا عليهم بشكل، والناس اللي قادة الفكر والرأي كانوا ردوا عليهم بشكل آخر. واحد يعني شيخ قبيلة هو لمنطقة ما، هو من أبناء المنطقة نفسها يعني، هو عفر إثيوبيا. هو قال إذا عاوزين يعني حليب اشتروا بقرة. قال له أول احصلوا على البقرة، قال إذا عاوزين حليب يعني اللي يشتهي الحليب يشتري البقرة. قال لهم في النهاية أصحاب الرأي قالوا لهم أنتوا يعني نحن ما شايفين كل ما طرحتوه أنتوا في هذه الندوة، قالوا ما شايفين فيها غير إنه أمامكم خيارين. قالوا لهم إما أن تكونوا خلف قضية الشعب العفري، ده واحد، وتكون خلفها في المنتديات وفي لأبعد الحدود يعني. الخيار الثاني هو أكثر واقعيا، يعني أكثر واقعية، هو أن تقفوا مع بما فيهم العفر مع الشعب الإثيوبي، وهو وذلك هذا الطرح هو أكثر واقعية. أما مسألة أنكم تدعوا أنه بعد 34 سنة أنك صحيتوا يعني نمتوا وصحيتوا لقيتوا يعني إريتريا هذه يعني راح يعني البحر ده راح يعني لأسباب يعني تتعلق بوياني، المسألة هذه ما شايفينها
يعني منطقية، قالوا تفتقر إلى الأسس الغانية والتاريخية. قالوا هذا الرأي المجتمع الأفري في إثيوبيا بالمناسبة يشاركنا فيها في هذا القلق نفسه. الأفر في إثيوبيا أدى الناس الموجودين الأعداء لحزب الازدهار بحكم أنه هو اللي يحكم الإقليم، وبالتالي الناس اللي بعيدين عن حزب الازدهار قالوا لهم كده يعني في الندوة هذه. ثانيا، والعفر في جيبوتي نفس الحال، يعني احنا شايفين يعني نتواصل مع أصحاب الرأي والفكر ومع الزعامات الاجتماعية، لديهم نفس القلق من الطموح اللي بسبب بالمناسبة. وليس العفر، المنطقة بأسرها بالمناسبة، المنطقة بأسرها. الصومال مثلا، الصومال قال حسن شيخ محمود في مقابلة مطولة يعني حول مع ليش إثيوبيا طلبت مننا البحر، قال نحن وإثيوبيا اختلفنا حول مسألة معينة. قال نحن اختلفنا حول الكيفية. إثيوبيا من حقها كدولة حبيسة، نحن كمان مستفيدين من الوجود الإثيوبي في مياهنا الإقليمية. قال ولكن اختلفنا في الكيفية، إثيوبيا كيف عاوز المنفذ هذا. كذلك إسماعيل عمر قال لي رئيس جيبوتي عمل مقابلة مطولة في جنافريك، يعني في منصة إعلامية اسمها جنافريك ناطقة بالفرنسية، قال نفس الكلام. احنا كنا عاوزين نديهم يعني بالإضافة إلى يعني مينائين في جيبوتي، اللي هي الميناء الرئيسي والميناء الحاويات، كنا عاوزين نديهم الميناء الأغرب اللي هي ميناء تجرة، ولكن اختلفنا في الكيفية. قال بالشكل اللي هم قالوا احنا لا نتفق معهم الآن ولا غدا، قال ولا حتى في المستقبل ما حنتفق معهم في المسألة هذه. يعني أولا نحن كأبناء دنكالي غالبين من الطرح الإثيوبي أكثر من الآخرين، وشايفين أنه نرى فيه أنه يفتقر إلى الأسس القانونية والتاريخية أولا، كما أنه في كثير من جوانبه يفتقر يعني بعيد عن الممكن المعقول، وأن السياسة في نهاية المطاف هي فن إدارة الممكن، فن إدارة الممكن وتحويل تحويل المواضيع الخلافية إلى تفاهم مشترك. احنا شايفين في الطرح الإثيوبي هذا الشيء. عشان كده نأمل أن يعود النظر. بالمناسبة الناس اللي تحدثوا معهم في جامعة سمرة أفتكر أنه الناس اللي المجموعة اللي أجت من وزارة الخارجية والدفاع أصغوا إليهم وقالوا هذا وجهة نظرنا بعيدا عن حزب الازدهار، نحن كعفر حتى في إثيوبيا هذه وجهة نظرنا قالوا له. وبالتالي أنا في نهاية المطاف يعني نحن نتمنى أنه القيادة الإثيوبية نتمنى أن تعيد النظر في هذه المسألة. هذا أولا. السؤال الثاني اللي هو الفيدرالية العفرية بعدما تسيطر إثيوبيا على عصب بالتعاون مع الإمارات تكوين دولة كونفدرالية مع إثيوبيا. أولا إثيوبيا ليست روسيا لا اقتصاديا ولا عسكريا. أولا يعني أشك أنه عندها القدرة في هذا الشيء. ده واحد حسب فهمي يعني، لا في الفترة في الظرف الحالي يعني. هذا أولا. ثانيا الفيدرالية ما أعتقد أنه حتى الآن يعني ما في جهة تواصلت معهم. نحن نتابع الموضوع يعني عن قرب. حتى
التنظيمات اللي موجودة في إثيوبيا واللي ما عندها خيار آخر وعليها ضغوطات، يعني حتى الآن ما قالوا لهم هذا الشيء. وما أعتقد حتى تماهيهم يعني في الظاهر يعني ربما يتماهوا معاهم، لكن في النهاية ما أعتقد أنها عن قناعة. ولكن في الغالب العام أن العفر فيها من أبناء دنكاليا في الخارج حتى يعني ما عدد قليل يعني الموجود في الخارج بالمناسبة في محيط إريتريا وفي الخارج. نحن حسب فهمنا لنفس الناس ديل أغلبنا رافضين هذا الشيء. حتى داخل إثيوبيا في أصوات ترفض. أنتم ممكن لو تابعتوا ممكن ما تسمعوا اللغة العفرية، ولكن الشباب الموجودين داخل إثيوبيا يطلعوا لايف يرفضوا هذا الشيء. وفي نهاية المطاف أنه إثيوبيا مع الإمارات ما أعتقد أنه تصل، حتى لو وصلت لسيطرة على ميناء عسب أعتقد أنه ما حتستفيد منه. أولا طالما النظام موجود في أسمرة حيكون في مطالبة، وحتكون أنه عسب كمان في عسب في مرمى النيران للنظام. ثالثا وهو الأهم، أي سفينة اللي ممكن تدخل عسب، أنت عارفين أنه الانشرنس السفن الكبيرة هذه الضمان التأمين يعني يصل من 15 ل 20% إضافة. وبالتالي يعني عسب في الوقت يعني أولا يحتاج لتصليح عشان الميناء غير صالحة في الوقت الحاضر للاستخدام، مش مع الحروب. حتى لو استثمروا فيها لأموال كثيرة يحتاج لوقت وأموال وجهد. عشان كده حتى لو وصلوا يعني مثلا لهناك لعصب، أنا ما أعتقد إنه أولا إثيوبيا يعني عشان تسيطر على عصب في الوقت الحاضر أنا ما مهيأ لوضع العسكري، ما أعتقد إنه مهيأ لكده، لأنه في مشاكل داخلية في تيغراي ملاصقة لإريتريا وشمال ولو. على كل النظام في إريتريا أمن أسمرة، يعني الحروب في العمق الإثيوبي غريبة لأديس أبابا من أسمرة. عشان كده حتى لو يقدروا يسيطروا يعني صراحة يعني منطقة عسب منطقة سهلية ممكن وغريبة من يعني أيضا المسافة ما بعيدة. الحاجة الوحيدة اللي يقدر عليها أبو أحمد هو يعني عشان يعمل حرب الوكالة من جهته إنه يسيطر على عصب ويعمل يعني توازن من هناك يعني. والناس دي الواصلين منه لي سمين ولو يعني اللي هو شمال ولو يعني. وبالتالي أنا هذا الشيء هنا بالنسبة لنا الكونفدرالية والحاجات اللي يتكلموا فيها الأولاد يعني الشباب في التيك توك صراحة ما أعتقد إنه التنظيمات الموجودة هنا ذاته وصلت للمرحلة هذه. وشكرا. أوكي بحسب زبالة تي إثيوبيا تبلو زلا باهلا حقاون تاريخاون مسل ناي أفدق بحري ناي مونا زبل أبتي حقاو شنخاتو سأقم زي كلونا يخيلي مغنياتو تتقم كم تقلقالين أقلقالين كوينكا تخيلي خا تاريخاوي زبل جن بصوم جيجا مس እዩ ፍጹም ጌጋ ኢና ንብል ምስ ዝበዝሑ እዚ ኣብ ባህላ እዚ እውን ምስ ልኡላውነት ናይ ኤርትራ ምስ ልኡላውነት ናይቲ ቦታ እቲ ተቐማጦን ምስ ዝኩሉ ዝጋጮ ነዚ ኩሉ ዝግህዝ እዩ። ስለዚ በቲ ብዓይኒ ነባሩ ናይቲ ቦታ ዝኾነ ይኹን ብቁኑዕን ብትክክልን ዝውሰድ ጥራሕ ዘይኮነ ገበን ዘይሕጋውን እዩ ኢልካ ኢና ንወስዶ። ንዓሰብ ዑደት ኣብ ዝገበረሉ ዓሰብ ካብ ተቐማጥኣ ባዶ እያ ነይራ ኤርትራ ኣይትጥቀመላን እያ ዘላ ዝብል
ተቐማጦ የብላን ምባል ነገር ዛርሱ ንዓና ከም ዘየሎና ምቁፃር እዩ። እዚ እውን ገበን እዮም። እቶም ካልኦት ዓፈር እውን እንተኾኑ ኣብ ሰመራ ኣብ ዝተገበረ ምስዚ ናሕና ኣራእያና እዮም ዝሰማምዑ ወይ ዝደናገፁ። ብዘይ ባሕሪ ምንባር ኣይንኽእልን ኢና ዝብል ፀባ ክሰቲ ላም ክትህልወካ ኣለዋ ብዝብል ገለ ዓበይቲ ናይቲ ቦታት ተቐማጦ ናይ ዓፋር ኢትዮጵያዊን እዚ ከምዚ ኣብቲ ዝገበረሎም ጉባኤ ከምኡ ኢሎም መሊሶምሎም ነቶም ናይ ብልፅግና ሰባት ካብ ዓፈር ማለት ካብቲ ካብዚ መሬት ናይ ዓፋር ወይ ካብ ኢትዮጵያ ክልተ ምርጫ እዩ ዘለዋ ኢሎም ምፁል ንጉዳይ ዓፈር ሓደ ንጉዳይ ዓፈርን ንጉዳይ ህዝቢ ኤርትራን ብምድጋፍ ምስ ህዝቢ ኤርትራ ብጠቕላላ ብምስምማዕ ገለ ክትረኽብዎ ትኽእሉ ናይ ኣገልግሎትን ክትረኽብዎ ትኽእሉ ነገራትን ክትረኽብዎ ትኽእሉ። እዚ ትብልዎ ዘለኹም ግን ብሕግን ብታሪክ እዚ ብሓይሊ ብዋንነት ገለ ትብልዎ ዘለኹም ግን ብሓይልን ብታሪክን ኣይድገፍን እዩ ዝብል ካብቲ ኣኼባ ከም ዝተባህለ እውን ሰሚዕና። እዚ ኣባህላ እዚ ኣብ ጅቡቲ እውን ከምኡ እዩ። ኣብቲ ናይ ኤርትራ ዓፈር ጥራይ ዘይኮነ ወይ ናይ ኢትዮጵያ ዓፈር ጥራይ ዘይኮነ ዋላ በቲ ናይቲ ዞባ ኣህዛብ እውን እቲ ዝወሃቦም መልሲ እዚ እዩ። ሓሰን ሼክ ማሕሙድ ንገዛርሱ ጠለብ ናይ ኢትዮጵያ ይርዳእና እዩ ግን በየናይ ኣገባብ ዝብል እዩ። እቲ ኣገባብ እትደልይዎ እዩ ዘይንሰማዓሉ ዘለና። ከምኡ እውን ዑመር ገለ እውን ኣብ ሓደ ጋዜጣ ዝገበሮ ኣብ ሰፊሕ ቃለ ምልልስ ንሕና ብወገና ክልተ ኣብ ተጅራን ከምኡ እውን ኣብ ጅቡቲን ክልተ ወደብ ክንቦም ድልዋት ነርና ግን በየናይ ኣገባብ እቲ በቲ ዝደልይዎ ኣገባብ ሎሚ ኣይወሃቦም ንዝመፅእ እውን ክንህቦም ኣይንኽእልን ኢና። ንሕና ማለት ምስቲ ጠለብ ናይ ኢትዮጵያ ዝኾነ ይኹን ፀገም የብልናን ጥራይ ምስቲ ኣገባባቶምን ምስቲ ዝብልዎ ዘለው ዘይምስማዕ እዩ። ብወገና እውን ንሕና እውን ከምኡ ኢና ንርኢ ተስፋ እንገብረሉ ነገር እንተሃልዩ ግን እዚ ኣገባብ ኣቀራርብኦም ንባሕሪ ዳግመ ርእይቶ ክገብርሉ ከዓ ንፅውዕ ይብል። ጉዳይ ኮንፌደሬሽን ዝብል ቀዳይ ነገር ኢትዮጵያ ሩስያ ኣይኮነትን ነዚ ንክትገብር ዓቕሚ የብላን። ስጋብ ሕጂ እውን በዚ ጉዳይ እዚ ዝኾነ ዝርርብ ዝተገብረ የሎም። ትረፍዶ ምስቶም ነዚ ሓሳብ እዚ ዘይድግፍዎም ዋላ ምስቶም ኣብ ኢትዮጵያ ዝነብሩ እሞ ከዓ ኣብቲ ካብኡ ወፂኦም ናይ ምንባር ፀገም ዘለዎም ወይ እውን ኣብቲ ቦታቲ ብምንባሮም ፀገም ክወርዶም ዝኽእል ሸነኻት እንተኾኑ እዚ ሓሳብ እዚ ስጋብ ሕጂ ኣይተላዕለሉ ኢሎሞ ኣይፈልጡን። ንሕና ፍፁም ንነፅጎ ጉዳይ እዩ። ኣብ እዋን እቲ ኢትዮጵያ ነዚ ቦታ እዚ ብሓይሊ ክትገብሮ እያ ንዝብል ግን ምዝ ዘለዋ ፀገም ሎሚ ኣብ ትግራይ ኣብ ወሎ ኣብ ምስ ኩሉ ዘለዋ ፀገማት ክትገብሮ ዘኽእላ ዓቕሚ ነቲ ናይ ኮንፌደሬሽን ይኹን ወይ ብሓይሊ ኣፍ ደገ ባሕሪ ናይ ምውናን ዓቕሚ ዘለዋ ኣይኮነትን። ናስር السلام عليكم. أنا بقريتها أحوات أنا أسماتي والسخري لهم أنا يسوي لي حسب سجم على النخبلهم كلهم أنت دا كم زخينو بقى بزي محدار صغير كافنو ونقر كن كيدا ينخلنينا. يا أبو ناصر فين كنا متوقفين نحن؟ أيوة آسفي أستاذ ناصر آخر حاجة كنا في هاي مرام تسفاي ما زادوا الحين موجودين 4 أنفار آخر 4 أنفار. اوكي هذا اسم حقي هو انا اللي كان اوكي تفضل اخ ناصر مع الترجمه وكل شيء. طيب اخ قرماي مع انه الواحد بيحب ترجمتك لكن هحاول. السلام عليكم ونشكر حوار الوعي مشترك واشكر الاخوه سيد عبد الرحمن والاخ حسين. حقيقه انا تداخلي لانه ذكرتوني باسم
عزيز على قلبي الأخوة، ألا وهو الأخ إبراهيم شيخ. أنا من طلاب سوريا وبالذات من جامعة حلب. الأخ إبراهيم درس معي أو في نفس الفترة، كنا في نفس الجامعة. هو في كلية الاقتصاد، أنا كنت في كلية الآداب قسم اللغة الإنجليزية كما ذكر الأخ زين، أيضا بيعرفه. وأيضا الشخص الثاني الاثنين الله يرحمهم هو الأخ طاهر محمد علي، أو كنا نسميه طاهر صغير. فأنا بالذات الأخ إبراهيم شيخ كان أخونا الكبير، وكنا نسميه حكيم مجموعتنا في حلب الطلاب الإريتريين، لأنه شخص ما نزكيه على الله، ولكن كان شخصية ذو بصيرة، شخصية حكيمة جدا. يعني ما في مشكلة وإلا كان الناس تلجأ للأخ إبراهيم شيخ. كل النزاعات، نحن كأشخاص طبعا الناس مرات الاختلافات اللي كانت موجودة في من كل النواحي، حلال العقد كان الأخ إبراهيم شيخ. فأنا عاوز أثني عليه والله يرحمه ويغفر له وإن شاء الله يجعله من أهل الجنة. فشخص عزيز علي وعزيز على كثير من طلاب سوريا وبالذات طلاب جامعة حلب، لأنه كنا في حلب معه مع بعض. ده اللي عاوز أذكره أولا. ونشكركم على هذه الورقة الجميلة جدا اللي قدمتوها. حقيقة أعتقد أنا في وقتها يعني نشكر الأخوة في حوار لوعي مشترك، لأنه جابوكم أنتم الأخوة سيد عبد الرحمن والأخ حسين. الوقت مناسب جدا ووقته، وحل يعني رديتوا على كثير من التساؤلات والأسئلة اللي موجودة بالذات في الوضع الحالي الحرج اللي موجودين فيه. فالمنطقة يعني لا سمح الله مقبلة لتطورات كبيرة جدا وسيئة جدا حتضر بكل المنطقة. كنت تذكر أعتقد الأخ حسين أو الأخ سيد عبد الرحمن إن من ضمن كلامه قال أبي أحمد إنه عندما زار كنت عاوز أقول حلب، لا، عندما زار عصب إنه لم يجد فيها ناس. وهذا تذكرنا بمقولة الصهاينة في إسرائيل، يعني كان يقول إنه فلسطين ما وجدنا فيها ناس، ما فيها ناس يعني، وكأنه إحلال اليهود في فلسطين المحتلة وكأنه ما كان فيها ناس وما كان لها تاريخ. فمقولة أبي أحمد يعني عندها مرامي بعيدة المدى، إنه هو تغيير ديموغرافي أيضا إذا لا سمح الله يعني لشيء ما، مثلا جولي عصب هو إحلال شعب عصب، شعب العفر الأصلي بشعوب أخرى. وأعتقد أيام الدرق كان بدأوا يعملوا القصة دي يعني، ودي من ضمن الأشياء يعني أكيد متنبهين لها كأخوة في منطقة عفر. زي ما ذكرتوا أنتوا إنه القصة دي مش ساكت يعني زلة لسان كما يقال، إنما هي مسألة مدروسة، والكلام اللي قاعد يقال ساكت مش هباء منصورة يعني. فأنا عشان أختصر أدي فرصة للآخرين، سؤالي الأول هو إنه ذكرت أكثر من مرة تدويل قضية العفر. ماذا تعني تدويل قضية العفر أولا، وما هو المرام، ما هو الهدف منها؟ وثانيا السؤال الثاني، بنسمع على الأقل أنا مش ماني متأكد 100% إنه في تعامل من الأخوة العفر في إثيوبيا مع النظام الإريتري حاليا، حتى مشكل منهم مديشة كبيرة جدا يعني. ما هو رأيكم في القصة دي؟ وأيضا أنه أكيد اتطرقت له، لكن ما هو رأيكم بالأمور اللي قاعد تحصل حاليا بشكل عام؟ وشكرا، حتى أختصر مع أنه عندي أسئلة وكلام كثير أقوله. بحثيرة تزبلاد الله قدام ينقر نظام حواتنا بزوحنا مسجنهم تممصهم أبجزي يونيري زبل أنا قدمي يقند بالكو هذا خاب بلب زخبرو حوي شمس لزروقه السخاء سو يزبلوانا إبراهيم شيخ مساي تمهراي أب كتما حلب أب سوريا أنا خبت مهارو يونيفرسيتي حلب وي أبليب وي مسانا أب حلب نيرو نصون حونا طاهر محمد علي طاهر صغير نبلوم كلت يوم حليفهم يوم من قد السماء يوارسهم سبيشالي حونا إبراهيم شيخ كابتوم عبيت حواتنا
كابتوم انتاي مو خنبل كابتوم وايز من إنا نقصرهم زنبرنا مخنياتو زخونا شجرات خطر كله كلنا أب إبراهيم إنا نقاين نيرنا نصيغات مزح شجرات ناس فتح لنا زنبرهم عبي حونا وايز مان ناتنا ناي بحكه كذا عين السبينيرو كاب عدم مسلسونت قال سناتو قصيلو إبراهيم كاب قال ستاتو أيبلن تحطوي حجي بزح جزية زوم كلتا حوات انتاي يبلو نيروم انه قداينا عفرسي انترناشنالايز كنجبرو كاي جبرنا سلازي جبرنايوس بزح قدلتات جيرنا يبلو انتاي مالتي زي انترناشنالايز مقبار قداي عفر انتاي مالتو مين انتاي تشتو خبص حوز دليو قال اي كم زردان وي كم زنبوبو خمس سمعو قال خاب عفر اثيوبيا مس منستي اريترا حجي صندوقات وي تحالف يقبروا له ابو خريطهم انتايو تدخل له قداي زقبر زلوخه تريتهم ابو انتايو زبليو يقني يلا شكرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا أهلا. أنا عندي الوقت تأخر كثير باعتبار أنه موجود في جيبوتي. ألو السلام عليكم. هحاول أرد أنا على بعض الأسئلة اللي تطرق إليها الأخ الآن. المقصود بتدويل القضية العفرية حقيقة الآن يعني المعاناة إحدى المعاناة أنه يعني عدم إقناع الناس الموجودين معانا إحنا ما قادرين نقنعهم بالقضية بتاعتنا بسبب الضعف اللي وصلنا إليه يعني حناه إلى هذا الموضوع. المقصود بالتدويل إنه المظالم اللي تقع على المجتمع العفري أو على المكون العفري في إريتريا بدل أن تبقى في بوتقتنا في المنطقة في المكان ندور حواليها، على الأقل نوصل المظالم اللي تقع علينا إلى المنابر الحقوقية الدولية، الجهات المختصة بمتابعة حقوق الإنسان. كل هذه الجهات يحتاج أن تعرف ما يتعرض له شعبنا من جراء سياسات النظام الإريتري بقيادة السياسة الروحي وزمرته. هذا اللي نقصد بتدوير القضية، هذا هو قصدنا بالقصير، يعني بالمختصر والقصير. بالنسبة هل في علاقات لنظام الأسمرة مع العفر؟ هذا زي ما قلنا، يعني قضية الاستقطابات هي إحدى المعاناة التي يعاني منها العفر. وفعلا الآن في مشروع صمد وهذا اللي قاعدين يقومون به في الوقت الحالي، هناك استقطاب في الطرف الإثيوبي وهناك استقطاب في الطرف الإريتري. في واحد كان مسؤول في الحكومة الإقليمية العفرية تقريبا، إبراهيم عثمان، معه مجموعة من الميليشيات قاعدين يحشدوا فيهم ويجمعوا فيهم وينفذوا من خلاله مشروع. والرجل على خلاف بقيادة الإقليم وخلافات يعني لا يعني تعود أصولها إلى خلافات مثلا أيديولوجية وكذا. هي خلافات يعني ممكن تكون شخصية أو قبلية كذلك، ليس إلا بناء عليه الموضوع لا يتعدى أن يكون عملية استقطابات متبادلة، يعني استقطابات المكون العفري حتى يكون في الواجهة. يعني لأن إثيوبيا تحاول تستعمل هذه الورقة بطريقة، وقد النظام الإريتري قاعد يرد بطريقته الخاصة على بنفس الورقة.
وليس المكون الوحيد العفر تقريبا، هناك مكونات كثيرة قاعد يستعملهم كورقة ضغط النظام الإريتري. لكن في النهاية يعني ليس هناك مشروع جاد مثلا يخطط له من خلال طرح قضية العفر أو كحل قضيتهم أو مشاكلهم أو مظالمهم اللي يطرحوها يعني. لا من جهة إثيوبيا ولا من جهة إريتريا، هذا مش موجود. يعني هم يتعاملون على أساس أنه قضية استقطابات ليس إلا. وأترك المجال للأخ سيد على أساس يضيف. وأنا حقيقة الوقت عندي تأخر جدا، يعني الآن ممكن في الساعة الثانية بعد منتصف الليل. معلش بدي معقد، لكن بس انت في الجزئية ما عرفتنا مني انت، بس ما قدرت. ها الصوت. الو. لا واس تمام. عندك واصل إضافة سيد. في الرد؟ سيد واصل، سيد سيد؟ واصل. لا انا ما عندي كثير، انا ما خلاص خلي الأخ إذا كان حيمشي ممكن حنودعه اوكي وتفضل معانا أنت. اوكي. في كل الأحوال أنا مسألة دعم العفر في زي ما قال الأستاذ حسين، إبراهيم عثمان اللي يسموه أوغوغومو، هو كان عضو في حزب الازدهار في إقليم عفر لسبب ما اختلف عليه. هو بالمناسبة من شمال إقليم العفر الغريب يعني المناطق الغريبة من تجراي وإريتريا. الآن يسموا يعني الأيام الفائتة هذه قبل يومين تقريبا، البارح وقبل البارح كان يعملوا مع هذا أول سعيد حفلة، يعني زي ما تقول يعني كده، يعني في منطقة اسمها بدة، قبلها يقولوا يا عفر صندوق، يعني كانوا يعملوا يعني الاقتران العفري في منطقة اسمها حرسلة مع إبراهيم عثمان يعني، ومعه مجموعة من الناس يعني أكثر من 300 وأكثر يعني. بعد ما هو لجأ لإريتريا الناس حصلوه. هو بالحقيقة هو إنسان عنده يعني وقت ما كان هناك عنده شعبية إلى حد ما، ولكن لجأ إلى نظام بائس في النهاية وما قدر يكسب الناس كثير يعني. يسموه الصندوق بتاع العفر، يسموه الحراك الموجود هناك يعني. أنا لما نفكر في المسألة هذه، الناس اللي مع عثمان إبراهيم عثمان أغلبهم من شمال العفر، شمال اللي هو ناس الشمال اللي يسموهم زوهولت القريبين من تيغراي وإريتريا. صراحة اللي بين تيغراي وإريتريا يقولوا فيها يعني هذا الصندوق اقتران بين تيغراي وتيغرينيا، والاقتران بين العفر وعفر يقول يعني. ولكن الحدود بين تيغراي وإريتريا مفتوح، بينما الحدود بين العفر والعفر يعني مغلق من جهتين، من جهة النظام ومن جهة إثيوبيا. في كل الأحوال الناس عاوزين يستخدمونها كورقة يعني. يعني نحن قدمنا المسألة هذه يعني ذكرناها في الورقة إنه أي جهة عاوز تستخدمها. زمان الجبهة الشعبية ما كانت تستخدم الورقة العفرية بالشكل يعني علني يعني، لكن هذه المرة ما بعرف، لكن يعني ربما انتبهوا لها، ربما كمان في الوقت المناسب جاء واحد يعني راجل كان عنده سمعة في الداخل، بدأوا يستخدموها كورقة يعني. إثيوبيا من زمان تستخدم الورقة العفرية، لكن من الجانب الإريتري، من جانب النظام، من جانب ما أقول الإريتري، من جانب هيجليف
بدوا يستخدموا الورقة هذه. وبالنسبة لنا صراحة هذه ده استخدامه يعني ورقة العفر يعني وإثارة عاطفة العفر غير ما يكون، ما ننظر إليها إنه مسألة تفيدنا لا من هناك ولا يعني لا من الجانب الإثيوبي ولا من الجانب الإريتري. أما لا ما قاله الأخ حول تدوير المسألة، بالمناسبة منطقتنا يعني أصلا يعني منطقة صحراوية، أنتم عارفين يعني أغلبكم ممكن عارفين المسألة هذه. أنت لما تحاصر واحد في منطقة صحراوية كان يعتمد على التجارة وكان يستفيد من الموقع الموجود عليه، المسألة هذه تحتاج لتدوير بالمناسبة. إذا كان هناك يعني على الأقل في الجانب الإنساني على الأقل اللي يحصل لنا كده وكده يعني إذا قلنا هذه حقنا بالمناسبة، وأكثر من كده. لكن أما تدويلها يعني بشكل سياسي بشكل حقوقي غير ما يكون بشكل سياسي ما ممكن، لأنه الأمم المتحدة في النهاية منظومة تشتري يعني يمثلنا فيها نظام بالمناسبة، تمثلنا فيها الهجرف. عشان كده حتى لو عاوزين ندولها إذا نحن قاعدين نركز على الجانب الحقوقي غير ما يكون، حتى لو عاوزين يعني ندولها ما قادرين، أن في النهاية اللي يمثلنا في المنظومة الدولية هو نظام هجرف. وشكرا. اوكي ኣብቲ ሕቶይና ክንኣቱ ኣብ መልስና ይትሕቶ ነቲ ጉዳይ ኣብ ኣህጉራዊ ሸነኻት ኣብ ምቕራቡ ወይ ኣካላት ኣብ ምቕራቡ ድኽመት ነይሩና ዝብል ከመይ እንታይ ማለት ከም ዝብል ኣህጉራዊ ጉዳይ ብዛዕባ ናይ ዓፈር ጉዳይ ማለት ዝወርዶም ዘሎ ፀገማት ንኣህጉራዊ ኣካላት ንኽፈልጥሎም ካብዞም ኣህጉራዊ ኣካላት ከም ትካላት ሰብኣዊ መሰልን ከምኡ እውን ምስ ዝተተሓሓዙ እዞም ኣካላት እዚኣቶም ነዚ ጉዳያት እዚ ክፈልጡና እዚ ዓይነት ፀገም ከም ዘሎና ንምቕራቡ ማለትና እዩ። ኣብኡ ስለ ዘየቕረብናዮ እቲ ብፀገም ዝወርደና ዘሎ ክፍለጥ ኣይተኸኣለን። ምስኣ ኣብዚ መወዳእታ ከም መብርሂ ዘቕረባ እውን ሰይድ ዓብድረሕማን እንታይ ኢሉ نحنا كلها كم تفلتوا دنكل مدربدان أفدق بحرين تسقطاتن تنايمون نبابرو هلوات كافة كابت أفدق بحر يخاطرهم إذا أفدق بحر زي أنت دا تعاصيبك مالت بدايكا ناب أهجراو تكالات كم عبي وسع زور دكادلو كم منبر نايهوت وسع زور زراق دكازلو ناي مسلات كان أي منبر مسلات كا بزملكت كتقربوا على كنزز أما تعيشوا متزي كوينو بوليتيكاو شنخاتون تدعوينو ونتي بوليتيكاو شنخات زري أحقراوي تكالات من جزارسنا بأحقراوي شر تكالات بدي إعتراض اللو منجستي بدي ناسلينا بقوس لأنه كل بوت راح يخيز خل نزي بوليتيكاو شنخات كان أكون مقرب مالتها كون تدعتي وسعن سجمن حلف سب أو سجمن نتي زقانف زلو نعو أبتيزم الكتب تفعل ليو ناي أهجراوي تكالات نبناتهم منابر زي مقرامنا مالت يلو توساق زقبر الله أتي صندوق زبل وي بكلهم شنخات يوزكايد إثيوبيا بوجنا صندوق إلى تكايد إرتراون بوجنا صندوق إلى تكايد تحدش نجر زخونك إرترا أبز كمزي كونتات زي بوجود عفر أبكم زي بعفر سي من الزراب أب صندوق أبقل أبكم زي عينت كم كلاتهم ناي سلوان ناي كارتان اليوم استقاملو كم كم أي سنتين أبز وان زجن تتمعلا أزيك ترى مردي بحرسي لي بحد أوان أخيبا مونجو إتي قداي نجر إبراهيم عثمان
زي أبال بلصقنا نيرو كاب سمين إثيوبيا مالت كابتينا تግራይን ኤርትራን زداوب عفر كاب أتومي أبتي بوتو أبتي زي بلصقنا أب ዝነበረሉ እዋን ብዙሓት ሰዓት ነይሮሞም ግን ገለገለ ምክንያታት ምስኣቶም ተፈላለዩ ሃዲሙን ኤርትራ ስለዝኣተው ሕጂ ኣብ ኤርትራ ኮይኑ ምስ በዓል ኣወል ጽምዶ ዓፈር ጽምዶ ዝብል በቲ ሓደ ወገን ከዓ ትግራይ ጽምዶ ኣሎ በዚ ከዓ ዓፈር ጽምዶ ዝብል ኣሎ ላዕልን ታሕትን ይብል እዮም ግን እቲ ዝነበሮ ሰዓብነት ናይ ህዝቢ እውን ኣጥፊእዎ ኣብ ከምዚ ኩነታት እዩ ዘሎ ስለዚ ንገዛ ርሱ እቲ ኣብ መንጎ ኤርትራን ትግራይን ዘሎ ወይ ብወገን ትግራይን ብወገን ናይ ትግራይ ኤርትራ ዘለው ሰባትን ትግራይ ዘለው ወገናትን ዘሎ ጽምዶስ ክርዳእካ ይኽእል ምክንያቱ እቲ ዶባት ክፉት እዩ እቲ ዘይርዳእካ ግን ኣብ መንጎ ኢትዮጵያን ኣብ መንጎ ኤርትራን ዘሎ ናይ ዓፈር ሸነኻት ኣብዚ እቲ ማዕጾ ዕጹው እዩ ስለዚ እዚ እውን ሓደ ካብቲ መስሓቅ ዝገብሮ ናይቲ ናይ ጽምዶ ስርዓት እዩ ሕጂ ንሕና እዚ ጽምዶ እዚ ጥቕሚ ኣለዎ ኢልና ኣይንሓስቦን ጥቕሚ ኣለዎ ኢልና እውን ኣይንህበሉን ኢና በዚ ዓይኒ ኢና ንጥምቶ ነቲ ጽምዶ برهانه محرته يكون مثلني قرماي اوكي سمعنا اللهم حجي هو سمعك لنا انا شبه الحجي استسفى قريتهم كوردان دي دنا كبل صنيحي بزي احنا مثلني ادكي من يوم كان زو محوات بحقتي تقربوا حبريتان استمهرون نخلنا إرتراويان كفر عنا دقبال يو حقي وخاتي إرتراخ بهالكلوسي بعفاري يجمر بهالكلوسا قيح بحري السيئة سمنا إرترا وريسا إثيوبيا أبسيني أخت بهالكلا إرترا حنساب مرب ملاش حنساب انتا يخد كنت وعكلنا سيتا مجمرتا بعسب أتيوم مريت قزيوم بتيوم ميشنيرز غيرو تاشمنا الجريخ تتقيمهم تا إرترات أميقوما بزي أكاديمي إثيوبيا إرترا تاشم وزي إثيوبيا بشان 945 تلزي تا عفار حيزاتو للابوتا استراتيجيكاوي كم تخلوه تصنحون بسنك عسب إثيوبيا تخوينو إتي سرعة قدف تخوينو خا نعاني عفار راح ديكونس نتعمل إتي حزب إرترا كما يجيروا رميس واخب له نخلنا شفنا يكونن هيمانوت يقولو او رجا يقولو زي تا تقمناتو طرح دقلقلو نعايتكم يدربيو بخم اكساب حج خيط صنيحو نحنا كلنا إرتراوان كاتي كم كله تي حبرتسب إرترا بهراتنا إرترا بخبريت حنت عني برقز دفلتا تقرا لايني وركونا ميدايني وركو بيتي تقرا حنت إرترا دوسنت توغن ባህሊ ናይ ሸሞንተ ሸዓተ ኮና ንርና ተን ብሄራት ናይ ሸሞንተ ብሄራት ሓንቲ ካብአን ናይ ደንከል ባህሊ ከይተረፈ ኣብዚ ኤሮጳ ምስ ኩሎምቶም ክፍል ባህሊ ይጥቀመሉን ይስዕስዓሉ ነርና ኢና ስለዚ እዚ ሎሚ ድሃብኩምና ዝተምህሮ ብጣዕሚ ድሕጉሲ ኣነ ተቐንዲ ሓታ ደለኹሲ ኣብቲ ኢማራት ኣትያቶ ነበረት ኣብ ዓሰብ ሓደ ግዜ ደስካሕከሕ متقعتي بلعلي اتهم قففت عسى ريئي السقا انتايو عسى قفو لهم دوسو بدين حسيا بدين متنقغتا مسيهم بهليكوبتر افتفتوهم نيرهم حجيت بو دقربود نبرسب ازيا فريواد لهم جالباسي مبل سالاسان شوعتن جالبايا إلو يقلت نيرو بزعبازي تفلتو نقرات اللودو كومو ناي بحق انتو خوينو خاسي احنا إرتراوين كمتن وكله بقرابتنا بتقرأي تبدي لهم إلنا سلامة وسلف نقبر كلنا حجونا بزناي سودان بمتقنو كندتي يكونن أبتي تحبرتسب إرترا كم زي دعم السلامة قاعد تخرد خلص سلامة تايد آدم عقدي تسعنا حق ديو اسخاتكم بزعباز تفلتو نقرات اللودو أبتي إمارات عسب نغرلو اوانيو يغني اللي يودي له
الأخ برهاني طبعا بيقول الورقة المقدمة فعلا كانت مفخرة. هذه الأمسية تعلمنا كثير، وأيضا أن أريتريا ككيان يعني أتت من جانب العفر، فحتى اسم إريتريا ويسبق الاسم إثيوبيا أو تكوينها ككيان. من فالعفر كنظام أو النظام الذي قام على تجاوزات النظام على العفر هي واضحة، وإن كان هو لم يترك أي جهة الذي يرى أنها تشكل خطر على مصالحه فبالتالي يستهدفها، والعفر أيضا كانوا من المستهدفين الأوائل والأكثر استهدافا لعدة أسباب، والدراسة أوضحت التي قدمتمها أوضحت ذلك بشكل جيد. أنا سؤالي هو محدد. الإمارات عندما كانت على علاقة بإثيوبيا وعندما كان لها موقع أو معسكر أو في أريتريا قصدك؟ في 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 عصر قامت باستهداف يعني صيادي الأسماك، والشخص الذي كان يتحدث كان يقول هذه، يعني بطريقة يعني مفزعة كانوا يضربوا بالسلاح هذه يعني السنابك التي كانت تتحرك من أجل الصيد البحري، وكان يقول هذه هي رقم 37 من المراكب التي تم استهدافها من قبل القوات أو قوات تعمل مع الإمارات. صحيح عندما يحصل هذه الأشياء، لو الناس امتلكت الحقيقة ووصلت المعلومة، الناس ممكن يجب أن تقوم بمظاهرة حاشدة باعتبارنا موجودين في الغرب، مثلما قاعدين نعمل اليوم أيضا مع ما يحصل في السودان. فأنا سؤالي هو هل لك أي معلومة عن هذه الأشياء؟ هل هي حصلت وكيف حصلت؟ أولا هل هي صحيح حصلت وكيف حصلت؟ والله الوقت يعني ربما يكون يعني طويل. وقتها نحن بحثنا في الموضوع ده. الأهالي كانوا يشتكوا إنه في زوارق إماراتية موجودة هناك. بالمناسبة الإماراتيين كانوا موجودين في شمال غرب عسب، نفس المنطقة اللي نزلت فيها الإيطاليون زمان، يعني شمال غرب عسب، يعني قرب المطار، وبنوا فيها ميناء صغير يعني على أرض ملك للشعب. بالمناسبة الأرض ده ملاحات يملكها أشخاص بالمناسبة، وليست أرض يعني خالية. بنوا فيها ولم يعطوا تعويل للناس. وفي ذاك الوقت يعني الحوثيين من اليمن هم كانوا يدعموا الشرعية في اليمن، الإماراتيين. وقتها الحوثيين كانوا فترة من الفترات يعني ضربوا منطقة عندي في بعض المناطق يعني بالصاروخ يعني. ووقتها الإماراتيين كانوا يتوقعوا أنه الحوثيين ممكن ربما يجوا يضربوا قاعدة عصب يعني. عشان كده كانوا الشواهد اللي الناس اللي كانوا يشوفوهم يتحركوا بالزوارق هناك يعني في نواحي عصب يعني. في الفترة هذه ماتوا ناس كثير في البحر يعني، ضربوا ناس كثيرين يعني. والناس أغلبهم يقولوا يعني الإماراتيين هم اللي ضربوه يعني. بالمناسبة الإماراتيين وقتها لم يكونوا فقط يعني في عسب، وقتها كانوا في الضفة الأخرى من البحر الأحمر بالمناسبة، في بريم، في غرب اليمن كانوا يعني. الواحد ما يعني أنا ما أقدر أقول لك إنه متأكد، لكن الناس كانوا يقولوا إنه اللي ضربونا مش هم القوات البحرية الإريترية. القوات البحرية الإريترية على الأقل كانت تمسك يعني تسيطر على القوارب
تأخذهم إلى غدم، إلى مصوبة، إلى أي مكان آخر، أو إلى عصب. ولكن في الفترة ديك تكرر ضرب القوارب الصغيرة يعني من قبل الإماراتيين، يعني خاصة في الأماكن الغريبة من مطار عصب، سواء كان في بيلولة أو في بئر عسولي، في المناطق هذه. الناس اللي شاهد عيان يقولوا الإماراتيين هم اللي ضربوني، أقول يعني. وفقدت أرواح كثيرة هناك يعني بسبب الضربات هذه. لكن الضربات هذه جت من اتجاه عصب، ولا الزوارق هذه يعني تحركت من باب المندب، هم وقتها كانوا مسيطرين هناك يعني. ما نعرف، لكن في كل الأحوال الناس كانوا يعني يقولوا إنه الإماراتيين هم اللي في ذات الوقت. بالمناسبة يعني الإماراتيين وقت ما كانوا في عصب كانوا يحاولوا يتعاونوا مع السكان المحليين. هذا يعني مبادرة ربما تكون يعني فردية، وليس يعني من قبل دولة الإمارات، ولكن الناس بطبيعة الحال يعني كانوا يشغلوا يعني يستخدموهم كعمال في المطار وفي الميناء، وكونوا معهم صداقات. في النهاية جابوا يعني، والجبهة الشعبية كانت تشك في من المسائل هذه. بعدها الناس اللي كانوا حاولوا يعني يعملوا صداقات مع الناس، مع السكان المحليين، رفض منهم ذلك يعني. ويعني قالوا انتم ما طلعوا من مكانكم يعني، وما عندكم علاقة بالناس يعني بالسكان المحليين. في كل الأحوال هذا اللي كان يحصل. أنا ما متأكد، لكن وقتها الناس كانوا يدعوا إنه اللي الضربات كانت تأتي من زمان. ما كان يعني على الأقل القوات البحرية الإيرانية كانت تشيل المؤن والحاجات اللي معاهم، يعني تشيل حق يعني العفش اللي معاهم. ولكن وقتها الناس كانوا يقولوا الإماراتيين هم اللي ضربونا. وشكرا. إضافة بسيطة، أنا سأضيف إضافة بسيطة أخي جرماي. أوكي. بالنسبة لعمليات التوثيق، فيما أتذكر أنا حينها نحن كتنظيم المؤتمر الوطني لعفر إريتريا قمنا بحراك كبير وقيادة مظاهرات حتى تم بثها في الجزيرة مباشرة في كندا وكذلك في بروكسل، وتم تسليم مذكرات للسفارة الإماراتية برفض هذه التصرفات. وفي قوارب تم استهدافها ما بين منطقة عدي ومنطقة بر عسولي في منطقة كرم تسمى أيوة أبعالي وكرم، منطقة كرم. في هذه المنطقة بالذات تم استهداف قوارب صيد. قوارب الصيد هي الهدف منها أنهم في المناطق هذه ما في مصانع للثلج، ما في تموين بالديزل والبترول للمحركات القوارب الصيد، وكذلك المؤن الغذائية التي يتم جلبها لم تكن متوفرة كذلك، لم تكن متوفرة في هذه المناطق. بدلا من أن يخرب صيدهم يعني ما اصطادوه، يقومون بتسويقه في اليمن، يعني المناطق المجاورة لهم من اليمن في الجهة الغربية للبحر الأحمر. يعني كانوا يحاولوا يتحركوا لإيصال ما تم اصطياده من السمك، ويقومون بتسويقه في اليمن، ويجلبون ما يحتاجونه من ثلج وديزل وبترول والمواد الغذائية التي يحتاجون إليها في بيوتهم، وكذلك في أثناء رحلاتهم في رحلات الصيد. والاستهداف بعض القوارب تم استهدافها عبر طائرات أباتشي، وطائرات الأباتشي هذه كانت تابعة للقوات الإماراتية المتمركزة في قرب مطار عصب. وللأسف الشديد يعني حتى يعني من أخوالي يعني في منطقة كان في أشجار دوم، وفيها في جهة الساحل موجودة ملاحات تابعة لأشخاص كانت تنتج ملح، وكانت أكوام من الملح الذي كان يتم تصديره إلى إثيوبيا
وتوقف التصدير أثناء الأزمة الإثيوبية الإريترية الأولى، تم جرفه إلى البحر مباشرة، وتم صناعة رصيف يشرك المطار بالميناء الذي تم صناعته من أجل القوات الإماراتية. والإمارات مسؤولة يعني هي كانت ممكن تحركاتها دفاعا عن نفسها، مثلا عن استهداف زي ما قال الأخ الأستاذ عبد الرحمن سيد عبد الرحمن، خوفا من أن تستهدف من قوات حوثية أو هكذا، لكن لم يكن عندها مبرر كان باستطاعتها أن تتأكد أن هذه القوارب تستطيع أن تحمل أسلحة أو تحمل صواريخ أو هذه الأشياء، لكن هي لم تكن تعير أي اهتمام لهذا الأمر، وأطلقت إطلاق مباشر يعني بعد أن تمركزت فوق قوارب الصيد، واستهدفت الصيادين وقتلت منهم، وبقي بعضهم يعني جرحى بجروح خطيرة يعني في حينها. وتم يعني التعرف على القوارب المستهدفة ومالكيها بالأسماء، وتم توثيقه، وتم تسليم مذكرة للسفارة الإماراتية يعني في أعتقد في بروكسل وفي كندا كذلك. وتم بث هذه المظاهرة التي قمنا بها، وفعل حقيقة كمان لسنا لوحدنا، يعني شارك فيها العديد من الإريتريين المتواجدين في تلك البلدان، وكانت يعني مظاهرة محترمة يعني حقيقة، مظاهرة احتجاجية على التصرفات الإماراتية ضد الصيادين على البحر يعني، وهي موثقة وموجودة يعني في أرشيف الجزيرة، وكذلك موجودة في أرشيف المؤتمر الوطني للعفر الإريتري. وشكرا. مرن توساخي اتجزيه نوي حيكونن كداوت ዝዝከር ግዜ እዩ እቲ ቦታ እውን ኣብ ሰሜን ዓሰብ ልክዕ እቲ ጥልያን መጀመርያ ከኣትዉ ከለዉ ዝኣተውሉ ኣብኡ እዮም መደበር ኮይኖም እቲ ቦታ ዋንነቱ ናይ ዘራእቲ ጨው ኮይኑ ናይ ጨው ሕርሻ ኮይኑ ዋንነቱ እውን ናይ ገባር እዩ ነይሩ። ነቶም ገባር ነቲ ቦታ ዝወሰድሎ እውን ኣብ ሳያ ናይቲ ዝወሰድሎ ኣይሃብዎምን። ከምኡ እውን ሑቲ ኣብቲ እዋንቲ ንዕዲ ሃሪሞም ስለ ዝነበሩ ነቲ ንዕኦም ከይሃርምዎም ዝብል እዩ ነይሩ። እንተኾነ ግን እተን መራክብ እቲኣተን ዓይነት መራክብ እየን ኣፅዋር ሒዘን ክንቀሳቀሳ ዝኽእላ ዓይነት መራክብ እየን። ናይ ገባር ከዓ ብቐሊሉ ከይፈልጥዎ ዝኽእሉ እዩ ነይሮም። ግን ነዚ ንምፍላጥ እውን ፃዕሪ ዝገበርዎ ኣይነበረን። ዝሰግኡ እንተነይሮም እውን ዋላ ንመስጋእቶም ንምፍላጥ ዘኽእሎም ኣገባባት ክጥቀሙ ይኽእሉ ነይሮም። እቶም ገባር እውን ክዛረቡ ከለዉ ንሕና ዝሃረሙና ሓይሊ ባሕሪ ኤርትራ ኣይኮኑን፣ እቶም ዝሃረሙና ናይ ኢማራት ወታደራት ወይ ካብ ኢማራት ዝተፈነወ ተኽሲ እዩ። ካብቲ ናቶም ተኽሲ ተሃሪምና ይብሉ። ከምኡ እውን እቶም ኣብ ቦይሉሉን ብረዓሶለን ኢማራታውያን እዮም ሃሪሞምና ይብሉ። ሓደ ግዜ እውን ምስቲ ተቐማጦ ዝሰማምዑ ይመስሉ ወይ ክረዳድኡ ዝደልዩ ይመስሉ። ግን እዚ ካብቲ መንግስቲ ወይ ተበግሶ ናይቲ መንግስቲ ዘይኮነ ካብ ውልቂ ናይቶም ኣብቲ ማዕስከራቶም ዝነበሩ ውልቀ ሰባት ክኸውን ይኽእል ኢልካ ክግመት ይከኣል። ህዝባዊ ግንባር እውን ክጠራጠሩ ጀሚሮም ምስ ገባር ከይራኸቡ እውን ከልኪሎሞም እቲ ብዛዕባ እዚ ተወሳኺ ሓሰን ዓሊ ዝሃቦ ብዛዕባ እዚ ጉዳይ እዚ ሰፊሕ ሰላማዊ ሰልፊ ኣብ ካናዳን ከምኡ ተኻይዱ ነይሩ እዩ፣ ከምኡ እውን ኣብ ብሮክሰል። ስለዚ ድምፂ ናብ ብዙሕ ከም ዝበፅሐ ዳሕራይ እውን እዚ ጥራይ ዘይኮነ ኣብ ዕዲ ብላይ ኣብ ኮረም ዝበሃል ንእሽተይ ካብ ዕዲ 10 ኪሎ ሜትር ርሒቓ ትርከብ ንወገን ሰሜን ንእሽተይ ገጠር እያ ኣብቲ ገምገም ባሕሪ ዘላ። ኣብኡ ዝሃረማ ነፈርቲ ናይ ኣባቺ ሄሊኮፕተር እየን ነይረን። ስለዚ እዚ ዓይነት ነፈርቲ ከዓ መንግስቲ ኤርትራ ዝውንኖ ንብረት ወይ ሓይሊ ኣየር ኤርትራ ዝውንኖ
ኣይነበረን ስለዚ ከምኡ እውን ኣብቲ እዋን እቲ እቶም ኩሎም ገፈፍቲ ዓሳ ገፊፎም ነዊሕ ግዜ ክሕዝዎ ዝኽእሉ ነቲ ዓሳ ከይተበላሸወ ናብ ዕዳጋ ስጋብ ዘብፅሕዎ ክሕዝዎ ስለ ዘይኽእሉ ብቁልጡፍ ናብ የመን እዩ ትዕዳግኦም ነይሩ ካብ የመን ከዓ ዝደልይዎ በረድ ይኹን ስንቂ በንዚን ገይሮም የምፁ ነይሮም ኣብ ከምዚ ዓይነት ጉዕዞን ከለዉ እምበኣር ተሃደና ብኣባቺ ጌርካ ዝተኻየደ ኣብ ርእሲኦም ካልእ እውን ሕርሻ ናይ ጨው ኣብቲ ንሶም ማዓስከር ገይሮም ዝነበሩ ናይ ሰሜን ናይ ዓሰብ ዝተኣከበ ብዙሕ ናይ ገባር ጨው ነይሩ ካብቲ ሕርሻ ዝተኣከበ ብሓደ ቦታ ዝተኸመረ ንሱ ከዓ ንኢትዮጵያ ንክኸይድ ናብ ኢትዮጵያ ናብ ዕዳጋታት ናይ ኢትዮጵያ ክኸይዱ ማለት እናታቶም መነባብሮ ንምምሕያሽ እውን ዓብይ ግደ ዝነበሮ እዩ ኣብኡ ሸሸይጦም የካይዱ ነይሮም ግን እዚ እቲ ስምምዕ እቲ ኣብ መንጎ ኢትዮጵያን ኤርትራን ዝነበረ ስምምዕ ምስ ተቋረፀ ድማ እቲ ዝነበረ ጨው ብመመድመዲ ናይቲ ኣብ መንጎ ማዓስከሮምን ኣብ መንጎ እቲ መዕርፎ ነፈርትን ዝነበረ ቦታ ገይሮም ካብቲ እቶም ወነንቲ ናይዚ ጨውን ካብቲ ዝተወስደ ጨዎም ዝቐርበሎም ነገር የለን ስለዚ እቲ ኩነታት ከምዚ እዩ ነይሩ እንተቲ ፈሪህና ሃሪምናዮም ወይ ፈሪሆም ሃሪሞሞም ዝብል ግን ብቐሊሉ ገለ ነገር ጉድኣት ከየብፅልካ ከተረጋግፅሉ ዝኽእሉ ኩነታት ነይሩዎም እዩ እቶም ገባር ከዓ ደጋጊሞም ዘረጋግፅዎ ቀተልቶም ወይ ኣብ ልዕሊኦም እቲ ኩነታት ዝፈፀሙ ኢማራታውያን ምዃኖም ይገልፁ ሃይለ ሕጂ ኣብዚ ሃይለ ማርያም ተስፋ ይርኢ ኣለኹ ኣነ ብዛ ዓፅየ ነይረ ይመስለኒ ነይሩ ግርማ ኣይነበረን ነይሩ ሳይትበሉኒ ግን ክንህብ ንኽእል ኢና ኣነ ኣብ ኤፍ ከም ዝዓፁ ነዊሕ ግዜ ገይረ دحان بزحيت كاتعو اختعاص وتقولهم سجميل نا دحان بقى بابا كل جزء بزح واحد واقع إذا قاعد بس بركب قدم نيرة بمجمرة مسين عدمة مسين متى عدمة مسيه ندحر ببزح أكون كوين تقص رجن كابتيز دلهم اختعاص وتقولهم سجميل لا دحان يبقى بقى خاخن ودينا قرم صبر اوكي هاي أراي مغني اللي بمجمرة يعني مدرخ حوار لا حجي قد ما خاخلت له دحن اوكي شايل مريم تنزل على الكاك وانا اوكي هو قد ما خاكلت سلازم قرم ثاني حلو اسكلتيهم بحدا خنوسدهم كنفتن هايله قصيلكا تاي تيرابو تروبلي اوكي هايلن تروبلن هايله سمعك له قدم هايله فرزقي حتى قرب كاب قصيلكا تروبلي دحار موداتاني هايله مريم تسفاي اوكي هايله بزح قلتي في حزاني تانتاش مخاب تمكري تروبلي قصل طيب الصوت مسموع بس صوتك ما مسموع الشبكة تعبان عندك شبكة ما عندك كويسة كده واسم غير الشبكة استني دقيقة الآن مسموع الآن مسموع كده واسم لا غير الشبكة على الشبكة دقيقة لا حناخذ وقت بس واسم ممكن دلوقتي مسموع الآن مسموع أنا مسموع تفضل أول شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعدين يعني ما لحقت من البداية وما
صوتك ما واضح، الشبكة تعبانة عندك مرة يا أخوي. طيب لغاية ما هو يصلح نغير هاي لما إذا أنا مسموع. ايوه اطرح سؤالك يا هيلة. أهلا وسهلا، سلامتك يا قرناء يا أخي. أنا أشجع بدر إذا نقوم بتجربة تكون ولا بحرية ولا العربي. أبدانا اللغة الحمد لله رب العالمين. ف أنا كنا إذا نقوم بتايم مساكا قرناء حوي. نحن كم عصر بهندلنا مثلا أي اتجاه نعتم يجربون بصنعهم ولا لا. لكن بس بحكي في الجرب بحكينا نحن عفرنا وإرتراوياننا كيف يكونون سلمتاي أنا ما بعرف. ونحن قد دانكاليا يكون قد يكون بمطاقات حاجة تدريكا نبرا تقابل حرب تدريكا وينالو كيسي سنتين نحن هيلة تسمعني يلا خان هيلة أنا سمعك له تسمعوا لهم يا إخوانا. سمع ما مسمعنا هي تسمع يلا خان بروبولي قد سلبي. طيب جربوا حق يعني مسموع ولا لا؟ جرب كدي. طيب السلام عليكم عندنا ورحمة الله وبركاته. ما أعرف. أعطيت الفرصة لمن لي ولا ليك انت واصل، تفضل. اوكي شكرا. انا بس سمعت الندوة من البداية، معلش لان تاخرت والرجل ارسل لي رابط في وقت متاخر، يعني ممكن كان في مداخلة من الاستاذ صلاح احمد طيب هذا من باب مسموع ولا ما مسموع لا؟ سمعت للندوة. واصل واصل. المهم أول شيء أحب أشكر الأستاذ عماد السيد عبد الرحمن ورفيقه الأستاذ حسين عيسى. استمعت لكل شيء، بس كان في موضوع حبيت أعلق عليه في مسألة إنه مسألة اسم التنظيم الديمقراطي في البحر الأحمر. ليش ما سموه مثلا عفريتية أو دنكالية؟ المفروض الأستاذ سيد كان يرد في هذه المسألة بوضوح، لأنه كان عضو غيادي في التنظيم ومن مؤسسي التنظيم الديمقراطي لعفر البحر الأحمر. هو ما كان مقتنع طبعا حسب ما قال في إجابتي على الاسم، ما كان مقتنع من البداية، من بداية المؤتمر الأول، وهذا ما أعرفه شخصيا. لكن المسألة هي مش مسألة أسامي إريتريا، حتى بنفسها هي إريتريوس ما أدري، هي كلمة يونانية جابوها اسم البحر الأحمر وسميت إريتريا. ما في دولة قالت إنه إريتريا دي بحر الأحمر، والبحر الأحمر موجود في مصر ولا في السعودية ولا في اليمن. وعفر البحر الأحمر ده اسم مرتبط بالعفر والبحر الأحمر، مرتبطين تاريخيا ثقافيا، يعني كل شيء مرتبط، في ترابط بينهم أول شيء. والشيء الثاني هو اسم مترجم لإريتريا، ما في حاجة تمشي إلى جيبوتي أو إلى السودان أو إلى أي دولة أخرى أو إلى يمن يعني. فهذه الإشكالية التي يروجها الإريتريون، معظم الإريتريون، دي كلام مفروغ، يعني مفروغ من الواقع أو من السياسة أو من الجغرافيا أو من أي شيء. يعني المفروض ما تخاف قيادتنا من هذا الاسم بالذات، أمثال الأستاذ السيد عبد الرحمن والأخ أستاذ حسين عقيل. يعني اسم عفر البحر الأحمر هو عفر البحر الأحمر 800 كيلو متر. عسى لجيبوتي كم تمتلك من البحر الأحمر؟ ما يكون 40 كيلو متر من الحلي إلى من راس دميرة إلى راس في راس في أوبوخ، يعني هناك كلها 40 أو 10 كيلو مترات، يعني ما في بحر الأحمر. بعدها محيط الهندي يعني جغرافيا.
المهم ممكن ندعي هذه المنطقة 10 متر، ممكن ندعي مستقبلا إلى إريتريا، يعني ما في مشكلة، كل الدول قاعدة تدعي أراضي غيرها يعني. هذه هي نقطة اسم عفر البحر الأحمر. عايز أودع هذه عشان ما يكونوا في المستقبل وإنه يشكلوا. بعدين السؤال الثاني للأخ حسين عيسى. حسين عيسى قال التنظيمات العفرية فيها مشكلة مناطقية وقبلية. ممكن اتفق معاه في الرأي ده إن لم أكن، لكن قال بمختلف التنظيم الديمقراطي لعفر البحر الأحمر يتم تحريكه أثناء ما تتحرك إثيوبيا، وهذه شماعة كان قبل ما يكونوا في التنظيم، كانوا قبل منفصلين عن التنظيم ومشكلين تنظيم ومنتمين للمؤتمر الوطني أو كان عندهم برضو في فترة ما تنظيم أو حزب، كانوا يروجوا نفس هذا الكلام. المسألة ما مرتبطة بتحريك إثيوبيا، هذا التنظيم يعني لديه الشهداء، قتلتهم الشعبية، قاتل الشعبية ونادل وما زال كان في إثيوبيا وينادل. وحتى لما صارت اتفاقية السلام ضحى بمسؤولين، يعني حتى إبراهيم مرون اعتقلته الحكومة الإثيوبية بدءا من القيادات في الجناح الإعلامي وفي كل شيء يعني. المهم هذا التنظيم لم يتحرك حينما تحركه إثيوبيا أو لم يسكت عن مظالم شعبه. هذه حبيت أكد له على أي أساس هو يقول أنه هذا السؤال موجه له خاصة، لأني كتبت له في المجموعة دي أنه ليش هذا التنظيم فقط، يعني أنه تنظيماتكم دي اللي كانت تتحرك في أوروبا وفي الخارج دي ما متهمة، لكن متهم هذا التنظيم بأنه تحرك إثيوبيا من التأسيس إلى هذه اللحظة، يعني حينما صح الغدية إذا ما لديها داعم أو إذا ما سمحت لك إثيوبيا أنك تتحرك مع أنه التنظيم موجود بقوات وسياسيين موجود في إثيوبيا، إذا قالت لإثيوبيا توقف ما تتحرك في بلاد ما تجيب لي مشاكل، أنا أتوقف خلاص، دي مش بلدي يعني، دي مو بلدي، أنا برخصة أو بضوء أخضر من إثيوبيا ممكن قاعد. دي زي ما قال الأستاذ سيد، السياسة أو أي حراك نضالي هو إدارة فن الممكن يعني. هذا الموضوع ده متعلق بفن الممكن، لكن التنظيم في أسئلة كانت واردة كانت تتكرر في هذه الندوة، وهي أسئلة أنه إثيوبيا دي لديها مشروع خاص وأنه عايزة تحتل. أنا كنت من ضمن اللجنة التي كتبت للحكومة الإثيوبية أول لقاء بين التنظيم وحكومة أبي أحمد الموجودة دي، أنا كنت من ضمن اللجنة اللي كتبت المذكرة يعني. حينما كتبوا المذكرة أنه مطالبكم أنكم تطالبوا عسب دي خطأ رقم 1، أنه تطالبوا احتلال إريتريا دي خطأ رقم 2. هذا أنا طبعا عضو في التنظيم، كنت في اللجنة التي كتبت المذكرة، ممكن أكثر من 23 صفحة، أنه تكون الخطة اللي لديه التنظيم الديمقراطي لعفر البحر الأحمر للتنسيق مع إثيوبيا. أنا كنت من ضمن اللجنة وكتبنا هذه الورقة، أنكم تطالبوا عسب دي خطأ، أنكم تطالبوا باحتلال إريتريا ده خطأ كبير. هو النقاط التي وردت هي أنه تدعموا التنظيم الديمقراطي لعفر البحر الأحمر سياسيا اقتصاديا، تمكنونا من السلاح ومن كل شيء، نحن حنحرر بلدنا. هذه هي الفكرة كانت، وأنه برضو تدعو للمعارضة الإريترية وتدعموها، كل المعارضة الإريترية من دون يعني تفصيل أو من دون الكلام الفارغ الموجود في الساحات. كل المعارضة الإريترية تأتي تبغوا تسلحوا الإريتريين، سلحوا الإريتريين وأسقطوا النظام وحتى يعيشوا سلام مع الدولة الإريترية ومع الشعب الإريتري. هذه هي كانت موجودة في مذكرة التي قدمها التنظيم للحكومة الإثيوبية، عشان الناس ما تجي يشككوا في التنظيم هذا ويقولوا إنه تحركوا إثيوبيا وكذا وكذا. وبعده برضه ما نبغى من قياداتنا إنه برضه لما يجوا في ندوات مثل هذه الندوة أو في الندوات الإريترية إنه يعملوا نفسهم أقرب على الدولة الإريترية ويحطوا التنظيم داخل قائمة عمالة إثيوبيا. هذا التنظيم واضح، حينما طالب من إريتريا
إبراهيم هارون في لقاء يتذكروا صلاح أبو ناصر كان في الأخ محمد أمان أنجبة كان عندهم ما أدري منتدى إريتري وكذا. هناك إريتريا قال 60 داهية يعني. إذا ما تحترم حقوق الشعب العفري قال إريتريا بالواضح. رئيس التنظيم قالها بالواضح. عشان كده هذا التنظيم لا صح عايز دعم من إثيوبيا. عايزين دعم من إثيوبيا. عايزين تمدنا بالمال وبالسلاح وبكل شيء. ده مو كده. كل التنظيمات عايزة مو إحنا فقط. كل التنظيمات الإريترية عايزة هذا الموضوع. هذا التنظيم لكن انه تتهموه بالعماله او تحطوه في حتى من ابناء جلدتنا لما يحطونا مع اثيوبيا ويخرجوا بانفسهم او بجلودهم مثلا كمؤتمر عفوي او المنفصلين منه. هذه هي مشكله. بس انا عايز اقول للاخ حسين يعني انت ايش من الادله اللي معك انه هذا التنظيم تحركه اثيوبيا حينما تبغى مصالحه وحينما تضمه. صح في أوضاع سياسية لما تتفق إثيوبيا مع النظام الإريتري ممكن حتقفل كل المسائل مو فقط تنظيمنا. كل الجماعة دول أخبر عسولي قبولي خلاص الرسالة حقك خلونا أنا يا جماعة أنا قاعد أدير الجلسة. خلوني أولا اعتقد خلي يرد لي على هذه على أي أساس إنه يحطوا التنظيم الديمقراطي انه اثيوبيا تحركوا زي يعني هذه قالها لا حسين. بس انا عاوز اسالك اين فقرت من كلام الاخوه هذه الكلمه؟ انا ما سمعتها. انه انا سمعتها اذا ما حتى انا اللي سمعته. لا لحظه معلش انا حاديهم وحاديك كل شيء. انا اذا كان انا اللي سمعته واللي قالوه انه حتى التنظيمات اللي تصعب لها انه تترك اثيوبيا لانه يعني هي خلفيه لها. حتى هذه التنظيمات ما وردت لها اي يعني شيء ان تقف معهم ولا ان تعمل معهم ناهيك انه العماله. بالنسبه للاسم الشيء اللي قاله الاخ هو انه انا ما اتفقت مع الاسم لكن لانه البحر الاحمر اسم مطاط هو من فين الى فين يصل. انت دلوقتي وضحته لما نقول البحر الاحمر هو اريتريا بالنسبه له انه اصبح اسم مطاط يحوي يمشي لاتجاهات كثيره. اسم فدفاد زي ما يقول. فبالتالي كان يختصر له في اريتريا. ده اللي ممكن وجهه نظر اللي وردت في كلامه حتى ما فهمتها انا وفهمها الاخوه معي ايضا. ولكن لم يقل انه لم ترد من الأخوة أنه هذا التنظيم تنظيم البحر الأحمر الديمقراطي تحرك إثيوبيا. أنا لم أسمع. لا قالها إذا قالوا عندنا مشكلة مناطقية في الأحزاب. إذا كان عندهم مشكلة مناطقية أو قبلية في الأحزاب دي مشكلتهم لما كانوا في المؤتمر العفري الوطني الإريتري ولا ما أدري إلى الأخير. دي مشكلتهم مو مشكلتنا. لكن إذا قال إنه التنظيم ده هو قال نفسه في نفس الفقرة قال إنه التنظيم ده تنظيم الديمقراطي لعفر البحر الأحمر إثيوبيا تحركه حينما تريد يعني حينما دي قالها يعني ما أدري أنا ما أتذكر الفقرة لكن قالها هذه. معلش ما هو موجود ممكن يوضحها بالاختصار خلاص. سلام عليكم. أنا السؤال له موجه لا لسيد ولا للثانيين. شكرا. يعني الاثنين موجودين. هو الأستاذ حسين عقيل يعني هو موجه له يعني متى حسن عيسى موجود. هي left حسين عقيل الأخ حسين عقيل. حسين هو بدر فارقنا أعتقد. هل إذا لا ما في داعي أو إذا كان يقدر أستاذ سيد يرد السلام عليكم. أستاذ مرحبا. نيابة عنه ممكن ترد على كلام إنه هو قال له بخصوص لا اسم التنظيم. وقتها أنا كنت في المؤتمر بالمناسبة وعضو اللجنة التنفيذية. أنا قلت الكلام ده في المؤتمر. قلت حاجتين. أولا الاسم يتجاوز الحدود الإريترية يعني ما يحدد يعني هويتنا تحديدا يعني بدليل إنه العفر
يعني يتجاوزوا الحدود الإريترية إلى باب المندب، إلى خليج تجورة تقريبا. ده واحد. ثانيا هذا اللي قلته في المؤتمر يعني وقتها في عام 1990 يعني. ثانيا فيه خلط جيوسياسي، عشان كده الاسم ده أنا وقتها طرحت هناك في المؤتمر، ولكن في النهاية أنا ما توقفت على الحتة دي. الاسم إذا قلنا إن الاسم يعني فعلا إريتريا يعني ما اسم جاي، حتى إثيوبيا ما اسم جاي من إثيوبيا. إثيوبيا يعني مفردة، يعني كلمة يعني وردت في التوراة، يعني على خلفية دينية أطلقوها على إثيوبيا في النهاية. كذلك البحر الأحمر لو الاسم يعني ما للدرجة، لكن أنا في نهاية المطاف أنا وغيري الكثيرين اللي كانوا معي الأغلبية لما قالوا ما مفروض نتوقف على الاسم طالما البحر الأحمر يمثلنا، وأغلبية المساحة طالما موجودة في إريتريا، إيش المانع أن نتوقف؟ يعني ربما نحن في المناسبة وقتها كنا سنناقش المسألة هذه فيما بعد، يعني بعدما وقتها قالوا الأغلبية لازم يعني صوتوا لهذا الاسم. نحن قبلنا هذا الشيء، أنا كنت عضو لجنة تنفيذية فيها في ذاك الوقت يعني. ده واحد. أنا فيما يتعلق ب يعني البحر الأحمر، أنا ما قلنا إنه البحر الأحمر حتى تنظيمات اللي قلنا إنه التنظيمات اللي موجودة في داخل إثيوبيا اللي ما عندها خيار آخر، واللي قيادتها في الصف الأول والثاني موجودة في إثيوبيا، يعني ربما من ناحية ممكن تستفيد من الأوضاع الموجودة حاليا. ثانيا يعني حتى الآن ما يعني سمعنا عنهم يعني وافقوا الطرح الأخير لإثيوبيا. هذا اللي قلناه يعني. و يعني ما اعتقد انه انا يعني ما انتبهت انه حسين عيسى اكد هذا الشيء يعني. ما اعتقد انه قال كده يعني، ما خص بالذكر انه البحر الاحمر يعني كل التنظيمات اذا ما هو في النهايه المساله تتعلق بإريتريا. ولذلك مش فقط البحر الأحمر، جميع التنظيمات يعني إذا كان يعني المؤتمر الوطني العفري الإريتري سمعنا إنه حتى يعني رئيس التنظيم قال إنه إحنا متفقين مع مع الطرح الإثيوبي ومع ما قاله رئيس إقليم عفر في إحدى يعني مقابلاته، ولكن حتى الآن ما سمعنا من البحر، حتى نقول ما سمعنا من تنظيم البحر الأحمر إنه نحن متفقين مع إثيوبيا بأن البحر الأحمر أن فقدان البحر الأحمر بالنسبة لإثيوبيا خطأ تاريخي ينبغي تصحيحه. نحن متفقين معهم في هذا الشيء، ما قلنا نحن. ما أعتقد إنه يعني الأخ حسين يعني لو هو موجود ممكن يرد عليها، لكن أنا ما سمعت منه يعني. اوكي، برضو انا هذا اللي سمعته ورد واضح. لا أنا ما قلت إنه قال هذا الكلام، بس أنا أبغى أوضح واحد شيء. هو تحدث عن المناطقية أو قبلية هذه ذكرها، لكن ذكرها ذاته في ذكرها بس في نفس الفقرة ذكر قال بس يا المشكلة برضه يا أخي التنظيم الديمقراطي العفر البحر الأحمر يتم تحريكه، لما إثيوبيا عايز البحر يتم تحريكه. لا اوكي، أنا حبيت أعلق عليها وشكرا لكم. معلش رد عليها. اما مساله انه يعني قضيه المناطقيه والقبليه وش اسمه موجوده في كل شو اسمه، هذه موجوده. الواحد لما يصعب عليه. لا ده انا دي ما انكرها، انا دي ما نكرتها على فكره. انا ما نكرتها. اذا هو ما موجود. وانا فعلا اللي سمعته من السيد ونفس الشيء هذا كان انه حتى الناس اللي موجود اللي تجبرها وضعها ان من الصعب ان تفارق اثيوبيا وقياداتها موجوده هناك،
وخلفيتها هي حتى حتى هذه اللحظة لم تتماهى ولم تؤيد أي طلب ولم يطرح لها طلب ذات. طيب أبتي ملسي قد محجوين زتوهب ملسي أبوي أنا كرم فتينة كم زسمعكون كم زتركون أتي اسم ناي حجوين زدقمو سيد خالأي يخدمو أنت يخبل سنيحو أنا أبتو جبائي أبال جبائي أبال فسامي الشماغل لنيرة اتسم مسمسة إذا سمزي سفيح بوتات غال سمي نعنا فلي أبلو كان عفارنا إرترا وكم إرترا زقلس أن أيقونا سلزي منتاين أبز الشامو سم خيد استبوتانا باب المندب سداب وشمت تجرة ديو وشمت أيذكرون هو وشمت تجرة سقاب زبوتات الزرقاحيو سلزي والسون انت زخون ومجلس انت زخون داي محشن إلى أقرب تزبل كوخا أبتبائي إليه أبتبائي شعوب مبزحتهم إذا سمز مريسنا اللونو مسبلوخا بتي أبزح دمسيته معزيزة تقبل يوم تقدمي قال توم رجع زي بلو قداماين كالعين درجة مريحنتهم أب إثيوبيا زربو مالت دحر بايتهم سلو دخونه بزعبانا إثيوبيا تلب السمامع إينا زبلو زبلولو نجر أي سمعكم ويكبلو أي سمعكم زي أون أنا سيروالو يغني لنا هايلا مريم ده عبد العزيز صالح ممكن ابتدر دشاكن بكان تخلنا تاتينا خنتين غريتا مش بزاي غريتا هايلا مريم تسمعي يغني لي مجمريا مدرخ حوار ترجمة ون نويح حزناكا لما بزقات أمزي تعدي منا مستعي بتعمي حقوشني نمنتاي إتي من رح أو مأكلتي حبرة السبات إرترا أزيو زتجان أنا يو أمه بزعبة غيح بحرن حافرن بزعبة حجيز مسألة ورارن بمجمرة خمتي نيتوبيا مسألة ورار تجرايز تنكفهم بزيد ما مسألة ورار ني عفر سلزي تنكفهم أجد سنة نيروتي زعربو بزح نقر أبريهم أنا نقر من قدي إن تغطت الكحول لغتي حتى حتى حاسبكو تمليسو جنحنتي إذا عفرك أي بحر حجي عاتي بقاسم مستي زبها زلو ورارن مستي تي بي اف زبها الحي نايت جراي ببعال قتاتشون ببعال سات كانن زمرح نزي تبقسو زي كاب عفر تبقسكاني كيح بحر زمت زلو مخا تراينا بإرترا زي كونس إن السودان بديه زلو هناتات تتاويد ناي عمارات عربية نزخلو زي أمريكاسي حجي زخونة وتهدراو تبقسو ني أبز جنبار زي مقبار نربحا ناهز بعفار وإرترا هوندو كمتي عبد الرحمن طاهي مثلا أنا من قد زبولوسي كاب حاو هارونسي قدر دوني 220 مليون سنة 14 مليون قدر دوني 220 14 مليون كمان كانوا أي كألنا يلو زبولوسي أنت آتيهم سي من يخوصهم زبل نجر حتى يلعل الكايمو زي نربحا نا إرتران لولاونتن نربحا حزب عفر نخوندو انت دا حج عاتي كا مستي زي خيد زلو مئتاوى اللي هين أني اللي ودي له اوكي سؤال أيضا الأخ هيلا مريم هو محدد. أولا يقول أنا مسرور أن دعوت لهذه الندوة التي قدمتموها. الشيء الذي المقدم كان مفيد وواضح. اليوم طبعا في أشياء تقال أنه
جهات عفرية، وبالتحديد ممكن عفر البحر الأحمر، أعتقد المقصود بهذا الكلام أنه هم داخلين مع الجانب الإثيوبي والجانب التجراوي اللي هو يقوده ناس جيتاتشو واللواء سعد خان في حملة عسكرية الذي تريد إثيوبيا أن تقوم بها. ومن الجانب الآخر أيضا من المنطقة أيضا توجد فيها الإمارات، وأيضا هذه الحرب إذا ما اندلعت هي حرب تعم كافة المنطقة ابتداء من إريتريا إثيوبيا والسودان. فلمصلحة من يعني هل لدينا أي هل توجد أي مصلحة من هذه الحملة العسكرية لإريتريا، ولمصلحة من ممكن هذه الاتجاهات التي حتصطف مع الجانب الإثيوبي والدخول إلى هذه الحملة العسكرية؟ ماذا تقول عن هذه المسألة؟ سيد؟ أفتح الميكروفون. ايوه الحمله ممكن تعيد السؤال؟ عفوا يعني كنت شويه بعيد عن اوكي. سمعت السؤال؟ لا السؤال ممكن تعيد السؤال؟ الحملة العسكرية المزمع خوضها في إريتريا مع جهات أجنبية وجهات أيضا من المنطقة اللي هي قوات تيغراي تحت قيادة جيتاتشو وسادكان، وأيضا جهة عشان أكون أنا أحيانا بسمع خطأ، لكن بالتحديد يمكن المقصود هو أنه قال جهة عفرية أيضا، هم من عفر البحر الأحمر اللي أصلا مصطفين دلوقتي مع الحملة العسكرية الذي تخطط لها إثيوبيا لخوضها. هل توجد أي مصلحة إريتريا أو مصلحة أيضا للمنطقة التي أصلا المعركة حتكون في المنطقة العفرية لهذه المنطقة من هذه المعارك؟ ولماذا هذه الاتجاهات تصطف مع النظام الإثيوبي؟ مرحبا. حقيقة هذا يعني في الوقت الحاضر في استقطابات وفي اصطفاف من جانبين، كل يعني من جهة حتى ويا نحر التجراي اللي هو TPLF وفانو، ويعني أيضا هجومه مصطفين مع النظام حتى الآن. وأيضا يعني اللي مستفيدين من إثيوبيا ممكن يقفوا مع إثيوبيا حتى الآن، لكن إثيوبيا حتى الآن يعني صفها ما مكتمل، سواء كان بحر الأحمر ولا آخرين ما مكتمل حتى الآن، يعني رؤيتها ما واضحة بالنسبة لي هذا الشيء. أما بالنسبة للنظام، النظام يعني عمل مجموعته، يعني يعني الاستفاف بتاعه واضح، هو واحد تيغراي TPLF معاه، ثانيا الفن معاه، بالإضافة إلى أوغوغومو. هذا من جانب النظام. من جانب الحكومة الإثيوبية حتى الآن في تذبذب، يعني ما في وضوح في الرؤية. عشان كده أما بالنسبة للناس كيف تتحرك مع يعني إثيوبيا في ظل هذه الأوضاع، إذا قلنا إنه صراحة اليأس، يعني شوف النظام وصل إريتريا للمرحلة هذه، الناس وصلوا لمرحلة اليأس بالمناسبة، والناس قاعدين يبحثوا عن الخلاص، يعني مش التغيير. يعني نحن شايفين النظام حتى الآن يعني
ما في منه يعني من الداخل ما في بادرة أمل ولو بسيط، ولو جزء بسيط منه من الأمل، يعني إنه هيحدث تغيير من داخل إريتريا. لأن النظام لا يمتلك لا يمتلك الإرادة ولا القدرة ولا الرغبة في إحداث تغيير داخل البلد. وبما أن النظام يمثل الحاضر الموجود حاليا، وإذا ما نظرنا إلى المعارضة مثلا، المعارضة بشقيها إذا ما صح التعبير عن أنه المرتفعات أو المنخفضات، إذا ما قسمناها أيضا إلى مسيحيين على أساس ثقافي، مسيحيين ومسلمين. المسلمين أولا بعيدين يعني بما هو موجود في الحاضر، في الداخل ما عندهم أي وجود يعني يمثلهم. وفي المستقبل إذا ما رأينا المعارضة اللي كان يفترض أن تمثل المستقبل الأمثل يعني البديل الأمثل للنظام، يعني نستثني القوى اللي يغلب عليها الطابع المنخفضات أو المسلمين، لأنهم ليس لديهم في الداخل وجود يذكر أو حضور يذكر، وفي الخارج يعني يعانون من التفرقة وسوء التنظيم. بينما أبناء المرتفعات صراحة هذا ما أنا ما أؤمن به كعبد الرحمن السيد عبد الرحمن. وبينما أهلنا في المرتفعات ربما عندهم حضور، يعني النظام في الأغلب العام مسيطر عليها أبناء المرتفعات. وإذا نظرنا للمستقبل، المعارضة ذات الخلفية المرتفعاتية هم، أو إذا صح التعبير إذا قلنا الناتجين بالتجرينية، اسمحوا لي أقول كده يعني. في الأغلب أنا عندما أقول الناتجين بالتجرينية، أنا لا أدعي أنني لدي علم في جميع أبناء التجرينية ولا أحطهم في سلة واحدة، ولا أدعي أن لدي معرفة فيما يدور في خلدهم جميعا، ولكن لكل مجتمع يعني نخبه السياسية التي تعكس رؤيته واتجاهه وأفكاره. عشان كده أقول يعني الناتجين بالتجرينية يعني. في أوساط الناتجين بالتجرينية في الآونة الأخيرة المزاج السياسي بالنسبة لهم، يعني بدءا من انسحاب ويانا حرير تجراي من أديس أبابا نظرا لفقدانها النفوذ السياسي هناك في أديس أبابا، وعندما انسحبت تقوعت في مغلي. في قبل الحرب بفترة كنا نرى في وسائل الإعلام بتاع تجراي بعد أخواننا الإريتريين الناطقين بالتجرينية، كنا نراهم في الإعلام بتاع تجراي. يعني يعني مما يدل أنه المزاج السياسي لأبناء المرتفعات في الآونة الأخيرة تغير مع التغير بعد ما فقدت وياني سلطتها في أديس أبابا، وذلك كانت تستضيف بعض الجماعات هناك الذين لديهم يعني مشاريع إقصائية تماما، الذي يرفض المشاركة اليوم بالشراكة، يعني أمثال العقازيان وبركدنيا حمدو ومن على شكلتهم يعني. فلذلك الناس عندما يروا هذا الشيء، وأخيرا كمان يعني ما حدث بين في ضفتي يعني بين طرفي الحدود صندوا بين الناطقين بالتجرينية، والناس لما تشوف هذا المشهد، يعني في قومية قد تكون أكبر قومية في إريتريا حسب ما أفهمه أنا، الناس تصل لدرجة من اليأس، يعني تبحث عن الخلاص. وبالتالي الناس يعني ممكن يعني تضطر تقبل حاجات ممكن ما كانت ترجع عن يعني لها لو في الأوقات العادية يعني. وبالتالي
احنا يعني غالبا يعني في اوساط المسلمين والعفر ذات يعني والعفر خاصه، مساله السندو هذه ننظر اليها من منظور صراحه انه هذا الشيء يعني يعني يهيئ لنا انه يعني المستقبل في المستقبل القريب يعني السندو هذه معناتها ودلالتها في المستقبل حيكون خصما لينا نقول يعني احنا ما عندنا مشكله انه نتعامل ابناء اللغه الواحده او الثقافه الواحده على طرفي الحدود وبالشكل المطلوب، لكن ما مفروض هذا الشيء يكون على حسابنا، يعني على حساب اريتريا، يعني لانه اريتريا يعني نحن جزء منها وعانينا يعني من النظام الموجود حاليا، وما عاوزين نعاني منها في المستقبل. يعني هذا اللي يعني الناس غلقين منه، وعشان كده الغلق واليأس وصل لدرجة إنه الناس تبحث يعني مش عن التغيير، مش كل الناس، يعني أنا حتى الآن يعني ما وصلت للدرجة هذه، لكن بعض الناس وصلوا يعني لدرجة من اليأس إنه عوضا عن البحث عن التغيير، الأفضل نبحث. طالما الناس وصلوا للمرحلة هذه نحن هنبحث عنها خلاص. يعني ايش فائدتنا بكده؟ يعني نحن ما عاوزين نكون اضافه للناطقين بالتجرينيا، ولا عاوزين تكون الناطقين بالتجرينيا اضافه لنا. الناس وصل للمرحله هذه، هذا شيء يجب النظر اليه بشكل يعني دقيق، ومساله تحتاج يعني النظر فيها يعني. وشكرا. اوكي ኣብዚ እዋን እዚ እቲ ምፅማድ ምስ ኩሉ ሸነኻት እዩ ዘሎ። ብፍላይ ፋኖ ትግራይ ከምኡውን ጉጉሙ ምስ ኤርትራ ብንጹር ተፃሚዶም ኣለዉ፣ ኣብ ሓደ ልፍንቲ ኣለዉ። እቲ ናይ ኢትዮጵያ ግን ኣይተማልአን፣ ምክንያቱ ንጹር ርእይቶ ስለ ዘይብሉ እዩ። ንሱ ከዓ ንምንታይ ሎሚ ምስ ኢትዮጵያ እቲ ንምንታይ ሎሚ ኸ ምስ ኢትዮጵያ ዝኾነ ይኹን ኣካል ምስቲ ናይ ኢትዮጵያ ወገን ክስለፍ ወይ ክፃመድ ይደሊ እንተላልታ ንምንታይ ንዝብል ሕቶ እቲ ስርዓት ተስፋ ከም ዝቆርፅ ገይርዎ ንኩሉ ኣብ ካብ ውሽጡ እውን ለውጢ ክመፅእ ኢልካ እትፅበዮ ነገር እውን ተስፋ ዘለዎ ነገር ኣይኮነን። ስለዚ ካብዚ ተስፋ እዚ ምቁራፅ ብሓደ ወገን፣ ካልኣይ ከዓ እቲ ተቃውሞ ብኩሉ ወገናቱ ብፍላይ ኣብቲ ክልተ ባህላዊ መንነታት እንተደኣ ወሲድና እቲ ናይ ክርስቲያናዊ ወገንን እቲ ናይ እስላም ወገን እንተደኣ ሪእና እቲ ናይ እስላም ወገን ኣብ ኢትዮጵያ ኣብ ውሽጢ ኤርትራ ዝኾነ ይኹን ኣብ ውሽጢ ኤርትራ ዝኾነ ይኹን ህልውና የብሉን። እዚ ክብል ከለኹ ግን ንኩሉ ርግፅ ክኸውን ዘሎ ኩሉ ማለት ኣይኮንኩም። እቲ ኣብ ደገ ድማ ኣብ ዝተባታተነ ኩነታትን ኣብ ዝተመቃቐለት ኩነታትን ይነብር። ስለዚ እቶም ኩሎም ናይ ክርስቲያን ወገን ወይ ናይ ትግርኛ ተዛረብቲ ወገን ዝብሎም ግን ኩላቶም ኣብዚ ጉዳይ እዚ ኣለዉ ማለት እውን ኣይኮነን። ኣብ ውሽጢ ኣለውን እንተበልኩ ልክዕ እዩ። ኣብ ውሽጢ ብዙሓት ምስቲ ስርዓት ደው ዝበሉ ኣለዉ፣ ግን ከዓ ኩሉ እቲ ኣብ ውሽጢ ደሎን ኣብ ደገ ደሎን ናይቲ ስርዓት እዩ ማለተይ እውን ኣይኮንኩም። ብፍላይ ከዓ በቲ ሳልሳይ ወገን ከዓ ድሕሪ ምንስሓብ ናይ ወያኔ ካብ መቐለ እቲ ቅድሚኡ ዝነበረ ኩነታት ዝርአ ዝነበረ ብፍላይ ከም በዓል ብርጌድ መሓመዱ ኣጋዝያን ዝኣመሰሉ እዚኣቶም ብብዝሒ ኣብቲ ናይ ዜና ማዕከናት ናይ ትግራይ ካብ መቐለ ዝፍኖ ኣብኡታት ብዙሕ መደባቶምን ብዙሕ ምትእስሳራቶምን ንካልእ ከሰንብድ ብዝኽእል ወይ ንካልእ ከጠራጥር ብዝኽእል ክኸይድ ብምርኣይ፣ ስለዚ ሰባት ነዚ ክርእዮም ከለዉ
ካብ ዝዓፍ ብፍላይ ከዓ ካብ ዝዓበየ ክፋል ናይ ህዝቢ ኤርትራ ካልእ ነገራት ክሓስቡ ኣይክእሎም እዮም ኢልካ ክትዛረብ ዝከኣል ነገር ኣይኮነን። እዚ ንካልኦት ሽግር ክኸውን የብሉን ወይ እውን ብካልእ ኣዘራርባ ብዋጋ ናይ ካልኦት ክኸውን የብሉን። ስለዚ ገለ ሰባት እዚ ኩሉ ኩነታት ተደማሚሩ ካብ ለውጢ ምድላይ ኣብ ካልእ ነገር ምሕሳብ ከም ዝዝምብሉን ናብኡ ገጾም ከም ዝጥምቱን ገይርዎም። እዚ ማለተይ ግን ኩሉ እንተብቲ ዘሎ እቲ ካልእ ዝሓስብ ዘሎ ዝብሎ ዘለኹን እንተቶም ካልኦት ምስቲ ስርዓት ኣለዉ ዝብሎም ዘለኹን ግን እዚኣቶም ንኩሎም ነቶም ናይቲ ቋንቋቲ ተዛረብትን ናይቲ ቋንቋቲ ናይቲ ባህልቲ ተኸተልትን ናይቲ እምነትቲ ተኸተልትን ኩላቶም ከምኡ እዮም ማለት እዩ። وصلنا إلى ختامة هذه الأمسية، فالإخوة أنا من جانبي أشكركم على تقديم هذه الورقة بدعمية مسجدكم ندلومي زغربكم نتي كل ذهبكم محاضرتها دقيم ناوين كن الراخب دقيم كوين إذا عينت مبرهي كتبون كم أخا نتي حجراو متأثرنا نتي بالتفعل عليه مخنياتات لحلي حزلو كم يجرنا كم ندلدلون بخمي أجابن مسمن كوينان كل جزء مسيكم مس كله عبزي كتزاتيون كتراخبون مزجازي كفوت مخانو نرجاجز تعلق بصوتي زبلو نجار انتدا حليو إني بصوتي جتفلهم بكابتوم زريوم زلخو أمين الله كمون أبو ناصر توم كالوت بصوتنا تدعلو خينهم مدرخ العقوم نقاشانا خنفان ودحريو أبتنا يدردشا وحساباتنا يمهابون أبو كم تلمود كنقصل مخالنا سلازي تي حجي حسابو كقرب زيك عليه أبو وين حسابو ناي مقراب عدل كم زلو تعدل كم زلو كفوت مخانو ون كنا الرقاقص نفتو يغني الله أنا بوغنا يبزو ودي إلهو بو مشيت نيرو. شكرا أستاذ قرمي. شكرا أستاذ سياد عبد الرحمن، وشكرا أستاذ حسين عيسى للندوة المهمة والطرح الوطني والمزول، وأشكر الجميع الأسر الندوة إن شاء الله تعالى. شكرا لكم. أمينو. شكرا أستاذ قرماي. أنا وين بوغنينا بحقي أجايشنا العلم مسكانا أغلب لهم فتو بطعم أجدا سزقوني أرستي ونتي تتصبنا يون نرجع تصبغ غيركمون نتي أفلتونا بزعب عفار وكون حزب عفار وتاست بوتا تخونتات كله بسفح جليسكم. شكرا جزيلا، يعطيكم العافية. معاش الله. معاش الله. لا كابت ثانك يو كابت زبالكم وساقي باللين دونجي سلازعته بحجي كاتاتلو سلام مسام قن. شكرا جزيلا. طيب أستاذ سيد يا عبد الرحمن عنده كلمة أخيرة ممكن؟ ماني خاطب له يلن دامبر اتم مسرات بيت مرتي ناي كوخا الخوخة أو بسستان شو عتني الوجن تجا بسبعان شو عتنيو إذا بيت مرتي وين تم عسكر وين أب مقامو شعواني أب كوخانيري أبو نتبيت مرتبة كسرح كم دلو تجزاوتو وين كم يكبرو خمس دلو مستي شعو زنبري ناي ستا ناي كوخا محمد سعيد ميجر محمد سعيد شعلان كم وين كالوت كاب الدين كبر عسلون زتواسو أجايش ما تقمطو نايت بوتا كوين نبحده رفدي يو توديو
سلازي أب كمزي درجة زي مبصحو كمزة عينة تمهارو مفراي ومسمعيك حقوس مخانيك قلص اللهم يفتو مبزحتهم تقمطوا ناي تبوتاون ناي عدن ناي برع سولن دحرتي ناي نفرت متعتي مسا شقرابتي كباب قماقم طيح بحري ناب تبوتاتات زدو مستقدو زتقبر ايو ابتوانتين زغربو كمسقونو زغبوهم سبات وين انت دا بقات امخ ترخبوهم كي يلكون وين بهوتهم انت دا الليو محمد سعيد دوبلا من بني دوبلي مالت كاب قبيلة دوبليو كم أوين محمد سعيد شعلان أحمد خميس زياتو ما يهلون يخونوا ناي كيح بحري ناي حلافز نبري أحمد خميس شعلان ناي محمد سعيد شعلان ناي كوخا سلازي بزع قاطعمي أنا وين تدعلو خينهم زم سبات زياتهم مسقاناي كتب سحولية بوتاتا سلة الكساغسو سيدي غني لي سيد عبد الرحمن لو عندك كلمة أخيرة. أيوة طبعا قبل الختام لازم ياخذ هو يختم نعم. شكرا لمنصة حوار الوعي المشترك على جهدهم الكبير. ولي ملاحظة بسيطة بس هو إنه نظرا للوقت يعني لو عملت يعني لو عدلت في وقت الندوات السادسة في توقيت برلين يكون أفضل، لأنه الناس اللي البعيدين شوية ما يقدروا يشاركوا فيها، يعني اللي هم في الناس المعنية الموجودين في جيبوتي وفي إثيوبيا وفي إريتريا ذاته وفي الشرق الأوسط، يعني الوقت يكون شوية صعب عليهم. وشكرا لكم والسلام عليكم. شكرا. طيب وقف اللايف